أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا فيكم في هاي الحلقة الخاصة من برنامج نارد كاسة، واللي راح نحكي فيها عن إحياء مناسبة التهجير الشركسي ب 21/5، واللي اعتدنا كمجتمع شركسي في كافة أنحاء العالم أن نحييها من كافة المؤسسات وكافة الفعاليات اللي موجودة، وذلك بطبيعة الحال إحياء لذكرى التهجير، وفي محاولة لإبقاء هذه الذكرى حية في قلوبنا وحية في ضمائرنا كمجتمع شركسي. وبنفس الوقت من المهم جدا أنه رسالتنا كمجتمع شركسي توصل إلى أكبر عدد ممكن من الناس اللي يتعرفوا على المأساة اللي حلت في مجتمعنا الشركسي. بهاي المناسبة الليلة راح نبلش ببرنامج نلتقي فيه بعدد من الأخوة اللي عندهم باع في موضوع القضايا الشركسية ومتابعين لموضوع القضية الشركسية والمسائل المختصة في قضايا المجتمع والقضايا السياسية والثقافية للمجتمع الشركسي. بدنا نبلش من الساعة 7 وحتى الساعة 11 مساء. وفي بداية الفقرة أو في بداية هذه الحلقة أو هذا الاجتماع بيسرنا أنه نلتقي مع الأستاذ أكرم قرشة، وهو أحد المهتمين في القضايا الشركسية وناشط اجتماعي بدأ في الولايات المتحدة وحاليا موجود في الأردن وله نشاطات كثيرة في هذا الموضوع. أهلا وسهلا أستاذ أكرم. أهلا فيك. أستاذ أكرم قرشة، يعني إحنا بنعرف اهتمامك الواسع والكبير بموضوع القضايا الشركسية، وعندك دراسات، عندك أبحاث، عندك متابعات مهمة. في البداية يعني إذا بتحكي لنا عن مسيرتك، إذا بتعرفنا عن نشاطاتك وإيش اهتماماتك في القضية الشركسية. تفضل أستاذ أكرم. شكرا جزيلا وشكرا، الله يعطيكم العافية. وهذا برنامج كثير مهم وأنا بسعدني أشارك فيه. اهتمامي بالقضية الشركسية هو نابع من كوني شركسي. طبعا اهتمامي بالقضية بقضايانا في المجتمع الشركسي بدأت منذ عودتي من هجرة 26 سنة خارج الأردن، وبدأت في الواقع أبحث مع مجموعات من الشباب المختلفين عن مشاكلنا الداخلية، مشاكلنا فيما يتعلق بمجتمعنا الداخلي الأردني الحالي. في أول زيارة لي إلى القفقاز، إلى بلاد الأجداد، تعرضنا إلى موقف شوية محرج في الواقع، لأنه خلونا نضطر نستنى في المطار انتظارا لانتهاء مراسم التدقيق والتحقيق إلى آخره فترة طويلة جدا، أكثر من الركاب الثانيين. فحس بنفسي أنه يعني طالما أنا عايد إلى بلاد الأجداد، عايد وأنا مليان بالفرح والإكبار لإمكانية أنه نسافر مجموعة منها، حز علي أنه يعني أعامل معاملة شوي حتى أكثر من اللي ما لهم علاقة بهذه المنطقة وهذه البلاد. ولذلك بدأت أني أشتغل على موضوع حقوقنا اللي انسلبت في إيران، ومن أيامها وأنا أحاول أني أتواصل مع كل الإخوان في معظم دول الشتات اللي استطعت أني أتصل معهم، حتى نحاول نوحد جهودنا ونحكي إنه شو بإمكاننا نعمل حتى نحصل على حقوقنا من دون ما نعمل هزات لا سياسية ولا عسكرية ولا حربية، بالحسنى وبالسياسة، بالتعامل بالمنطق، حتى نحاول إنه نحصل على حقوقنا من دون ما نعمل أي مشاكل، لا مع الدول اللي احنا عايشين فيها ولا مع روسيا اللي احتلت بلادنا. للأسف الشديد يعني صار في شوية تراجع في النشاط اللي له علاقة حتى مشاكلنا الداخلية والخارجية، لكن الآن في عندي شعور أنه صار في صحوة عند الشباب. هذه الصحوة مباركة، صحوة جيدة جدا، وتستاهل أنه يعني يقدم لها كل رعاية وكل اهتمام الكامل حتى ننجحها وننجح كل مساعينا الخير إن شاء الله. شكرا أستاذ أكرم. بيسعدنا كمان نرحب
الأستاذ ينال حتك، وهو رئيس الأكاديمية الدولية للثقافة الشركسية. أخي ينال، أهلا وسهلا فيك. في مشكلة عندنا بالصوت مع الأخ ينال. تمام، هيك ممتاز. هيك تمام، ممتاز. اهلا وسهلا فيكم، يعطيكم العافيه جميعا، مبارك جهودكم، ما بتقصروا، واللي ما بيعرف قناه نارد شو بتسوي مقصرين كلنا في حقها. الله يخليكم دكتور ويعطيكم العافيه دائما والصحه. اي والله حبسوه ينال. في البدايه احنا حابين تحكي شويه عن نفسك، عن نشاطاتك، عن الاكاديميه، ايش اللي عم بتساووه من نشاطات، واهتماماتكم في موضوع القضايا الشركسيه. تفضل اخ ينال. اول شيء يعطيكم العافيه، الاكاديميه تاسست قبل 10 سنوات تقريبا او 12 سنه بالضبط. طبعا هي جزء من منظومه مؤسسات شركسيه في الاردن، بتحاول تحافظ على جزء مهم من ثقافتنا الشركسيه اللي هو اللغه الشركسيه، العادات والتقاليد والفلكلور. الهدف الاساسي طبعا هو التحدث مع الجيل الاصغر من عمر 7 سنوات الى عمر 30 عاما، اللي هم بنحاول نحن نعلمهم لغتنا، عاداتنا وتقاليدنا وتاريخنا، اضافه الى فلكلورنا. طبعا الاكاديميه بما انها من المؤسسات الفتيه ولسه ما صار لها 12 سنه، ما زالت بخطواتها الاولى اللي بتتمنى انها تتحسن هاي الخطوات وتنتج جيل من الشباب والصبايا القادرين على القيام بواجبهم تجاه قضيتهم الشركسيه وتجاه ثقافتهم وشعبهم. وبهاي المناسبه اخونا الكبير واستاذنا اكرم قرشه، بحب احكي دائما شغله بجوز كثير ناس ما بيعرفوها، انه هو حاول كثير مع كثير من الناس ومنهم انا، وللاسف معظمنا فشل الاستاذ قرشه بمسعاه. نحن مش جادين ان نحاول نسوي شيء لقضيتنا الشركسيه. فبحب على قناه نارد اولا اعتذر منه، ثانيا انه احكي انه هو فكره وتطلعاته لابد ان نجد شباب من مجتمعنا قادر على حمل الرساله اللي بينادي فيها. شكرا استاذ ينال. طبعا شهادتك بالاستاذ اكرم قرشه دائما شهاده، يعني معظم افراد المجتمع بيحسوا فيها وبيشعروا فيها، وخاصه انه احنا كمجتمع فعليا يمكن تقديرنا للناس المفكرين وللناس اللي بيحاولوا انهم يبذلوا مجهود قد نكون مقصرين جميعا معاهم، ولكن ان شاء الله يعني اللي بيطلع بايدنا دائما انه نحسن الصوره. وهينا باستضافتنا للاستاذ اكرم قرشه هذا يعني بدايه المطاف وليس نهايته ان شاء الله. استاذ اكرم، يعني انا طبعا احنا صرنا يعني حوالي اكثر من 30 سنه واحنا عم نحيي مناسبه 21/5، فماذا تعني لك هذه الذكرى، إحياء هذه الذكرى؟ ما الذي يعنيه للسيد أكرم قرشه؟ شكرا من صميم قلبي. في الواقع كلمة أثرت فيه كثير، وإن شاء الله زي ما حكيت أنت اللي فات مات، وإن شاء الله أنه نجدد النشاط والهمة حتى نحيي كل آمالنا. بالنسبة لي ذكرى 21 مايو هي ذكرى فقدان وطن. أنا في الواقع لما أتذكر 21/5 بتذكر أهلنا لما تعذبوا وتقتلوا وتشردوا وجاعوا وطردوا من بلادهم وطردوا من بيوتهم وماتوا على شواطئ البحر الأسود ووصلوا إلى تركيا، ومن تركيا بعض منهم استطاع أن يوصل إلى مختلف دول العالم. وأجدادي اللي اجوا للأردن، هذا البلد الطيب اللي في البداية على الرغم من الصعوبات والمشاكل اللي واجهوها كمجموعة من الناس عندهم حضارة مختلفة وعادات مختلفة، لابد يكون في صدام مع المحليين اللي خاصة على منابع المياه. لكن لحسن الحظ بفضل الدين الإسلامي اللي فتح ذراعيه وفتح أبوابه للقادمين الجدد من بلاد بعيدة غريبة جدا، من أصول غير أصول اللي داخل البلد. فصار في الألفة والمحبة والأخوة اللي صارت، لدرجة إنه نحن ما هو معروف عنا من انتمائنا للمكان اللي بنسكن فيه، للمكان اللي بنعيش فيه.
من خلال احترامنا لذاتنا واحترامنا للآخرين شاركنا في بناء هذا البلد، واستطعنا أنه نحن يدا بيد مع إخواننا الأردنيين أنه نبني بلد الحمد لله من كثير من النواحي مفخرة كبيرة جدا بين البلدان النامية مثل الأردن. ذكرى 21/5 أنا بتذكرني أنه في علينا واجبات كثير لازم نعملها، طالما نحن بنعرف أنه في لنا وطن خسرناه أو بعضنا خسره، لكن لحسن الحظ في لنا أهل، في عائلات لا تزال موجودة في القفقاز. مع هذا أنا بعتقد أنه في علينا واجبات كثيرة جدا لازم نعملها. أهم واجب نعمله نتذكر أنه إذا ما بدنا نخسر هذا الوطن إلى الأبد، في علينا مجموعة من الواجبات الشخصية والجماعية اللي لازم نعملها. بتمنى من كل قلبي انه نستطيع انه نوصل الى قناعه اللي انا مرتبط فيها شوي او متلبك فيها شوي لحد ما، انه الشخصيه الشركسيه بما معروف عنها من استقلاليه، من اعتداد بالنفس، من شجاعه كامله، الشجاعه في قول الحق والصدق. من فتره صار في حديث عام مع مجموعه من التلفزيونيين، وحكيت انا انه الشركسي الشجاع لدرجه لا يستطيع أن يقول الكذب، لأنه الكاذب يخفي الحقيقة خوفا من انفضاح بعض الأمور. الشركسي شجاع لدرجة أنه يقول الصدق والحق، وأكثر شيء بيكره الشركسي هو الكذب. فبالتالي من خلال هذه الشخصية اللي نحن لبها الأساسي هو الاعتداد بالنفس الداخلي، يبدو أنه في كثير من الأحيان عم بتشكل عائق أمام تعاوننا وتجمعنا برأي واحد، بفكر واحد، ببرنامج واحد، بهدف واحد. وعلينا أنه نحن نستطيع أنه ما هي الطريقة لنستطيع أن نكسر هذه الحواجز بيناتنا ونقوم بالعمل المطلوب منا حاليا كناس بيحترموا حالهم، بيحترموا نفسهم، بيحترموا أهلهم، بيحترموا جيرانهم، بيحترموا واجباتهم، انتمائهم. وهذا بتمنى أنه كلنا نتعاون فيه في المستقبل إن شاء الله. أشكرك أستاذ ينال. طبعا تكملة لنفس السؤال، فعالية أو إحياء ذكرى التهجير الشركسي حوالي 33 سنة وإحنا بنحتفل فيها أو بنحتفي فيها أو بنحييها، ولكن ما هي النتائج على نفوسنا إحنا كمجتمع شركسي؟ كيف أثرت هاي الفعالية علينا، على شبابنا، على المجتمع الشركسي بشتى أنحاء العالم؟ هل أعطت نتائج إيجابية أم لم يكن لها أي أثر؟ تفضل أستاذ ينال. صحيح، بقدر أقول إنه أعطت نتائج إيجابية، وهي بالأخص النتيجة اللي نقدر نحكيها الأمل. يعني هي بتعطي الأمل للجيل الصغير إنه يستمر بمسيرة الحفاظ على كينونة الشعب الشركسي وين ما كان. لكن إذا بدنا ناخذها بفكر سياسي شوي، هي لم تنجح في نقل الموضوع على الأجندة العالمية أو الرسمية في الدول اللي احنا عشنا فيها. قد تكون حاليا في تركيا للظروف السياسية قدرة للشراكة هناك على نقلها على الساحة السياسية المحلية التركية، لكن الأردن، سوريا، كفر كما، ريحانية، بعض المناطق ما زلنا نحتفل أو نقيم هذا اليوم كأنه احتفال. طبعا هو مش احتفال حزين وليس احتفال سعيد، لكن لم نستطع نقله إلى أجندات المؤسسات الوطنية اللي في البلدان احنا عايشين فيها. نأخذ على سبيل المثال الأردن، لم نستطع أن ننقل يوم الحداد الشركسي كأن يكون على سبيل المثال كيوم الأرض بالنسبة للفلسطينيين. هل استطعنا أن ننقل هذا الاحتفال أو اليوم إلى أن يعبر عن مأساة الشركس أمام جميع الأردنيين بشتى أصول ونبتهم؟ هل استطعنا أن ننقل هذا اليوم عالميا؟ لا، لم نستطع الآن في نظري. لكن هاي سلبية، لكن الإيجابية أنه ما زال يعطي الأمل بوجود جيل جديد صالح قادر على حمل الراية
والرسالة للأمام زي ما كانوا اللي قبلين إن شاء الله. يعني إذا سمحتوا لي، في فيديو جاهز حاليا شاركنا فيه السيد غياث ناجي رئيس بلدية عين النسر، مشكورا أرسل لنا هذا الفيديو بشاركنا فيه بإحياء هذه الذكرى في قناة نارت الشركسية. إذا الأخوان في الإعداد إذا برجونا الفيديو، هل هو جاهز؟ أخت سمر؟ تلبقوا ثابوا عادقوا دنايم تيتكم مكشئيت ورقش نزغس مطويو مازت زرتر جون غوش ماز زفاو بصغا مازا ما يعشيش تيعتزخم باسم مازم يطوج رزرم يلس شرا شانقرا يرا قبها زوجكو عديمرا قيصر مرا يفزاو يتو زاور قاوخي قاقوتخي خغاقور قابغني عدوي سم نحبرر دونايم تهد خغاقوم إزارة تقوحو عايشي غجاغو عديخم قوشكويا نيبرغونا ياخك زرا قابغنا غمرا ياخك زرا غزاج دمرا آرش زرش فسلو شويج آلكم يتلسقس مما فرق السجا ياك خزواج إجنر يا ششمغو بشنر يا خك زري حجدو زراغة تجيجدو زراغة شبسوجدكم يقوب شسنكو ياش حيمجو ياك قزواج زبتما آزم جشو سلو سوس شاقوغو تحصوي غبسوه. والله وبسو سيد غياث رئيس بلدية عين النسر، كل الشكر والتقدير للمشاركة والمساهمة. أستاذ أكرم قرشة، يعني لا شك بأنه أي عمل بينعمل فيه من وراء رسالة، فقضية إحياء ذكرى 21/5 لا شك بأنه في رسالة إحنا كمجتمع بدنا نأديها. فما هي برأيك هذه الرسالة التي يجب أن نتوافق عليها ونطرحها، أو ما هي الرسالة اللي إحنا يفترض أنه نتوقعها من هذه الذكرى؟ تفضل أستاذ أكرم. الرسالة هي الحفاظ على الشخصية الشركسية. أنا شخصيا بتكلم اللغة الشركسية بس مش بطلاقة اللي تسمح لي زي الأستاذ غياث أعمل خطاب اللي أحيي فيه هذه الذكرى الأليمة، لكن بستطيع أن أحكي، بستطيع أن أتفاهم مع الأقارب لما أتكلم معهم بالتليفون في الناتشك إلى الحد الجيد. رأيي أنا في موضوع، يعني في كثير مثل بيقول اللي ما عنده اللغة ما عنده وطن. أنا رأيي إنه شوية بيختلف الواقع. أنا رأيي إنه نحن اللغة مهمة جدا، لكن كمان بنفس الأهمية هي العادات الشركسية والبيت الشركسي. نحن كلنا لما نطلع من البيت الشركسي نطلع بروحية متساوية عند كل الأبناء والبنات الشراكس اللي تربوا في بيوت شركسية. شو السبب في الواقع؟ السبب هو لأنه في شيء معين، في حضارة، في تجربة، في تاريخ عمره 6000 أو 7000 سنة امتزجت فيه الجغرافيا الجميلة في بلاد القفقاز مع معاناة الناس مع الطبيعة القاسية أحيانا والجميلة أحيانا. تولدت عادات وتولدت مسالك اجتماعية حياتية اللي بالنهاية مأخذت عن شيء اسمه الخابزة الشركسية. الخابزة الشركسية هي أساس كبير جدا موجود في دم كل شركسي بغض النظر عن معرفة اللغة. أنا في رأيي أنه يجب أن نتعلم اللغة الشركسية، وأنا بشكر الأخ ينال على جهوده في الأكاديمية بتعليم اللغة الشركسية. في الواقع بنتي حاولت لكن زحمة العمل منعت من أنه تستمر في تعلم اللغة الشركسية. لكن أنا بقول أنه يجب أن يستمر الشباب في تعلم اللغة الشركسية، حتى اللي بحاول يربط بين معرفة اللغة والأصول يشوف أنه ما في فجوة، الفجوة تتسكرت بالمعرفة. لكن التفاخر اللي موجود عند الشباب الشركس، الشخصية الشركسية اللي للأسف زي كل عادات الدنيا، زي عادات الشعوب المختلفة
تتاثر بالزمن، تتاثر بالعوامل الخارجيه، تتاثر بالضغوطات الاجتماعيه الخارجيه عن المجتمع الداخلي. اي عادات، اي تقاليد، اي شعب في الدنيا بيصيبها نوع معين من الضعف، نوع معين من الضبابيه. ودور الشباب عندنا والمؤسسات الشركسيه انه تزيل الغبار عن هذه الضبابيات اللي عم تحصل نتيجه الزمن، وتعود الى تعليم الشباب التفاخر بالشخصيه الشركسيه، لانه حتى زملائنا غير الشراكسيه بتفاخروا فينا دلاله على انه نحن شخصيتنا متميزه، حضارتنا تعطينا هذا التميز. والله يعطيهم العافيه كل المؤسسات الشركسيه اللي بتشترك في هذا المجال. نادي الجيل طبعا له ذكر خاص، طول عمر نادي الجيل عم بيسعى. احياء الموسيقى والرقص الشركسي جزء من الحضاره الشركسيه، جزء من الفن الشركسي، جزء من التاريخ الشركسي. احياء هذه الفنون وهذه الحضارات كمان جزء من الحفاظ على الشخصيه الشركسيه وديمومتها. وبتمنى للجميع كل التوفيق في تحمل مسؤوليه احياء او تمكين اللغه الشركسيه من الاستمرار بنفس القوه والثبات اللي كان سابقا. استاذ ينال، هلا احنا ذكرى التهجير يعني يبدو انه في بعض الاختلافات في المفاهيم في التسميه. يعني البعض بيسميه يوم الاباده، وناس ثانيين بيعترضوا بيقولوا احنا لم نباد واحنا موجودين. ناس بيسموه يوم الحزن، ويوم الحزن في ناس بيعترضوا عليه لانه احنا ما بدنا نعطي نوع من السلبيه في الموضوع. ناس بيسموه يوم التهجير. فيعني كمفهوم، هل أصبح يوم الذكرى هذا يوم للتعاسة والحزن والسلبية، أم علينا أن ننظر إليه بطريقة إيجابية ونطلع عليه أنه هو ذكرى للانطلاقة نحو مستقبل أفضل؟ أستاذ ينال تفضل. طبعا أنا بشوف زي ما أنت حكيت بالقسم الأخير من سؤالك، هو الناحية الإيجابية في مثل هذا اليوم موجودة جدا. إذا رأينا الفعاليات، إذا رأينا الاجتماعات، إذا رأينا المسيرات التي تقام سواء في القفقاز، سواء في تركيا، سواء في أي محل من دول المهجر، بنلاحظ إنه العدد كل ما له عم بيزيد. بنلاحظ إنه الناس عندها اهتمام صار أكثر. بنلاحظ إنه الجيل الأصغر من الناس صار عنده اهتمام أكثر بهذا الموضوع، وباهتمامه في يوم الحداد الشركسي بما شأنا أن نسميه إيش ما كان اسمه، عم بيعطي الشباب دافع لتعلم اللغة الشركسية، للعادات والتقاليد والحفاظ عليها، على كينونتنا، على الأدياغة تبعتنا. بالعكس أنا شايف أنه خلال ال10 سنوات الماضيات صار هناك زخم أقوى، صار هناك توحد أكثر، صار هناك نظرة أنه نحن هذا اليوم يجب أن يكون انطلاقة ل شغلات نسويها للمجتمع أو الأمة الشركسية بطريقة أفضل وأحسن. في الماضي كان الموضوع عبارة عن كلمات بسيطة وبعض الأغاني، لكن صحيح ما زلنا نقوم بهذه الشغلات سواء بالأردن أو بمحلات ثانية، لكن الأفضل أنه نأخذها كانطلاقة للدخول إلى طريق نسعى فيه جميعا بشتى مؤسساتنا، بشتى المناطق اللي عشنا فيها بيد واحدة. يجب أن نكون وين ما كنا عشان نشتغل لصالح الأمة الشركسية. بالعكس هذا اليوم بيوحدنا، هذا اليوم بخلينا نعرف انه في امل زي ما حكيت بالسؤال الماضي. هذا اليوم بخلينا نعرف انه اذا بنشوف الوجوه الشابه والصغيره في العمر اللي عم تيجي على الفعاليات هاي كلها، نكتشف انه ما زلنا في بدايه الدرب، ولكن هو الدرب الصحيح ان شاء الله. أشكرك. طبعا احنا عم بنشاهد لقطات من موقع الجمعية الخيرية الشركسية ببث مباشر، وهاي اللقطات يعني حاليا يعني بندعي كافة أفراد المجتمع إنهم يروحوا على الجمعية الشركسية للوقوف أيضا مع باقي أفراد المجتمع بهذه المناسبة. انضم لنا الأستاذ روزي بولاد جنب. أهلا وسهلا أستاذ روزي. أهلا وسهلا أستاذ. بنشكرك لتواصلك معنا. في البداية حابين أنك تعرفنا أستاذ روزي عن النشاطات اللي عم بتقوم فيها. احنا بنعرف أنك من الأشخاص المهتمين جدا بتعليم اللغة الشركسية، وهلأ في دورة بنادي الجيل بعتقد بهذا الخصوص.
أرجو أنك تحطنا بالصورة أستاذ روزي عن النشاطات اللي بتقوم فيها في الفترة الحالية، وتعرفنا طبعا عن نفسك وعن اهتماماتك. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية بحب أني أشكر قناة نارت الفضائية الشركسية لإتاحة الفرصة للتحدث إلى المشاهدين. بالنسبة لي أنا طبعا أنا روزي أحمد بولاد جنب، ناشط اجتماعي. يبدو أنه في خلل عند الأستاذ روزي في المؤسسات الشركسية، على أساس أني يعني أقدر أخدم خاصة شبابنا وبناتنا اليافعين بالعمر واللي مهتمين بموضوع اللغة الشركسية. فأنا لمست أنه في اهتمام كويس يعني من قبل الشباب والبنات بموضوع اللغة، والآن يعني إحنا بنحاول. يبدو الإنترنت عند الأستاذ روزي شوية ضعيف. طيب خلينا نكمل لحد ما مداخلة صغيرة. تفضل أستاذ أكرم. بالنسبة للي حكاه أخونا ينال، تسمية اليوم 21/5 عجبني خلال اتصالي على مدى يمكن أكثر من سنة تقريبا مع آنسة اسمها دانا وجخ من باترسون نيوجيرسي. عجبني أنه استعملوا كلمة يوم العلم الشركسي. الأخت دانا من أنشط الحراكيات الشراكسة اللي موجودة في أمريكا، هي اللي كانت رافعة العلم في مونتريال لما عملوا الاحتفال باحتجاج على أو لما عملوا احتجاج على ألعاب سوتشي. ناشطة ممتازة جدا، ساهمت في كثير من النشاطات اللي أدت إلى إحياء كثير من الفعاليات المختلفة في الجمعية مجلس أو دار الثقافة الشركسية في باترسون. بعتقد أنه يوم العلم الشركسي يوم مناسب حتى نخرج من طاقم الحزن ونعطي اليوم هذا للذكرى هذه حس وطني بنسميه يوم العلم الشركسي، وهذا اقتراح. أشكرك أستاذ أكرم. يعني إن شاء الله احنا بنتفق على بعض المسميات وبنتفق على أمور كمان أكثر من هيك. مجتمعنا الشركسي لازم نتحدث مع بعض، لازم نتحاور مع بعض، واقتراحاتنا تكون موجودة في الميدان. أنا بعتقد أنه كلياتنا بدنا نتعلم من بعض، وبالتالي هذا هو الهدف من الحوارات الديمقراطية اللي بيقدر يعبر فيها كل شخص عن رأيه بجو يليق بمجتمعنا الشركسي وحرية التعبير اللي احنا مجتمعنا الشركسي بيعرفها من مئات السنوات. أستاذ روزي، يبدو أن الإنترنت عندك شوية في مشكلة، ولكن يعني بدنا نحاول أنه نستفيد بقدر الإمكان من التواصل معك. يعني بحب أني أسألك على موضوع أو أخذ وجهة نظرك على موضوع ذكرى 21/5، ذكرى التهجير. كيف احنا بنقدر نطلع عليها كذكرى تدعو للتفاؤل؟ وانت احد الاشخاص اللي انا بعرف انه كان يدعو الى التفاؤل في هذه الذكرى والى الايجابيه في طرحها للمجتمع. احنا بنحكي على امور العلاقه بالثقافه، العلاقه بالاقتصاد، العلاقه بتطوير القضايا الاجتماعيه ما بين افراد المجتمع. فمن ظاهرة تدعو إلى الحزن، تدعو إلى السلبية، كيف ممكن أن نطلع عليها كظاهرة تدعونا إلى التفاؤل وإلى مزيد من العطاء؟ تفضل أستاذ روزي. صحيح، يعني حتى نكون صريحين، يعني في كمان يعني بعض الأشياء المنغصة بهذا الموضوع، لكن الحمد لله التفاؤل موجود. زي ما بتعرفوا يعني ذكرى التهجير أو ما يسمى بيوم الحداد الوطني أو الشركسي هو مش مجرد يوم للحزن، بما هو قدر يوم للتفكر واستلهام العبر وشحذ الهمم لخدمة قضيتنا الشركسية. طبعا حتى يتحقق هذا الموضوع احنا بحاجة إلى مقومات عديدة.
احنا لغايه الان ما عندنا يعني تفكير مشترك سواء كان على المستوى المحلي او الخارجي فيما يخص قضيتنا الوطنيه. طبعا الاجداد استماتوا في سبيل الدفاع عن الوطن وقضوا شهداء، لكن احنا من بعديهم صحيح ما عملنا شيء كثير مع الاسف. طبعا تنشط المؤسسات والافراد في مناسبات معينه، لكن النشاطات هاي اللي بتصير يعني فترات محدوده ما عمالها يعني توصل لنتائج ملموسه. حتى نصل لنتائج ملموسه في موضوع يعني انه نستفيد من الذكرى ونحاول انه يعني بقدر الامكان نرفع من معنوياتنا، يجب انه يعني تتحقق بعض الامور الاساسيه. زي ما حكينا التفكير المشترك ضروري، وهذا التفكير المشترك لا يتم الا بتعاون المؤسسات الشركسيه حول العالم، يعني مش بالاردن لحاله. احنا مش يعني القضيه ما بتخصنا لحالنا، القضيه بتخص كل شراكسه العالم في الداخل في القفقاز والخارج في كل دول الشتات. وبالتالي اذا احنا ما كنا قادرين على ان نتواصل مع بعض بشكل سليم ونتفاهم على خطوط عريضه ونضع خطط وبرامج سهله التطبيق، مش يعني كمان نسوق عنتريات معينه يعني زي ما انا بشوف بعض مرات على صفحات التواصل الاجتماعي. احنا يعني صحيح مشكلتنا مع دوله عظمى سواء كان في القديم ولا في الحديث. حتى انت تقدر توصل رسالتك وتوصل طلباتك، انت بحاجه الى انك اول شيء يكون عندك فكر موحد، تصور موحد، خطط وبرامج، اشياء الملموسه اللي تقدر تقدمها بشكل عملي وبشكل مقنع وبالطرق الدبلوماسيه. يعني احنا ما بنقدر نحصل على حقوقنا بحرب، احنا مش قد هالموضوع. وهذا اسلوب الان اصبح ممجوج يعني دوليا. في عندك هيئات عالميه، مؤسسات او منظمات دوليه مهتمه بهيك مواضيع بشعوب العالم، ممكن انه نلجا لها في حال ما توفرت عندنا خطط وبرامج تكون واضحه المعالم وقابله للتطبيق. فمع الاسف يعني احنا عندنا مظله كبيره اللي هي الجمعيه الشركسيه العالميه اللي مشترك فيها كل جمعيات الشراكسه في العالم، لكن ما عمالها تقدم المطلوب بشكل كافي. والسبب انه يعني احنا زي ما حكينا نفتقر الى تصور مشترك والى خطط عمليه قابله للتطبيق. في قرارات صارت مهمه، في توصيات صارت مهمه. اذا بتتذكروا لما راح وفد من شراكسه العالم على مجلس الدوما وقدم المطالب الشركسيه خطابيا امام اعضاء المجلس، يعني ما عرفنا شو اللي تم بعديه. يعني الى اي مدى تم متابعه الموضوع؟ يعني ما بكفي انه والله انت تعمل قرار وخلص ولا عملنا اللي علينا، لا، اذا ما بدك تتابعه على مستوى يعني محلي ومستوى دولي مش راح يزبط. فمع الاسف يعني هذا الحكي ما عماله بصير بشكل كافي. الان المطلوب يعني شركسيا انه احنا كافراد وكمؤسسات شركسيه يكون في تعاون وثيق ويكون في تواصل. الحمد لله يعني وسائل التواصل الاجتماعي متعدده، ادوات العصر كلها متوفره وين مكان. في عندنا قناه تلفزيونيه يعني بالامكان استغلالها انه نوصل الشيء اللي بدنا اياه لناسنا. لكن يعني مع الاسف كمان حتى التجاوب مع القناه مش كما يجب. المطلوب من الناس انها تتحرك اكثر باتجاه يعني انها تشارك في القناه، انها تشارك في المناسبات اللي بتصير، انها تفرز قيادات. هذا كمان مهم. يعني احنا بحاجه لقيادات شبابيه، قيادات واعيه، قيادات منتميه لقوميتها بفكرها بافكارها، على اساس انه تقدر تقدم للمجتمع وللامه الشركسيه شيء ما استطعنا تقديمه لغايه الان. فيعني المسؤوليه كبيره، صحيح بنتفائل، لكن مع الاسف يعني بعض مرات الروتين بياخذنا، بعض القضايا المحليه الصغيره بتشغلنا، يعني وبعدين كمان بصراحه يعني احنا ما عملنا نطلع من العقده النرجسيه اللي بنعاني منها شوي.
احنا دائما بنقول احنا الشركس واحنا الشركس واحنا الشركس. احنا بنخاطب حالنا كثير، لكن ما بنخاطب العالم او ما بنخاطب الاخرين بشكل كافي. ضروري جدا انه احنا خطابنا كمان ما يكون مقصور علينا احنا بدنا كمان تعاطف الاخرين. التعاطف هذا ما بيجي الا بالتواصل معهم، فهذا كمان من الاشياء اللي احنا نفتقر لها. التفاؤل بيجي منين؟ التفاؤل بيجي من حماس الشباب. الشباب متحمس، عندهم افكار مليحه وعندهم عزيمه، وبحبوا يقدموا شيء لمجتمعاتهم ولا جمعياتهم. بدك تفتح المجال لهم قدر الامكان. صحيح المؤسسات الشركسيه كلياتها سواء كانت جمعيه او نادي او كذا، يعني القوانين والانظمه اللي بتمشي بموجبها ما بتساعد على انك مثلا كمان تعمل نشاط سياسي مثلا. وهي كمان مشكله، ربما جمعيه اصدقاء شراكه القفقاز هي الوحيده اللي ممكن انها تمشي في قضايا سياسيه، حتى بهاي كمان الجمعيه محكومه بقوانين وانظمه، وهذا شيء طبعا ما بنطبق علينا لحالنا، كل العالم تمشي تحت بنديره القوانين والانظمه اللي بتعملها الدول. فاحنا يعني لازم نشتغل بذكاء، لازم نشتغل بتعاون، لازم نشتغل يعني بصيره لقدام. ما نسمح لاي حد او اي جهه تتدخل في امورنا بشكل سلبي وتقودنا لشيء لا سمح الله ما بدنا اياه او ما بخدم قضيتنا. اشكرك استاذ روزي. استاذ اكرم، احنا خلينا نرجع للمشكله نفسها، مشكله التهجير اللي تعرض لهم الشركس، واللي هي قد تكون احدى الرسائل اللي احنا حابين ننقلها للاجيال القادمه او لجيراننا او للناس او حتى لانفسنا. رساله لها علاقه بانه احنا كمجتمع شركسي ما الذي خسرناه؟ ايش خسرنا احنا لما تم تهجيرنا؟ تم تهجيرنا وتشتيتنا في العديد من دول العالم. قديش مدى المأساة اللي حدثت واللي تكبدها المجتمع الشركسي جراء هذا التهجير؟ تفضل أستاذ أكرم. أول شيء لو سمحت بدي أحيي الأخ روزي بولاد. اللي تفضل فيه السيد روزي مهم جدا، ويمكن يرتبط مع سؤالك. الجمعية الشركسية العالمية موجودة في داخل روسيا، موجودة في حضن الحكومة الروسية. يجب أن لا نتوقع منها كل الإيجابيات اللي نتمناها. نحن نتمنى كل الإيجابيات. الو. تفضل استاذ اكرم. مسموع؟ مزبوط مسموع. اوكي. نحن نتمنى كل الايجابيات من الجمعيه العالميه، لكن للاسف يدها قصيره، يدها قصيره لانه محكومه هي كمان اللي تفضل فيه الاخ روزي، محكومه بقوانين داخليه روسيه. الواجب علينا نحن اللي تفضل فيه كمان الاخ روزي بولاد انه نحن لازم نتفاهم مع بعضنا البعض. اولا في الدياسبورا الشركسي الموجودين في دول الشتات، لما يتفاهموا مع بعض بالشكل الصحيح ويكونوا زي ما تفضل كمان برنامج عمل واضح اللي بيؤدي الى تحقيق كل الامال والطموحات الموجوده عند شبابنا، نستطيع انه نفرض مش بس على الجمعيه العالميه، نفرض حتى على الحكومه الروسيه انها تستمع لنا، انه تتفاهم معنا، تتحدث معنا، تحكي معنا بالمنطق وبالعقل وبالاقناع بالحجه والدليل. اما اللي خسرناه نحن من 21/5، يعني تركيب اللي خسرناه، نحن خسرنا وطن، خسرنا ارض، خسرنا تجمع، خسرنا. نحن صحيح زي المانيا كنا عايشين كقبائل، المانيا كان عدد القبائل فيها 360 قبيله، لما اجى بسمارك وحد القبائل وصارت المانيا. نحن للاسف فاتت علينا الفرصه هذه. قبائلنا اللي كانت موجوده متناثره في بلاد القفقاز كلها ما صار لسه عندها الوقت الكافي حسب التطور الزمني التاريخي لكل الشعوب، ما صار هذا الوقت حتى تتوحد. نحن خسرنا هذا التوحد بحدوث الأطماع روسيا البيضاء أيامها بالوصول إلى المياه الدافئة، وخسرنا بعدين بتغيير النظام السياسي الداخلي لروسيا والاتحاد السوفيتي،
وخسرنا بعدين بالحروب العالمية الأولى والثانية، وعم نخسر لسه لحد الآن. يعني بكل المشاكل اللي عم بتصير في العالم نحن لا زال نتأثر فيها، لأنه ما عم تعطينا هذه المشاكل كلها الفرصة أنه نتوحد. ولهذا السبب نحن في داخل دول الشتات يجب أن يتم بيننا تفاهم إلى الحد اللي بيضمن أنه يكون في عندنا برنامج عمل واضح جدا سياسي. كلمة سياسي ذكرها كمان الأخ روزي. يجب أن يحاول شبابنا يتحدثوا بالأمور السياسية الخاصة والعامة، حتى يكون في الوعي المطلوب لوضع البرامج المطلوبة لتحقيق آمال مرسومة ومكتوبة بالشكل الكامل لكل الفئات. طيب، بدنا نروح كمان في عنا فيديو وصلنا من سوريا كمان، من السيد سمير رمضان، وهو رئيس الهيئة الاستشارية الشركسية في سوريا. إذا الإعداد جاهز الفيديو، والأخ سمير مشكور، الصديق سمير رمضان. شكرا حشوك سوا ميفدا مافهم جون وجه مازو هجر تسكت مافهم يطوج رزران آدقما ياشحق رب آغر بو بوقي وشكو أمافو قاخوش آغر يا خك قراغتشكي دنايم يتقحقو قناغخ أرش تزفاير تكخلر يغاش أنت شمو بشجنو مرقت أوزبتنو تفاي تيج آلخي تسابيخي زجأ يغاش أم قطيحة طريق تحاغ خري أي شمو بشجنو يا خك يا غزشفا تحام أما هجار قد أوزبتن فاي يا قد غجن فاي رينو أرش مفدا ما فلاب أزت وجايش الشاب يشاب آغا تجمع يا لبس خكم شرچا غمرة يأجوكم زراغ شوا غمرة أي شاب آغا يغاشم شغب شجنو تفايا بيجي تقجع بيجي أرش قتي حرج جالو سابيو قخرة قتي حرق وس هجا خما ياش حرينو راوبتنو يشو شمال وشتكو يغاش تيخاوك تغزش فر تحام أما هجاريات وزبتن فاي أدقما ياش حقرق آغر بو مخون بوقين يغاش دوناي ملتتو أفدقرق أو زخسيها بيجي خوغا بيجي زرسو غرنجا أرش مفدا مافر تشوى شاب مفدا مافر رينو تيقوشنو شمو بشرنو يغاش هجافدو يا ماج سوا شو سلقو وشمو بشخ تاشو غبساو عادي غبستوي دونايم تيتزجأ تحم فداخة قشتي غقونو تحم سيلقو آخ تيخاو كلاب أمي تيغا غزجنو تحم سيلقو تاشو غبساو. والله تحاول غبسو سمير تيقوش. ينال، بنرجع لك بسؤال. احنا عم بنشاهد مؤسسات كثيرة في العالم وبالأردن وبكل بلد، عدة مؤسسات وعدة نشاطات، والنشاطات يعني مختلفة، برامج مختلفة. فهل هذه ظاهرة إيجابية أم ظاهرة سلبية؟ وهل توحيد هذه الجهود هو الأسلم، أم أنه أن يطلق العنان إلى كل مؤسسة أن تنظر إلى هذه الفعالية وإحياء هذه الفعالية بالطريقة التي تراها مناسبة؟ تفضل أخي ينال. أول شيء بشكر ضيوفنا من سوريا، تحية غبسو يسوع أكسجين جميل، الله يخليهم. سيدي، يعني كينونة الإنسان الشركسي وطبعه عنيد وفرداوي بالشغل شوي، يحب الانفرادية. للأسف هذا بينطبق على مؤسساتنا شوي. إن صدق بعض المفسرين في القرآن الكريم إنه يأجوج ومأجوج ممكن يكونوا بالقفقاز، وإنه نحن الشعب اللي يخاطب ذو القرنين،
فبقول لك في القرآن لا يكادون يفقهون قولا، أي لا يتفقون على قول واحد. فقد نكون نحن هؤلاء. نحن مشكلتنا إنه كل مؤسسة وكل فرد بفكر إنه هو اللي عم يقوم بالشيء الصحيح، والحقيقة نعم كل واحد بيقوم بالشيء الصحيح، هو جزء صغير من لوحة فسيفسائية، لكن يجب توحيد الجهود. توحيد الجهود بإخراج مخرجات واحدة في يوم الحداد وغير يوم الحداد، ما نعتمد على يوم الحداد لحاله. إن استطعنا أن نبدأ في منطقة معينة، نأخذ مثالا الأردن، استطاعت المؤسسات الشركسية في الأردن أن تعمل معا لأجل إخراج مخرج واحد فقط في يوم الحداد، بعديها راح يصير هذا الحكي بسوريا، راح يصير بكفر الكرمة والريحانية، راح يصير في تركيا، في كل محل. يجب أن نوحد الجهود شوي شوي ولا نستعجل في توحيد الجهود. شغلة ثانية لازم نعرفها، أنه لازم نحترم رأينا ورأي غيرنا. في بعضنا بيتجه إلى التهادن مع روسيا أو محاباتها في طريقة ما، في بعضنا بيشوف أنه يجب معارضة روسيا بشكل قوي، في بعضنا بيشوف أنه يجب أن نمسك العصا من النص بين المعارضة وبين الموالاة. بغض النظر يجب أن نتعلم من الشعوب اللي حوالينا. في شعوب كثير صار فيها شتات، لكن استطاعت أن توحد المعارضين والموالين، عامة الشعب وقيادات الشعب، يمينها ويسارها، بطريقة مدروسة ومخفية وقوية. هذا التوحيد يعني أي واحد بده يشتغل مع أي جهة لمصلحة الشركس بدنا ندفشه ونشتغل معاه، وأي واحد يشتغل بالجهة الثانية برضه بدنا ندفشه ونشتغل معاه، بشرط إنه كل جهة تعرف عن الثانية، على الأقل صانعي القرار في كل دولة أو كل مجتمع شركسي في الشتاء. لكن للأسف إن نظلنا بانفراديتنا كمؤسسات وكأفراد، فيد واحدة لا تصفق، ما نقدر نوصل للبنية. أستاذ روزي، يعني حاليا احنا بنعرف انه في وضع قائم في روسيا بالذات، اللي هو الحرب مع اوكرانيا، وبالتالي هذا انعكس على فعاليات 21/5 السنة هذه، بأنه على الأرجح أنه أجلت أو جمدت أو قلصت أو ألغيت. وبالتالي ممكن أنه يكون يعني الناس اللي تخوفوا كانت وجهة نظرهم بأنه ممكن أنه يؤثر سلبا على وجهة نظر بعض الشعوب اللي موجودة في منطقة شمال قفقاز بالذات، أو تأثر سلبا على القضية اللي هم داخلين فيها بحرب مع أوكرانيا. فإحنا عندنا طبعا في شعوب تانية غير الشركس موجودين بشمال القفقاز ولهم علاقة مباشرة مع محتكين بالشركس، زي القوزاق، زي القرشاي، زي البلقر، بالإضافة للروس. فهل ذكرى إحياء ذكرى 21/5 هل يجب أن تؤثر سلبا؟ يعني هل نتوقع أنه في سلبية راح تأثر فيها على هاي الشعوب، أم هل يفترض أنه إحنا تكون رسالتنا تؤدي إلى كسب تعاطف هذه الشعوب معنا؟ ما رأيك أستاذ روزي؟ والله رأيي أخباس، يعني أي نشاط بدنا نقوم فيه أو أي عمل أو أي برنامج ما لازم يكون مقصور بيوم الحداد. يوم الحداد هو يوم أنا بعتبره يوم رمزي، لكن العمل هو بيتم في خارج يوم الحداد. يوم الحداد أنت بدك توصل رسالة معينة للناس قد ما تقدر. أحيانا هاي الظروف بتحول دون إيصال الصوت نتيجة ظروف معينة زي الحرب اللي بتحكي عنها، حرب أوكرانيا وروسيا. فأي نشاط شركسي أو أي عمل شركسي غير يعني مقرون بس بيوم الحداد. هذا نشاط مفتوح يجب أنه يكون موجود على مدار السنة، خاصة لما يكون في برامج، لما يكون في خطط، تصير تعرف أنت وين وصلت، شو اللي حققته، شو اللي ما حققته. أما إذا ما في برامج بدنا نصير نشتغل هيك يعني زي ما بقولوا خط عشواء، والله يعني ما بنفع لا بسنة ولا بسنين. فعدم وجود البرامج، عدم وجود الرؤية المشتركة، عدم التعاون الكافي بين المؤسسات، عدم استطاعتنا أن نتواصل كما يجب، يعني هو الخلل بعض مرات فينا احنا اكثر من الخلل في جهات اخرى. احنا لازم يعني نرتفع الى مستوى المسؤوليه، ويكون في عندنا يعني
عمل متحرك ودائم، بعكس هيك ما راح تمشي الامور. في ناحيه مهمه جدا انا لمستها اثناء يعني عملي في الهيئات الاداريه في الجمعيه. المضبوط انه القرارات كانت تيجي وكانت توثق، بس كنا نحطها بالملفات وتنتهي. لازم يكون في متابعه. اذا ما تابعت القرارات والتوصيات وكل واحد في جهته اشتغل على الموضوع، شو الفائده من القرار؟ فيعني انا بقترح انه يكون في حتى لجنه دائمه في كل فرع لجمعيه او في كل مؤسسه خاص بالجمعيه العالميه. احنا ما لازم نستهين بموضوع الجمعيه العالميه الشركسيه، لانها هي اكبر مؤسسه شركسيه موجوده وبتضم كل الشراكس اللي في العالم. فاحنا يعني بدون ما نتقاعس ونتحجج باي حجه كانت، لازم نشتغل مع بعض ونوقف وراء الجمعيه اللي نقدر نأثر فيها، اللي تتخذ قرارات وتوصيات لمصلحتنا. الأقدر على أن يعني ترفع توصيات سواء كان الحكومة الروسية أو لأي منظمة عالمية، الأقدر الجمعية الشركسية العالمية الممثلة لكل الجمعيات. فمشان هيك يعني زي ما حكيت لك، يعني الآن الظروف بجوز غير مواتية في روسيا، بجوز تأجل الموضوع، موضوع الإحداث بجوز ألغي، لكن احنا عملنا غير مرتبط بيوم الحداد لحاله. احنا عملنا يجب انه يكون مفتوح بدون ما يكون في يعني عوائق بالطريقه. اشكرك استاذ اكرم قرشه. يعني احنا من يوم ما تشتتوا وتهجروا افراد المجتمع الشركسي، وصلوا الى العديد من الدول وكانوا في حاله يرثى لها في بدايه وصولهم، ولكن مر حوالي 150 عام حاليا، وكان في مسيره طويله لشعوب للامه الشركسيه متواجده خارج وطنها الام، ولكن في مسيره وفي انجازات. فما رايك؟ ما الذي فعله الشركس في الشتات؟ هل قاموا بما يجب ان يقوموا به؟ هل تقاعسوا؟ اين هو موقعنا كشركس في الشتات في المحافظه على كياننا، على هويتنا، على وجودنا كأمة بدها وتتأمل وتسعى لأن تعيد حقوقها وتعود كباقي الأمم اللي موجودة في العالم؟ ما رأيك أستاذ أكرم؟ ماذا فعلنا في الشتات؟ سؤال مهم جدا، سؤال كثير كثير مهم. آسف. بشكل خاص بدي أشكر الأستاذ سمير رمضان، أثار نقطة كثير مهمة. بالإضافة ربطا مع كلمة الأستاذ سمير رمضان مع سؤالك، بحب إني أنوه بنشاط عملناه بداية عام 2000 بالتعاون مع الله يذكره دائما بالخير رئيس الجمهورية السابق أصلان زريمة. استطعنا إنشاء شركة للاستثمار والتجارة في مايكو. بدأنا بمشاريع صغيرة. للأسف كان الأمل أنه يكون في عنا مؤسسة مالية ضخمة، علما بأنه يعني أصحاب رؤوس المال الاشتراكي الحمد لله ولا بأس في ثرواتهم الطويلة والجيدة، لكن للأسف ما استطعنا أن نستقطب عدد كبير منهم، فظلت شركتنا صغيرة، لكن إنجازها وإنتاجها كبير جدا. بدأنا برأس مال حوالي 300,000 دينار. استطعنا قبل الضائقة المالية ب 2008 لما حسبنا إنجازات شركة ألبرز لتجارة الاستثمار والتجارة، كان عندنا إنجاز بحوالي 5 مليون دينار من مجموع 300,000 دينار. شركة ألبرز للاستثمار والتجارة لما بدينا ندعي لها ونخاطب الناس حتى نحمسهم ونحفزهم للتواصل مع الشركة والاندماج فيها والاشتراك فيها، كنا نقول لهم هذه شركة تجارية صحيح، يعني كل واحد عنده دينار، بحب نشوف الدينار صار دينار و20 مثلا، لكن أهم من الدينار هذه شركة قومية. الهدف الأساسي منها هي ربط جسور بين دول الشتات في الأردن بالذات وبلاد الأجداد، وهذا السبب اللي بدأنا بتشجيع مجموعات من الناس انه تتصل معنا بالشركه وننظم لهم رحلات تعرف على الاهل. فبعثنا رحلتين في الواقع الى مايكو، وعملوا جوله في الجمهوريات الثلاثه، وكثير منهم تعرفوا على اقاربهم وصار في تواصل بينهم
كنا املنا ان احنا يكون في اكثر من التواصل، يكون في تجاره، بمعنى انه شاب بيعرف او الاب بيعرف انه ابنه عم فتش على عمل، ينصحه انه يروح يسافر الى تشركيس او الى نالشيك او الى مايكوب حتى يفتح مكتبه، يفتح مدرسه، يفتح اي شيء مصلحه ثانيه، انه المنطقه بحاجه الى نشاطات من هذا النوع بهدف ربط الجسور. المهم اللي بدي اخلص له في النهايه انه في اخر مشروع عملناه اللي هو مشروع في انتاج لحوم اغنام، استبدلنا مشروعنا اللي للاسف الشديد ما نجح كثير بسبب عده اسباب في الواقع، استبدلنا بشراء حوالي 700 دنم ارض او اقل شوي صغيره، قسمناها الى لوتس، الى اجزاء صغيره، قطع صغيره تتراوح بين 600 الى 800 متر، وحسبنا كلفه المتر المربع ب$5 للمتر، وعم نعرضها للبيع حاليا. للاسف الشديد بسبب الحرب في اوكرانيا توقف مشروع ترويج الارض وبيعها للشباب، لكن نحن عم نشجع الناس انه هذه اراضي موجوده، اراضينا موجوده في بلادنا، اذا ما اشتريناها نحن عم نشتريها اخرين غير الشراكسه، فالاولى انه نحن نشتريها. فبنحب انه الشباب كلهم يتحمسوا يشتروا. نعتقد انه الكلفه للمتر المربع الواحد في متناول ايدي الشباب اللي حتى دخله يكون محدود، لكن بيستطيعوا انه يشتروا قطعه ارض بتكون موطئ قدم في بلاد اجداده. لما يكون في عنده الامكانيه انه يعمر بيت بيعمر فيه بيت، اذا ما عنده امكانيه انه يهاجر الى هناك يعمل بيت صيفي يروح يزوره كل سنه مره او مرتين بالشهر هو واولاده الى اخره. فهذا انجاز، هذا بعتبره انجاز لشراكسة الاردن. جزء منهم او مجموعه صغيره منهم حوالي 30-40 واحد استطاعوا انه يتفاهموا على انشاء شركه ومشوها لحد الان شركه قائمه وماشيه. اشترينا قطع اراضي كثير جدا زراعيه، صار في عندنا باسم الشركه حوالي 5000 دنم. اشترينا بشكل فردي شخصي لافراد من الشركه، كل واحد حسب قدرته وحسب رغبته وحسب توفر الاراضي المناسبه. من الشباب اشتروا كمان اراضي، فتملكنا اراضي اللي كانت ممكن تروح علينا او تروح الى اخرين غير شراكسه منا، وهذا يعني مش حمل صالحنا في الواقع، لانه المفروض انه نحن اولى بهذه الاراضي ان نشتريها. هذا انجاز جيد ويجب ان نشد اليد عليه، يجب ان نشجعه، يجب ان نمدده، يجب ان نطوره، يجب ان نتهافت في شراء هذه الاراضي من شبابنا اللي عنده ابنه في عنده شويه تطلع شركسي انه يشتري له قطعه ارض في مايكوب. الارض بعيده عن مايكوب حوالي 7 كيلومترات. الارض تابعه لتنظيم مدينه مايكوب، وبالتالي الارض قابله للبناء في اي لحظه بيشتريها. الارض قابله للتسجيل في جواز السفر الاردني، ما بيحتاج الواحد الى جواز روسي حتى يسجل الارض. لكن نتامل نحن بعد زوال الغمه اللي موجوده حاليا في حرب اوكرانيا نرجع للنشاط نفسه مره ثانيه ونجدد نشاطنا في بيع الارض واعطاء للشباب فرصه انه يتملكوا في بلاد اجدادهم. اشكرك استاذ ينال. يعني احنا حكينا عن المؤسسات الشركسيه، وتكمله للسؤال يعني حابب اسال عن المستقبل. عندنا مؤسسات شركسيه ان كان بالاردن او خارج الاردن في شتى انحاء العالم، بسوريا، بالقفقاز، بتركيا، بكفر كما والريحانيه، امريكا، اوروبا. فاحنا بدنا نطلع على المستقبل، ما هي الخطوات العمليه اللي بدها تخلينا نجمع كافه هاي المؤسسات، حتى ولو كانت تختلف بالراي تختلف بالفكر، ولكن العوامل المشتركه لا شك بانه اكثر بكثير من نقاط الخلاف اللي ممكن انها تكون موجوده، واللي طبيعي انه يكون في خلافات بوجهات النظر بيناتهم. ولكن السؤال كيف بنقدر انه نوحد جهود هاي المؤسسات كلياتها مشان نطلع كلياتنا مع بعض على الاهداف النبيله والساميه اللي بدنا نشتغل فيها مع بعض. تفضل استاذ ينال. الحقيقه انه صدق النوايا موجود اكيد عند كل شركسي،
وكل مؤسسة تعمل لأجل الأمة الشركسية أو القضية الشركسية. إذا فرضنا هذا الأمر وآمنا به أن جميع من في هذه المؤسسات وهؤلاء الأفراد جميعهم صادقون نوايا، فأتوقع أنه نحن نسوي شيء لمصلحة الأمة الشركسية أمر أسهل مما يعتقد البعض. أتوقع أن في المهجر لابد من إقامة مؤتمر يشمل مختلف الأطياف المعارضة والموالية والمحايدة، مؤتمر يشمل المؤسسات الشركسية والأفراد المؤثرين أو صانعي القرار، سواء كان في أوروبا أو في منطقتنا، سواء في الأردن أو في سوريا مثلا، لتوحيد الجهود. زمان كان في عندنا المؤتمر الثقافي الشركسي العالمي، كان يصير بتركيا وصار في بالأردن وصار بالقفقاز. على غراره قد نستطيع أن نفعل مؤتمرات شركسية. أخونا باسل دكتورنا العزيز بتذكر ونحن في نادي الجيل قمت أكثر من مؤتمر، ويعني أتوقع تلفزيون نارت بالتعاون مع المؤسسة الشركسية بالأردن قادر أن يسوي مثل هذا الأمر في الأردن، خاصة أنه نحن يجب أن نستغل علاقتنا المميزة مع إخوتنا الأردنيين في الأردن. نحن قادرين على إقامة مثل هذه التجمعات وهذه المؤتمرات والقيادة بطريقة ما، حتى يعني ما بنحكي القيادة للأمة الشركسية، لكن القيادة لأول خطوة، ثم بعد ذلك نستطيع أن نرى ما سيحصل في المستقبل. استغلال وضعنا في الأردن لتحقيق مكاسب لجعل جميع الأطياف تلتقي على ثرى الأردن. هذا أتوقع خطوة من الخطوات اللي يجب القيام بها. الخطوة الثانية هي تحديد المسار طبعا، سواء كان المسار يعني إيجاد دولة تشركيسيا، أم هل المسار يعني انتظار حدوث شيء لخلق دولة تشركيسيا، أم إبقاء الوضع ما هو عليه الآن في القفقاز وإبقاء الجمهورية التشركسية كما هي. ماذا نريد؟ يجب أن نعرف نحن كشركس ماذا نريد. للآن ما عندنا توجه أو توحد في كلمة ماذا نريد الشركس. هل هم بدهم ضلهم بالمهجر، بدهم يرجعوا، بدهم يحافظوا على علاقات اقتصادية وثقافية واجتماعية مع الوطن الأم، ولا بدهم يحرروا القفقاز ويسووا كل النظريات هاي نحن مش متفقين عليها. أتوقع أنه الاتفاق الأولي على نقطة أو نقطتين أو ثلاثة يعني إيجاد الطريق والسبيل لتحقيق هذه النقاط. فيجب أن نلتقي في نقطة ما ولا نجتمع في طريقة ما. شغلة ثانية مهمة كتير وبجوز تجيب على هذا السؤال أو غيره، أنه نحن لم نستطيع في الأردن وشراكة سوريا بعلاقتهم مع النظام السوري وشراكة التركية في علاقتهم مع النظام التركي، لم نستطيع استغلال الأنظمة التي نعيش معها في مصلحة قضيتنا للأسف. نحن نقدر عن طريق نوابنا في البرلمان الأردني استغلال لجنة العلاقات الأردنية الروسية على سبيل المثال لفتح باب تعاون بين البرلمان الأردني وبين البرلمان الدوما الروسي، ومن ثم نستطيع أن نصل إلى مكاسب للشركس. يعني فإن شغلات كثير لازم نحكي فيها ولازم نتعاون فيها، لكن أولها هو الوصول إلى جواب ماذا نريد. للوصول إلى جواب ماذا نريد يجب أن نلتقي. حتى نلتقي يجب يكون في عندنا مؤتمر، أتوقع الأفضل يكون في المهجر للوصول إلى مثل هذا الجواب. شكرا. أشكرك أستاذ ينال. أستاذ روزي، يعني إحنا اللقاء تبعنا تجاوز الساعة، فمشان هيك في ناس بالغرفة الانتظار المجموعة الثانية اللي بدنا نلتقي فيهم، فبدي أعطي الكلمة الأخيرة للمجموعة الفاضلة اللي التقينا معهم اليوم. إلك أستاذ روزي كملخص للقائنا اليوم لهذا الاجتماع أو هذا اللقاء اللي عملناه، ماذا تريد أن تقول أستاذ روزي؟ سيدي العزيز، أهم شيء في الموضوع أنا شايف هو عملية ترتيب البيت الداخلي لنا. إحنا حتى نكون قادرين على التواصل مع الآخرين لازم نكون إحنا يعني مرتبين داخليا. وهذا ماذا يعني؟ يعني إنه إحنا كمؤسسات ما شاء الله، يعني الأردن زاخر بالمؤسسات الشركسية، وبعتقد يعني إنه ما في هذاك التعاون الكافي بين المؤسسات الشركسية حتى في المواضيع المشتركة. يعني أحيانا يعني بيكون في نشاط معين أو كذا، بتكون في مشاركات من البعض، لكن البعض الآخر يحجم عن المشاركة.
فضروري جدا احنا انه نرتب امورنا مع بعض، نتوحد في تصورنا احنا لمشاكلنا وتصورنا للحلول الممكنه مشان احنا نقدر نعرضها على الاخرين، والاخرين كمان لابد اللي عندهم كمان افكار متشابهه، فكلها بتنحط على الطاوله وبتنبحث يعني ضمن خلينا نقول الجمعيه العالميه الشركسيه او اي مؤتمر ممكن انه يصير في هذا الخصوص. فجدا مهم انه احنا نرتب حالنا ونقوي من انتمائنا لجمعياتنا لمؤسساتنا لانديتنا، ونحثها على انها تتواصل فيما بيناتهم. مع الاسف يعني انا كنت الاحظ انه دائما في لجنه تنسيقيه مشتركه في داخل الجمعيه لكل المؤسسات، كانت تبدا بشكل يعني متواضع شوي، تستمر لها شهرين ثلاثه وبعدين تنتهي. يعني احنا لازم نتجاوز الموضوع هذا اذا احنا بدنا نشتغل على مستوى قومي ومستوى مهم في مثل اللي بنحكي عنه. لازم تكون كلمتنا واحده، لازم يكون في تعاون، لازم يكون في بعد نظر وتصور موحد، وهذا لن يتاتى الا بانه نشتغل مع بعض. لازم نقعد مع بعض، نشتغل مع بعض ونتفاهم، غير هيك ما في طريق. يعني ما بتقدر تعرض حالك بشكل فرادى تروح لروسيا او لاي منطقه فيها شركز وتعرض وجهه نظر شخصيه لك، هذا لن يجدي. كل الشكر. استاذ اكرم، في عندك مداخله يمكن تفضل. بعرف انه الاخوان الثانيين عم بيستنوا سريعا. نحن لازم نكون واقعيين ونعترف بالواقع. الواقع بيقول انه العائلات الشركسيه الموجوده في الاردن بشكل خاص الشباب منهم صعب عليهم انه يفكروا بموضوع حق العوده، بمعنى العوده الى البلاد، الهجره من الاردن الى القفقاز والعيش في القفقاز بعد ما كان عايش في الاردن 20 30 40 50 سنه، وشكل جذور الى حد ما، يعني شكل موطئ قدم، شكل بزنس، شكل وظيفه، شكل عائله الى اخره. نحن ما عاوزين لما نحكي عن حق العوده ما عاوزين انه الناس ترجع بشكل جماعي الى القفقاز، نحن عاوزين انه اللي يوافقوا الكل على انه يكون في اعتراف بانتماء هذه الناس كلها في الاردن وفي سوريا وفي تركيا الى القفقاز، واعطاهم مجال انه يحملوا جواز سفر. جواز السفر بيأهلنا في المستقبل الى المشاركه في الانتخابات، والمشاركه في الانتخابات بتعني انه نحن بننجح اهلنا في القفقاز انه يظلوا مستمرين في مناطق او اجهزه الحكم الموجوده، كان برلمانيه ولا بلديه ولا اللي هو، لحتى نحافظ على ديمومه الشخصيه الشركسيه في بلادنا. فمش يعني كلمه العوده في كثير من الشباب عم بيرفضوا يسمعوها، لانه بيعتقدوا انه العوده اجتثاثهم حسب ما حكى لي بعض الشباب، نزعهم من جذورهم الاردنيه وارسالهم الى القفقاز. في جذور اردنيه صحيح، لكن جذور اللي اقوى هناك، بس نحن ما عاوزين ننزع حدا من جذوره، نحن عاوزين انه الكل يوافق على انه بيحمل جواز سفر اللي يمكن يتحصل عليه. زي حكت الاستاذ روزي كلام كثير مهم، انه نتفق على برنامج منه من لب هذا البرنامج انه في النهايه نحصل على انه يعترف بنا نحن اهل لهذيك المنطقه، في لنا اهل، في لنا املاك، في لنا تاريخ، حتى نلتصق بهذا التاريخ ونحافظ على استمراريته. وشكرا. أشكرك أستاذ أكرم قرشة. في نهاية لقائنا معكم كل الشكر والتقدير أستاذ أكرم قرشة، أستاذ روزي بولاد، وأستاذ ينال حتح. زي ما حكينا في البداية إنه هذه مش نهاية لقاءاتنا، هذه بداية اللقاءات، وإن شاء الله موضوع المؤتمر والمواضيع اللي تفضلتوا فيها لابد من أنها تأخذ بعين الاعتبار. شكرا جزيلا لكم، وإن شاء الله نلتقيكم دائما في المناسبات السعيدة. ان شاء الله. شكرا لكم، شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. في الإعداد إذا في مجال تحطوا لنا إحدى الأغاني أو المرثيات عن الهجرة إلى أن ندخل ونلتقي مع ضيوفنا اللي في غرفة الانتظار.
أعزائنا المشاهدين عبر قناة نارت الشركسية والبث المباشر بذكرى يوم التهجير في ذكرى 21/5. أهلا وسهلا فيكم مرة ثانية، وبيسعدنا أن نلتقي في الجزء الثاني مع الكابتن نهاد والشاب بشار. أهلا وسهلا فيكم في هذا اللقاء الثاني. وكابتن نهاد، كيف صحتك؟ أنت بعيد عنا بالأردن بمهام في أماكن أخرى يمكن. يعني الأضواء في عمان بنشوفها من عنا من رام الله بوضوح، مش كثير بعاد يعني. أولا مساء الخير دكتور، مساء الخير لأخونا الشاب اللي راح بصراحة يزيدنا طاقة إيجابية. نحن الكبار بحاجة لطاقة إيجابية، وأكيد أنت مستعد لهذا الموضوع. ثانيا كل الشكر لقناة نارت على هاي المبادرة الرائعة اللي أعتقد بأنها إضافة إيجابية مع الإضافات الكثيرة اللي قدمتها تلفزيون نارت. وأرجو أنه أكون عند طموح المشاهدين في هاي الليلة. بس خليني دكتور اترحم بهاي المناسبة على كل من خرج دفاعاً عن الأمة ودفاعاً عن الأرض ودفاعاً على العرض، ونترحم على شهداء الأمة الذين قضوا غرقاً في البحر الأسود، وكذلك من قضوا في المنافي من الأمراض ومن البرد. إن شاء الله يكونوا أهل جنة، وربنا يعتبرهم شهداء في سبيل الأرض وفي سبيل الأمة. تفضل. أشكرك أستاذ نهاد سوقار. طبعا يعني احنا بنعرفك كابتن في كرة القدم، ولكن أيضا كابتن في الحياة الاجتماعية وفي متابعة القضايا الشركسية، ومن النشطاء في هذا الموضوع. فمشان هيك حبينا نستضيفك ونسمع منك كمان آرائك اللي لا شك بأنها مفيدة بالنسبة لنا كمجتمع. في البداية بحب أنه أنت حضرتك تحكي لنا شوية عن مسيرة حياتك واهتماماتك بالقضايا الشركسية، ابتداء من مكان مولدك في سوريا وإقامتك ووجودك في الأردن، وإحنا بنعتبرك أردني، يعني ما بدناش نعطيك لجماعة سوريا، أنت محسوب علينا. تفضل أستاذ نهاد. أنا بالقانون أردني يعني. إحنا مع القانون. والله دكتور، هذه فرصة جيدة أنه أتحدث عن مكان ولادتي. أنا مولود في الجولان في قرية لها 3 أسماء، بينادوها الصرمان، بينادوها السلمانية، وبينادوها العدنانية، الاسم الرسمي إلها. أنا مولود في 1957 في هاي القرية، قضيت فيها 10 سنوات، كان عمري 10 سنوات لما اضطرينا لمغادرتها. للأسف نحن كل 50-60 سنة بنرحل مرة، يعني رحلة طويلة. فخرجنا مثل ما خرجنا من القفقاز، خرجنا من الجولان إلى دمشق، وفي دمشق قضيت شبابي يعني في الدراسة وفي الرياضة. بعدين سنة 1980 انتقلت إلى عمان لكوني رياضي، كوني لاعب كرة قدم. لعبت مع كل الاحترام مع نادي الجيل الجديد في هذاك الأيام، بعدين لعبت مع الأهلي موسمين، بعدين لعبت 5 مواسم ودربت 7 مواسم في النادي الفيصلي، إلى أن صرت مدرب، بعدين صرت محاضر، بعدين عملت في أكبر منظمة رياضية في العالم وهو الفيفا لمدة 5 سنوات كمدير فني لمنطقة غرب آسيا. وكانت بالفعل يعني أنه أفضل مقطع من مقاطع الرياضية في حياتي هي مرحلة الفيفا. هذه باختصار طبعا عن حياتي. اليوم نحن بال65 دكتور. حكينا عنهم ب15 ثانية أو 20 ثانية.
الله يعطيك العافية، مسيرة حافلة وناجحة بنفس الوقت. برضو معنا السيد بشار لبزو. بشار لبزو هو وجه شاب ومهتم بالقضايا الشركسية وناشط في المجتمع الشركسي، وحابين انك انت تعرف عن نفسك، عن اهتماماتك بالمسائل الشركسية، وكيف انت كشاب كيف وصلت لهاي المرحلة اللي انت عم بتوقف وبتحكي فيها بمسائل تتعلق بقضايا الأمة الشركسية، وأنت في عمر بالنسبة لنا تعتبر في مقتبل العمر. تفضل أخ بشار. أنا مش سامع. في مشكلة بالصوت يمكن بشار؟ هيك تمام صح؟ أيوة. تمام أوكي. افتح المايك. هو هذا كانت المشكلة. بسم الله الرحمن الرحيم. بحب أشكر قناة نارت في البداية على تنظيمهم لهاي الحلقة. يعطيك العافية أستاذ باسل. الليلة طويلة راح تكون، بس إن شاء الله يعني اخترتوا ضيوف أفاضل، وإن شاء الله إنه يعني ما ننحرم من فائدة ضيوفنا الكرام اليوم. بحب أشكر كمان كابتن نهاد سوقار على كلمته اللطيفة بمقدمته. بالنسبة لموضوع إنه تعريف وما تعريف، يعني هسه لما يكون في حدا بعمري ويجي بعد الأسماء اللي إجت من قبل، مرات ما بيكون ملائم إنه نضيع وقت المشاهد بهيك موضوع، بس من باب اللي عنده فضول يعني. ابدا بشار، يعني الشباب حتى ولو كانوا بمقتبل العمر، ولكن كونك عم بتوقف وبتحكي ما بين مجموعه من الناس اللي اكبر منك، انا بعتقده مهم جدا. التواصل بين الشباب وبين الاكبر عمرا لابد من انه يكون منفتح بشكل واسع، وتنطلقوا انتم تاخذوا مكانكم في قياده المجتمع الشركسي. تفضل بشار. صحيح. هو هاي الفكره، انه انا يعني بحب احكي انه في شباب حاليا موجودين مؤهلين للقيام بمشاريع كبيره، و مش بس مؤهلين، الخطط موجوده من الان، وبمختلف التخصصات وبمختلف القدرات وبمختلف كل شيء، بس في تردد، في نوع من التردد من انهم يطلعوا على الساحه، خلينا نحكي. فعشان هيك مهم انه يعرفوا انه اللي بيكون اللي بيبين وجهه كمان مش بالضروره هو مرتاح كامل الارتياح انه بيبين وجهه. بس هاي هيك العمليه بتمشي، هيك الامور لازم تمشي. فبنشجعكم انه ادفشوا حالكم شوي. صحيح. نحكي للشباب ادفشوا حالكم شوي، ونحكي للي اكبر منا انه شكرا لكم لما تدفشوا انتم كمان. لا شك لا شك، هذا المكان المناسب لكم، يعني انكم تكونوا موجودين بالساحه. هاي الساحه ساحتكم وانتم لاعبين المستقبل يعني. ان شاء الله. موضوع الاهتمام من ناحيه القضايا، المواضيع اللي انا مهتم فيها اللي ممكن اقدر احكي شيء مفيد فيها، هي موضوع بالعاده تركيزي بيكون على اللغه والادب والهويه، وهدول الثلاثه ليه؟ لانه نفس الأسئلة المركزية اللي بيطرحها عليك سؤال اللغة، سؤال الأدب، سؤال الهوية. مين إحنا؟ من وين إجينا؟ وين رايحين؟ كيف نتعامل مع الناس اللي مين الأنا ومين الآخر مثلا؟ هي نفس الأسئلة اللي ممكن يحفزها حدث زي يوم الحداد، وبيحفزها وبيطرحها كل سنة. فمهم إنه ما يقتصر الحوار على هاي المواضيع على الجانب مثلا السياسي بس، او على الحقوقي بس، او على ايش في اشي ممكن انه شو بنستفيد احنا من الفولكلور، شو بنستفيد من الادب، شو بنستفيد من الهوية في سياق يوم زي هذا اليوم. هذا هو اللي بدنا نحاول نشوف اذا نقدر نحكي شيء مفيد فيه ان شاء الله. ان شاء الله. استاذ نهاد، تطرقت في بدايه الكلام بانه
جماعة سوريا بالذات تعرضوا لأكثر من تنقلات بحياتهم. ويعني احنا كمجتمع شركسي كلياتنا يعني مش هجرة واحدة اللي شاهدناها على البلقان ومن القفقاز ويعني إلى آخره. ففي نوع من المعاناة بحياتنا، وبالتالي يعني اللي بحب أسأله إيش اللي عم نخسره إحنا كمجتمع شركسي من هذا التنقل، من هذا التشتت؟ كل ما نبني حياة معينة بنضطر إنه نبلش من الصفر من جديد. شو هي الخسائر اللي عم نخسرها إحنا كمجتمع أو كأمة أو كشعب؟ تفضل أستاذ نهاد. والله شوف دكتور، أولا بحب أحكي لابننا بشار أنه الشباب محرك رئيسي للتغيير، وبدون الشباب وبدون هذا المحرك الرئيسي لن يحدث أي تغيير. فأنتوا في العمر هذا مهمين جدا للتغيير وللقادم الأفضل دائما. وفي عندي فلسفة بالحياة أنا بتقول البحث عن نقاط نجاح للبناء عليها وتجاهل كل ما هو سلبي. نحن بحاجة دائما لطاقة إيجابية، ونحن دائما النظر على القضايا المطروحة بنظرة إيجابية بتساعد كثير كمان للتطوير. بالنسبة للانتقال وبالنسبة للتهجير دكتور، أولا في فارق كبير جدا بين الهجرة من القفقاز قبل 158 سنة وبين ما حصل للشراكسة في الجولان وانتقالهم أو نزوحهم القسري كمان إلى دمشق وإلى بقية المحافظات السورية. إذا تكلمنا عن التهجير الرئيسي اللي هو تهجيرنا من القفقاز واقتلاع أو محاولة اقتلاع الشراكسة من الجذور حتى ما يرجعوا ينمو من جديد، لأنه بتعرف الشجرة لها جذور عميقة، لو بتنقطع من جذرها ترجع عادة بتنمو من جديد. فهم حاولوا هذا الاقتلاع يكون لا عودة. ماذا خسرنا؟ نحن شو اللي ما خسرناه؟ هذا السؤال بهذا الشكل، شو اللي ما خسرناه؟ هناك دكتور مثلث ذهبي لمقومات الدولة الحديثة. المثلث الذهبي هذا الأرض والشعب والسلطة. السلطة بهذيك الأيام كانت هي الخابزة، تطبيق الخابزة كانت هي السلطة. وداخل المثلث الذهبي هذا في عنا الحرية وعنا الديمقراطية. فنحن للأمانة في التهجير القسري الأول خسرنا جميعا الأرض، خسرناها جميعا، خسرنا الأرض وتشتت الشعب وفقدنا السلطة. هذه أثرت على هويتنا الشركسية فيما بعد التهجير. طبعا ناس راح رومانيا، ناس راح يوغوسلافيا، راح راس فارنا، ونحن كنا في فارنا في هذيك الأيام. فخسرنا المكان الذي كان يوحدنا، خسرنا الهوية التي كانت تجمعنا، والأهم من هيك خسرنا الحرية، خسرنا حريتنا. تعرف حرية الإنسان هو الشكل الأمثل لحياة المجتمعات أنه يكونوا عايشين بحرية. تفضل. شكرا أستاذ نهاد. أخ بشار، طبعا يعني إحنا مشتتين في الأوطان اللي عايشين فيها. يعني أنت حتى أنت كمان قاعد في بلد تاني غير الأردن، والأستاذ نهاد كمان قاعد في بلد آخر. فبالتالي يعني اللي أنا بحب أسأله الإنسان الشركسي في تشتته وفي وجوده في العديد من الدول اللي في العالم، كيف كان أثر هذا الاغتراب، كيف كان أثر هذا التشتت على هويته، على انتمائه، على شخصيته كشخص شركسي ينتمي لهاي الأمة؟ تفضل. طبعا أكبر أثر واضح مباشر
بيقدر يشوفوا البني آدم بهذا الزمن، لأنه بهذا الزمن اللي طبعا من زمان كل عيلة فيها حدا يا أما رجع على القفقاس يا أما سافر على تركيا والتقى بالشركس هناك يا أما بس الموضوع هسه صار على نطاق شامل جدا، يعني مع كل موضوع وسائل التواصل وتسهيل حركة السفاء. أول ملمح ببين للأسف هو إنه من لما نبلش نسلم على بعض، إذا هو من تركيا بدي أضطر أبلش أنجم ألاقي هل بدنا نحكي مع بعض بالإنجليزي، هل بدنا نحكي مع بعض بالعربي، هل بدنا نحكي مع بعض لحظة يعني لحظة الانفصال بين الشركسي وأخوه الشركسي بتصير فوراً بالثانية الأولى من لما الواحد يفتح تمه. بس في ظل هذا التشتت كله يعني في إشارات، في أحداث صارت، في مواقف مهمة جداً جداً بتخيل يعني مهم نرجع لها ونرجع نسلط الضوء عليها. باختصار بدي احاول احكي، وهاي القصه بتعرفوها اكيد احسن مني، واللي كانوا يتابعوا قناه نارت من بدايتها برضو بيعرفوها مزبوط. بنهايات العهد السوفيتي معروف كيف انه الترابط بين اهل الوطن واهل المهجر كان صعب بسبب الجدار الحديدي وبسبب طبعا خلال العهد السوفيتي كله يعني. مع العلم انه كان في مراسلات، وفي ناس كتبوا مقالات زي استاذ عبد السلام مثلا عنده مقالات بهذا الموضوع بتوثق ايش انواع مراسلات كانت تصير بين شركس الوطن وشركس المهجر. في مساهمات مرات كانت تصير، مثلا حدا يبعث قصائد، حدا يبعث يكتب اغنيه صغيره، حدا ويبعثه للقفقاس وينتشر بالقفقاس وينقرأ. بس انه تصور شركس القفقاس عن حياه شركس المهجر كان شبه معدوم، يعني مش موجود بما فيه الكفايه. بيوم من الايام وصلهم شريط كاسيت، ولما احكي وصلهم يعني مجموعه من القوميين، مثلا الباحث الشركسي الكبير قيقا اصفر كان بهذا الحدث، وصلهم كاسيت من الاردن، بتطلعوا في متحف، في حدث ثقافي، في شيء عم بيصير، وفي اواني محطوطه، وفي يعني معدات منزليه خلينا نحكي، وادوات وعده وواقف الله يرحمهم ادريس شابسغ وصادق مغر، انا ما بعرف الاسم العيله بالعربي. وطبعا اعطوا الشرح عن كل هاي الادوات وعن كل هذا. فهو بيحكي انه لما شفنا هذا المنظر احنا شفنا متحف من ناحيه المعدات والادوات المنزليه، شيء مش موجود عندنا بمتحف الادييه نفسه. ف هذا الحدث كان نقطه مهمه. ليه؟ مين بطل القصه بهذا الحدث؟ يعني هل هم فقط مثلا ادريس شابسغ وصادق مغر الله يرحمهم؟ الفكره انه من كل بيت من الاردن او من كثير اسر من الاردن طلعوا اشياء كانت موروث عندهم من ايام، من ايام جده، يا من ابو جده، يا من وطبعا لموا هاي في الجمعيه ووثقوا كل غرض لمين، وعملوا هذا المعرض الكبير، وعينوا طبعا اثنين من افهم الشركس في الكابزه والتاريخ وكل المجالات اللي بتهم الانسان الشركسي. وكان حدث مهول بالنسبه لاهل القفقاس اللي عندهم متحف اصلا، وعندهم اكاديميا، وعندهم مؤسسات، وعندهم هذا، تفاجئوا فيه. هلا ليه بنحكي هاي القصه؟ لانه اليوم بظل لما نحكي عن تهجير احنا ما عم نحكي بس عن الاحداث المأساويه اللي صارت لحد اواخر اواسط اواسط ستينات القرن 19، يعني بغض النظر هو 64 وتكمله الاحداث الصغيره اللي بعدها، او احنا لليوم بنعيش اثار التهجير. يعني كل ما يتزايد، كل ما يطلع جيل عم بخسر اللي ورثه من الجيل اللي قبله،
هذا بسبب هذا تكمله لنتيجه اللي صار. طب شو بنقدر نعمل؟ ما بنقدر نعمل شيء. لا، هيو زي هاي القصه بتبين لنا انه على فزعه زي هيك ممكن نطلع بمشروع ثقافي كبير. مثلا ما بيخفى على حدا انه في كثير بيوت شركسيه فيها كثير كاسيتات قديمه وكثير فيديوهات قديمه، ومرات في ناس عندهم كتب مش موجوده باماكن ثانيه، وفي ناس عندهم يعني معارف يا ريت انها تطلع. هلا طبعا مقدر ومفهوم ليه ما بتطلع، لانه صار في اغلاط بالماضي. في ناس كان عندهم غيره وقوميه وهذا وطلعوا باشياء وانظلموا. للاسف في اقليه بتسيء استغلال هيك مواقف. بس قصه زي هاي بترجع تذكرنا انه بنقدر احنا كلنا نكون يعني شيء صغير. احنا لو هسه متوفر زي حمله خلينا نحكي تضمن للناس اللي عندهم هاي الاشياء الممتلكات الثمينه التي لا تقدر بثمن، وحرام انها تضيع، فعلا حرام انها تضيع، ويعني مخسر، وما بدي احكي اكثر من مخسر. لو في آلية انها تضمن انه يا عمي انت بتجيب الوثائق اللي عندك، وهاي يا اما تصور يا اما تنتقل لصيغه رقميه مثلا MP3 او شيء اذا كان شيء صوتي، وبتنعطى انت نسخه من النسخه الرقميه عشان تضل عندك انت كمان، لانه اللي عندك مهدد اللي هو على كاسيت او على هذا كمان ما بتضمن يعني، وبرجع لك. فانا هون بحكي للناس اللي عندهم هذا، خوفكم وقلقكم مبرر، بس في حال انكم اقتنعتوا في المستقبل شفتوا الإجراءات واضحة وتسمح لأنه إنكم تشاركوا معنا الموجود عندكم بحيث إنه يتوثق للكل ويرجع لكم سالم الوثيقة أو القطعة الأصلية أو الهاد، بنقدر على حركة زي هيك نعمل إشي زي ما نعمل بالأردن وبنحكى فيه لليوم. ويعني اختم بالملاحظه الثانيه على هاي القصه، انه الشخصيتين اللي انا حكيت اسمائهم هم مدروسين اذا بنروح على القفقاز راح نلاقي بارشيف الاديجيه مثلا تسجيلات عن ادريس شابسر، تسجيلات عن صادق مغرق، تسجيلات عن ناس من عندنا من المهجر. صحيح. وهذا هم ساعدهم بانهم يشكلوا الهويه القوميه تبعتهم في القفقاز بمساعدة إسهامات شركس الأردن، سوريا وتركيا، وهاي قصة طويلة. خلينا صحيح. نقدر كمان الرموز اللي كانوا عندنا ونرجع نشوفهم بالأرشيف وبالهاد ونرجع ندرس. لا شك. معنا كمان الأخ بسلان جلوقة من أنقرة، رئيس جمعية القفقاز، شمال القفقاز في أنقرة، وبرضه من شبابنا الطموحين واللي أثبتوا موجودية في عملهم في المجال القومي. أخ بسلان، كيف أمورك؟ إن شاء الله بخير. تحياتي دكتور، الحمد لله بخير، شكرا على هذه الاستضافة الكريمة. طبعا احنا بنعرف انه اليوم عندك انت حافل بصفتك رئيس الجمعية في أنقرة، فأنت خبرنا كيف الفعاليات اللي موجودة عندكم، شو عم بتساووا وشو بتحب تحكي لنا بهاي المناسبة. تفضل أخ بسلان. أول شيء بحب أشكر قناة نار تي في على هذه الاستضافة الكريمة وعلى هذا الطرح في هذا اليوم الهام لكل شركسي سواء كان في الوطن الأم أو في المهجر. بس تصحيح صغير، أنا رئيس جمعية الشركسية في أنقرة. غير اسمها، أنا على أيامنا كان شمال القفقاز. نعم، تم التعديل في عام 2011. حلو. أنا حاليا موجود في منطقة يانيكابي في إسطنبول. اليوم كان لدينا هنا تجمع شارك فيه حوالي 8000 شركسي من كافة المدن في تركيا. كان الحفل أو إحياء الذكرى كان في هذه المنطقة، وكان في حوالي تواجد ل 8000 إلى 10000 شركسي من كافة المناطق في تركيا. هذه إحياء الذكرى نظمته اللي هو نظمه الكافد اللي هو اتحاد الجمعيات القفقاسية في تركيا. واليوم الساعة 9 الآن سأتجه إلى هناك في وقفة
بالقرب من القنصلية الروسية في اسطنبول. أما فيما يتعلق بالجمعيات الأخرى فقد تم يعني في قيصري هناك كان وقفة احتجاجية في مركز المدينة بمناسبة 21/5 يوم الحداد والإبادة الشركسية. وفي بعض المدن الأخرى تم تنظيم بعض الندوات، كما نظمنا نحن في أنقرة ندوة حول مستقبل السياسة الشركسية ضمن محور 21/5. في هذا المجال أنا أحب أن أقول التالي، أنه نحن الشركس يجب أن نحيي هذا اليوم كما نحييه منذ العام 1989. يجب أن نحييه في كافة عفوا هناك آسف جدا أنا لأني في حاليا خارج المدينة، والمنطقة هاي عم بيتم إنهاء عم بيتم تنظيفها من قبل البلدية لأنه الذكرى انتهت. فأنا اللي بحب أحكيه في هذا المجال إنه 21/5 هو اليوم اللي بذكر كافة الشركس التالي: أولا الهوية الشركسية، ثانيا أنه تعرض للاضطهاد في وطنه الأم، وأن هناك وطن أم يجب أن ندافع عنه، يجب أن نسعى لتطويره. وفي هذا السياق أحب أن أقول التالي: أنه نحن كشركس يجب أن نطالب الحكومة الروسية الحالية بالاعتراف بما تسببت به، سواء كان المسمى إبادة أو مسمى آخر. 2 يجب أن تعتذر وتقدم التعويضات لكافة الشركس المهجر، وتمنحنا حق العودة بلا شروط إلى الوطن الأم. طبعا نحن لما نقدم هذه الطلبات بالتأكيد نحن ضد أي عنف أو ضد أي تصادم مع الحكومة الروسية، بالعكس نحن كشركس أكثر ما يميز الحراك الشركسي أنه سلمي، كان سلميا وسيبقى سلميا. تقديم هذه الطلبات لا يعني أننا نعادي روسيا، بالعكس، فنحن لدينا مصالح هامة جدا مع روسيا. وأنا أعتقد بأنه التوصل مع روسيا إلى حل في هذه المسألة أهم جدا من الحصول على اعترافات من برلمانات أجنبية فيما يتعلق بهذا الموضوع، لأن روسيا هي المسؤول الأول والأخير عما حدث، وأيضا كافة الجمهوريات في شمال القوقاز أيضا تقع داخل حدود روسيا الفيدرالية. لكن نحن كشركس أيضا لن ننسى ما حدث لنا، وسنبقى ندافع عن هذه المطالب. وحقيقة أنا نحن نتواصل دائما مع الجهات الروسية هنا في تركيا، ونقول لهم بأن حل هذا الموضوع من قبل روسيا فقط دون تدخل أي دولة أخرى سيؤدي إلى التوصل إلى علاقة نموذجية وصحية بين الشركس في المهجر وبين روسيا، لربما تستمر إلى قرون طويلة ممكن. نحن مع الحوار في هذا المجال، لكن نرفض أن ننسى ما حدث لنا، لكن نشدد على أهمية الحراك السلمي المنطقي والعقلاني. هذا ما أحب أن أضيفه صراحة. تسلم أخ بسلان. أخ بسلان، أنت وقتك بسمح لك تضلك معنا لنهاية الساعة؟ معي حوالي 15 دقيقة. أنا موجود معكم إذا في أي. طيب إحنا خلينا نستفيد، إذا سمحتوا لنا أخ نهاد وأخ بشار، خلينا نستفيد من وجود بسلان. خليني أسأله كمان سؤال. طيب ممكن تحكي لنا عن كيف بتفكروا بتركيا؟ يعني شو وجهات النظر اللي موجودة عندكم بتركيا، وشو الظروف اللي محيطة بالقضية الشركسية، التجمعات اللي موجودة، وجهات النظر المختلفة، وكيف عم بتعالجوها بمؤسسات، وأنتم عندكم يعني أعداد كبيرة من المجتمع الشركسي بتركيا، من 3 ملايين ل 5 ملايين شركسي،
ومؤسسات كثيرة وعديدة ومفكرين وأعداد من المثقفين. فكيف أنتم لوين وصلتوا في معالجة القضايا الشركسية في بيناتكم؟ تفضلوا وبعدين اعذروني أنا بدي أروح مشان أجيب فيش للكهرباء لأنه البطارية قبل ما تفضى. فبسلان خذ راحتك واحكي. اوكي، كل شكر دكتور. يلا أوكي. هلا يعني سؤالك دكتور ببين انك مطلع جدا على الوضع في تركيا. حاليا في تركيا في عندنا اكثر من تجمع شركسي او جمعيه، ممكن احصرهم كالتالي. اول شيء عندنا اتحاد الجمعيات القفقازيه اللي بيضم 56 جمعيه شركسيه، وهذا الاتحاد اللي هو الكافد هو نفس الجمعيه الشركسيه المركز عندنا في عمان. الكافد عضو في الجمعيه الشركسيه العالميه اللي مقرها في ناتشب. غير الكافد عندنا اتحاد الجمعيات الشركسيه اللي هو الشركسفد، هو موجود في اسطنبول، وهو مش عضو في اي منظمه عالميه حسب ما بعرف. في عندنا منظمات اخرى اللي هي بعض الاوقاف القفقاسيه اللي تتبع نهج بعض منها اسلامي او بعض منها بيكون علماني. يعني الهدف من التاسيس هو تجمع لفئه من الاسلاميين الشركس، يمكن هذه، او العلمانيين الشركس، بالاضافه الى عدد من المجموعات التي يمكن تصنيفها كمجموعات غير رسميه او مبادرات. هلا الوضع الطبيعي كان لدينا انه الكافد او اتحاد الجمعيات القفقاسيه هو منذ التاريخ، يعني منذ تاسيسه بالعام الستينات، هو كان الفرع الذي يدافع عن حق العوده، على ضروره العوده الى الوطن الام، على ضروره تحسين العلاقات مع الوطن الام، بالاضافه الى الحصول على بعض الحقوق من الجمهوريه التركيه. ولكن لدينا ايضا الفئه التي تم تأسيسها حوالي قبل 10 سنوات، وهي اتحاد الجمعيات الشركسية تشيركسفيد. تشيركسفيد أيضا لديه علاقات مع الوطن الأم، لكن تشيركسفيد يقول أنه يجب أن نتواجه مع روسيا وأن نطلب مطالبنا بشكل مباشر أكثر. هذا الفروق بين هذه المؤسستين كانت جدا واضحة قبل حوالي 10 سنين، لكن اليوم هذا الحفل كما قلت سابقا أنه نظمته الكافد، لكن شارك فيه أيضا تشيركسفيد وكافة المنظمات الأخرى. أيضا مع مرور السنين لاحظنا أن كافة الجمعيات بدأت تتبنى نفس المفاهيم السياسية. على سبيل المثال في الكافد، وهي الجمعية التي تهتم أكثر كانت في العودة وبناء العلاقات الطيبة مع الوطن الأم، كانت تتبنى مصطلح الهجرة أو التهجير، إلا أنها خلال السنوات الأخيرة بدأت تتبنى مصطلح الإبادة والتهجير. بالمقابل تشيركسفيد كان يرفض مصطلح التهجير ويتبنى مصطلح الإبادة. مع الوقت أيضا أصبح التشيركسفيد يتبنى المصطلحين. فما لاحظته أنا أن صراحة كان بين هذول الجمعيتين في نوع من العداء، لكن بالسنوات الأخيرة ومع التواصل المستمر ومع إجراء اللقاءات والندوات بين الأطراف كلها، اكتشفنا أنه إحنا كلياتنا شركس وعم ندافع عن نفس القضية. بعض منا لديه بعض الطرق لنقول، لكننا تمكنا من التوصل إلى لغة مشتركة في هذا المجال، فأصبحنا نتبنى نفس المفاهيم السياسية ونتبنى نفس اللغة، ولكن كل جمعية لديها لنقول جماهيرها أو أعضائها. فحاليا نحن في تركيا أعتقد الحمد لله وصلنا إلى مرحلة أفضل مما كنا عليها قبل 10 سنوات من ناحية العلاقات بين المؤسسات الشركسية. وكما قلت أن هناك أصبح في توافق بين المؤسسات فيما يتعلق بالمفاهيم، يعني أصبح هناك توحيد في المفاهيم، لكن يعني هناك فروق بسيطة في أن بعض الجمعيات تفضل الاستمرار في الدفاع عن العودة، تشجيع العودة والدفاع عن حق العودة، أما في بعض المؤسسات الأخرى هي غير معنية بالعودة لكنها معنية بالحق الشركسي العام. وتمكنت هذه المؤسسات كافة من الوصول إلى لغة مشتركة
تفيد القضية الشركسية بشكل عام. تسلم بسلام. طبعا يعني احنا حابين انه يكون في عندنا لقاءات مطولة اكثر، وهذا الحديث له بقية، بس بنعرف انه ظروفك في المرحلة الحالية ومسؤولياتك بالجمعية بتتطلب منك انك تكون متواجد كمان في اماكن ثانية، مشان هيك رح نعفيك من المتابعة، وشكرا جزيلا لوجودك معنا. وكان بدنا انه يكون في عندنا بث اللي نشوف الفعالية اللي كانت موجودة حواليك. أخ بسلان شكرا جزيلا لك، وإلى أن نلتقي في المرات القادمة. قبل ما يغادر دكتور اسمح لي، لأنه بصراحة أخونا بسلان شكرا جزيلا على الإضافات المهمة جدا اللي حضرتك تفضلت فيها، وكمان مرة شكرا لظهورك معنا، وإن شاء الله التوفيق حليفكم دائما وابدا. كل الشكر كابتن، وكل الشكر دكتور، وجهود مباركة صراحة لنار تي في. يعني أنا متابع لكافة حلقات نار تي في عبر السوشيال ميديا، وأتمنى لكم التوفيق. وأتطلع صراحة، لأنني ابن الأردن وتربيت في نادي الجيل والجمعية والنادي الأهلي، أتطلع لأن أشارك في ندوات أخرى إن شاء الله نطرح فيها مواضيع أخرى، وتحديدا فيما يتعلق بتوحيد المفاهيم أيضا بين دول المهجر، بين تركيا وسوريا والأردن والدول الأوروبية أيضا ممكن، بالإضافة إلى الوطن الأم طبعا دائما وأبدا. وشكرا جزيلا على هذه الاستضافة، وأعتذر منكم ومن من المشاهدين بأنني في موقع ممكن فيه شوية ضجيج، وكان كلامي ممكن غير مرتب بسياق معين. لا الصوت كان واضح، احنا ما حسينا بالضجيج بسلام. اوكي، كل الشكر دكتور، يعطيك العافية. وإن شاء الله يعني بالنهاية ربنا يحفظ الأمة الشركسية، كافة الأمم وكافة الشعوب، وإن شاء الله دائما رسالتنا هي رسالة سلام، كانت كذلك قبل 150 عام وما تزال اليوم، وستبقى إن شاء الله رسالة سلام. مشكور. لحظة صمت. بسلان أخذ الدكتور معه. لا أنا صوتي مسموع كابتن صوتي مسموع. صوتك مسموع بس صورتك راحت. ألو. مسموع. طيب خليني أنا أسألك سؤال. أنا في عندي صار مشكلة بالتلفون، فبالتالي السؤال
جميل. أهلا وسهلا فيكم مرة ثانية، وآسف على الخلل الفني اللي صار. الصوت واصل تمام بالنسبة لكم؟ تمام كله تمام. وبطلنا نتحمل أغاني من هذا النوع دكتور بصراحة يعني. والله شو بدنا نساوي يعني بالنهاية حال الأمم زي هيك، يعني مرات بيفرحوا مرات في حزن، فإحنا بدنا نحاول إنه يعني مجتمعنا الشركسي كمان تكون أيامه الجميلة والسعيدة أكثر وأكثر، ولكن الحزن من طبيعة البشرية، وأحيانا واجب علينا أن نكون كمان مشاركين. أستاذ نهاد تفضل. أنا كنت سألك سؤال عن المستقبل، عن كيف بدنا نتطلع على المستقبل. تفضل. والله شوف دكتور، كنت أنا عم بقول إنه النظر إلى القضية بزاوية إيجابية كثير مهم. يعني مهما كانت الأحزان كبيرة ومهما كانت المصائب كبيرة، علينا أن لا نفقد الأمل أبدا. علينا أن نسعى دائما لدفع القضية للأمام. وأخونا بسلان من تركيا اللي تكلم أشار بوضوح لمنهجيات الوصول إلى الوطن الأم إلى آخره، وهذه شيء مهم جدا. طبعا الذكرى الحزينة لازم تدفعنا على أنه نحاول نرفع الظلم اللي حصل على الأمة الشركسية من قبل روسيا القيصرية. علينا أن نطالب الاتحاد الروسي مثل ما حكى بالضبط أخونا بسلان، نطالب الاتحاد الروسي بالاعتراف بالإبادة الجماعية والتهجير، والطريق إلى موسكو أقصر الطرق للوصول إلى الكوكب، إلى الوطن الأم، أقصر الطرق. لا اعترافات دول كبرى ولا اعترافات دول صغرى تساهم كما سيساهم الوصول إلى القفقاز من خلال موسكو مباشرة. أنا هذه وجهة نظري. وعلينا كجمعيات وكأحزاب وكأندية وكمجتمع شركسي بشكل عام. واليوم التكنولوجيا دكتور له وجهين، وجه سلبي وجه إيجابي. في الوجه الإيجابي التكنولوجيا أوصلت الناس مع بعض بصورة رهيبة جدا وبسرعة فائقة جدا. الناس صار عندها قدرة على التواصل، لكن الخطاب التواصل هو المشكلة، مش المشكلة في التكنولوجيا. فأنا أعتقد أنه كجمعيات وكفئات مجتمعية وكأندية وكمنظمات رسمية أو غير رسمية، علينا أن نبتعد عن خطاب الإلغاء والإقصاء والتخوين والتصغير والتحقير. يعني هذه الأشياء بصراحة لازم نبتعد عنها كليا، وننظر لبعض نظرة الأخوة والمصلحة المشتركة، أهم من أنه ما ننظر لبعض نظرة عدائية. نحن عم نواجه ضياع للحقوق، عم نواجه لإبادة حصلت وما فيها اعتراف من أي دولة. يعني اللي حصل اليوم في تركيا وهذا التجمع اللي حضروا من 8 إلى 10,000 للأسف ونتيجة الظروف الراهنة. يعني أنا دائما بحاول إيجد يعني مبرر أو مخرج. يعني الأخبار الواردة من نالتشيك أنه ونظرا للظروف يوم الحداد كان مش زي كل مرة. يعني أنا ما عنديش تفاصيل كتير، لكن يبدو أنه كان في تأثير على الحرب الروسية الأوكرانية على يوم الحزن، وكان في قيود جديدة على يوم الحزن أعتقد. وبالوقت اللي نحن في الجمعية الشركسية المركز الآن في عمان في تجمع، في كلمات زي العادة، وفي تركيا وفي أوروبا، الكل في يوم الحزن هذا لازم يحفزنا أنه نعمل سوية ويدا بيد في سبيل القضية. وعلينا أن نبتعد عن كل ما يفرق. علينا أن نبتعد عن كل ما يفرق بين الشركس ما زالوا أحياء. 158 سنة
ما زال واحد مثلي بيحكي شركسي، واحد مثلك بيفهم شركسي، واحد بيحكي أحسن من الثاني، لكن هذا أجدادنا وآبائنا نقلوا لنا العادات والتقاليد الشركسية اللي هي الخابزة، ونقلوا لنا اللغة. علينا دكتور، علينا حماية اللغة. اللغة وعاء الفكر، اللغة وعاء الفكر، بدون لغة لا فكر. وبالتالي أنا أعتقد أنه تكثيف استخدام اللغة، يعني اليوم نحن أخونا سمير من سوريا حكى بالشركسي، وأنا لو تفتحوا لي المجال بقدر أحكي بالشركسي، لكن نتيجة الظروف عم نحكي بالعربي وكل الكلام بالعربي. وسبحان الله عربيتي طبعا أحسن وأفضل من شركسيتي بكثير بنفس الوقت يعني، فللأسف. لكن اللغة اللي حافظنا عليها 158 سنة بنقدر نحافظ عليها أكثر، بنقدر نفعلها أكثر، ونحاول نحميها من الانقراض، لأنه نحن ساكنين في بيئات مختلفة، ساكنين مع ناس أكثر منا عدديا. وأنا كان في عندي محاضرة مرة في المؤتمر الشركسي الأول العالمي الأول، تكلمت فيه عن أثر الرياضة في التعايش مع الآخرين، مش الاندماج ولا الانحلال، القدرة على التعايش، أثر الرياضة. فلقيت أنه الرياضة أسهل بكثير من المدرسة، وأسهل بكثير من التعليم للانخراط والاندماج في المجتمعات، وليس الانحلال من المجتمعات. فاللغة مهم، في كل ما أمكن نتكلم شركسي، في كل مكان، في الجمعيات، في الأندية، في المؤسسات الشركسية، نحاول أنه نفعل اللغة الشركسية أكثر. أشكرك. اي والله. يسلم أستاذ كابتن نهاد على هالكلمات هاي الجميلة. أستاذ بشار، وأنت بنطلع عليك دائما ممثل الشباب في هذا اللقاء، وإحنا دائما نحرص على إنه يكون في رسائل للشباب دمجهم أكثر بهاي النشاطات، بهاي الفعاليات، وإنه يكون صوتهم مسموع. إيش بتنصح أستاذ بشار الشباب اللي من جيلك واللي من أصغر بأنهم يعملوا مشان يكونوا مشاركين فعالين ضمن الفعاليات القومية في المجتمع الشركسي؟ تفضل أستاذ بشار. أستاذ إذا بتسمح لي شوي بدي أغير مسار، لأنه أكيد ما ضل وقت أجاوب على سؤال اللي بعده، صح؟ خذ راحتك، احكي اللي بدك إياه. لا تستبق الأحداث، لا تستبق الأحداث، يمكن ضل بكرة الصبح يعني. لا احنا قاعدين معك بشار، قاعدين. معناته احتياطا خليني أروح على الأهم بالنسبة إلي. خلاص خذ راحتك، خذ راحتك. اللي بدي أحكي. شكرا. بالنسبة طبعا كل سنة بيصير في نقاشات، سواء على التسمية، سواء بس في موضوع الموقف السلبي، الموقف الإيجابي، الموقف، وطبعا الكل بيتفق إنه الموضوع أكبر من هيك، بس كيف نعرف كيف نتعامل مع حدث بهاي المأساوية وبهذا القبح وتأثير على مدى أجيال. الأدقة دائما بيقولوا لما يعني اسأل، استشير، وإذا ما لقيت اشرح طاقيتك واسألها. أنا طاقية ما عندي، بس عندي تاريخ وعندي موروث وعندي هذا، خلينا نسأله بلكي يجاوب. إذا بتسمحوا لي بدي أقرأ لكم فقرة قصيرة من كتاب بساكمة اللي هو عمل إثنوغرافي كثير مهم. جندرة ماريات كتبت مؤلفة الكتاب، راحت على شركة تركية ووثقت منهم عادات وتقاليد وهذا. وبرضه إشي ما شفته أنا بعمل تاني ويا ريت يتكرر، قسم توثيق إثنوغرافي للتاريخ الشعبي بالتحديد كيف طلعوا من القفقاز. يعني اللي بده يرجع للفقرة هاي بده يشوف النص الأصلي يرجع للكتاب بساكمة، موجود على الجروبات الشركسية اللي فيها كتب الPDF زي المكتبة الشركسية أو كتب شركسية. بيقدر يروح على قسم قفقاز زريج إجغكر ويشوف في شهادات
في شهادات اللي هي منقولة عن المهجرين لأولادهم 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 لأولادهم، وترجمت لكم واحدة خلوني أقرأها على السريع، لأنه النقاش بهاي المواضيع مرات بيصير مجرد، ولما احنا عم نحكي موضوع زي بهذا الحجم صعب أصلا العقل يتخيله بدون تجريد لما يصير على هذا النطاق الواسع. يعني احنا عم نحكي عن أمة كاملة، فخلونا نضل ننزل بالصورة لنوصل لعيلة معينة، لعيلة واحدة راوي هاي الشهادة هاي. كتسرقة سامي اللي هي الرواية رقم 5 في القسم اللي حكينا عنه. أخرجوا جدتي لأمي من القفقاس وعمرها 3 سنين، كانت ابنة عائلة براوقة. في ذلك الزمن بقرية من قرى القفقاس وقف رجل على المأذنة وصاح بنا ألا نلتفت لزرع أو علف، وأن ننجو بأنفسنا فالروس قادمون. حمل كل ما يقدر على حمله متجها صوب الساحل. كان عند عائلة جدنا عربة ثيران، وضعوا عليها إناء يحوي السمن المغلي وانطلقوا في طريقهم. وعندما غرزت، يعني ما عرفت الكلمة، غرزت في الوحل، ألقوا بذلك الإناء خارجا. كان في تلك الأرجاء محاربون يافعون قاموا بأكل الخبز اليابس مغمسينه في إناء السمن. انتظروا بجانب البحر طويلا، مش المحاربين هسه كلهم انتظروا بجانب البحر طويلا، ومات الكثير من الناس، ومن يموت يرمى في البحر، ومن يموت في المراكب يخبأ ويقولون أنه نائم لكي لا يلقى. وصلوا قرية استقبلوا فيها بطيبة، إلى أن الجراد ضربها تاركا إياها في حالة ترثى. فخرجوا مجددا إلى القرية التي توفيت فيها جدة أمي وكان لها 3 أطفال، وفي ذلك الزمن توفيت ابنة جدتي وكان لها أطفال أيضا. عندما أبلغوا الأقارب المجتمعين اكتشفوا أن الفتاة الصغيرة التي أحضروها معهم من مكان الوفاة يعني قد اختفت. بحثوا عنها طويلا إلى أن يئسوا من أن تكون قد نجت من ذئب قد يكون أكلها في الغابة، واضطروا إلى إيقاف البحث لإتمام أمر جنازة الأم. عند ذهابهم لتغسيل الجثمان ورفعهم الغطاء عنه، تفاجؤوا بالفتاة الصغيرة منكبة على جثة أمها وهي نائمة. طبعا الفتاة الصغيرة هاي اللي بيحكي عنها اللي راحت نامت على جثة أمها هي جدته أظن، أو يعني هو من ذريتها، وهو بروي القصة هاي. طبعا موضوع زي هيك مهم نشوف روايات التاريخ الشعبي. في فرق مهم بينه وبين التاريخ الأكاديمي. الاثنين لا يمكن الاستغناء عنهم في بناء سردية قومية، لا يمكن. بالتاريخ الأكاديمي راح تلاقي شهادات الأجانب فينا. بالتاريخ الشعبي راح تسمع الصوت الشركسي. بالتاريخ الشعبي مش بالضرورة إنه يكون مش بالضرورة كونه إحنا أبناء ثقافة شفوية لحد ما فتنا يعني 1920 هيك بنقدر نحكي اللي فتنا عن جد كثقافة كتابية لما صار عندنا أدب مكتوب وشعر مكتوب ومسرح إلى آخره. فكونه إحنا جايين من ثقافة شفوية، نعم التاريخ الشعبي مش موثق، ما بدقق على الأرقام، على السنين، على الهاد، إلى أنك بتسمع الصوت الشركسي، اللسان الشركسي، القصة الشركسية زي ما صارت باللغة الشركسية، زي ما هم سمعوها، زي ما هم حسوا فيها، زي ما هم، بغض النظر عن التغيرات اللي صارت فيها. بدنا لازم نرجع خلينا نحكي وجهة النظر الشركسية للأمور، نوازن فيها نظرة الأجانب اللي بنحتاجها، لأنه هم كانوا أهل التدوين والتوثيق مش إحنا، فبنحتاجهم ببناء هاي السردية. بس خلونا نرجع على الصوت الشركسي، وما نقدر نرجع على الصوت الشركسي بدون اللغة الشركسية. صحيح، يعني الشعب اللي ما بكتب تاريخه بإيده بيضيع، وبالتالي صحيح إنه إحنا بنسمع من الناس شو كتبوا عنا، ولكن يمكن آن الأوان إنه الشركس يكتبوا تاريخهم بإيدهم، وهذا فعلا يعني من مهام الشباب. يعني إحنا لازم يعني نعمل حلقات خاصة في هذا الموضوع، موضوع التاريخ وموضوع الكلام اللي بيوثق تاريخنا من أول. يعني بشار، أنا بعتذر لأني دخلت هيك وقاطعتك،
بس لانه فعليا في ناس كمان عم بيستنوا واحنا تاخرنا عليهم. بس طبعا بنوعدك، ويعني احنا بنحب ان نسمعك بكامل التفاصيل، لانه عندك تفاصيل جدا جميله ولازم نسمعها. مشان هيك يعني انا اللقاء معاكم بحب تكون خاتمته من الاستاذ نهاد ومن حضرتك حول نصائح بشكل سريع. شو بدنا نحكي للناس مشان المستقبل، الشباب مجتمعنا، شو بدنا ننصحهم مشان ننطلق نحو مستقبل افضل؟ تفضل استاذ نهاد. والله شوف دكتور، المستقبل ايجابي باذن الله، يكون ايجابي. وطالما عندنا شباب مثل بشار ومثل بسلان وامثالهم، دائما تكون شمس الشركس مشرقه باذن الله وما في لها غياب ابدا. بالنسبه للوضع اللي نحن فيه، نحن في وضع كارثي جدا، يعني حتى نحلل الوضع الحالي تبعنا وننطلق منه للمستقبل فلازم يكون التحليل سليم وموضوعي. فالتحليل السليم والموضوعي بيقول انه الشركس ذاهبون باتجاه الانقراض او باتجاه الانحلال في المجتمعات اللي عايشين فيها، لانه المجتمعات اللي عايشين فيها اكبر عدديا، والتعامل مع اللغه مع الاخرين بحاجه الى لغتهم. فنحن نكون او لا نكون، وبالتالي الاهتمام في اللغه في غايه الاهميه، في غايه الاهميه. بدك توثق باللغه، توثق باللغه الام. بدك تحكي تاريخ باللغه الام، وبيكون اصدق، بيكون وصولها برضه افضل واسهل. فنكون او لا نكون بحاجه الى تكاتف وتآلف وتضامن كل الاتجاهات بغض النظر عن يسارها او يمينها، شمالها جنوبها، مش مشكله. طبعا بالتعبير السياسي يمين شمال يمين يسار في له خلفيه، لكن مع ذلك يجب ان نتفق على على الحدود الدنيا يلي بتفيدنا وبتخدمنا كقضيه شركسيه، ان كان في الاعتراف بالاباده والتهجير، او ان كان في الوصول الى حقوقنا، في رفع الظلم عن الشركس فيما حصل في التاريخ السابق. فنحن لازم نواجه الضياع يلي نحن موجودين فيه، ونطلع لحالة متقدمة أكثر، على الأقل في الاتحاد والاتفاق على الحدود الدنيا لمواجهة. لا، نحن ما في بلد في العالم يوافق أنه يعطيك أرض تعمل عليها دولة شركسية، مستحيل. الوطن الأم موجود، لكن الوصول إلى الوطن الأم في الطرق المختلفة. الكل يصل، راح نصل نحن من اليسار وهم يصلوا من اليمين، ناس تصل من الجنوب. المهم انه نصل على الوطن الام اللي هو نحن وطننا وموجود. واستاذ روزي حكى عن قيادات شابه، وانا بأيد ما حكى 100% الاستاذ روزي، لانه نحن بحاجه لقيادات شابه وبحاجه لشباب اكثر، وبحاجه الشباب لدعم اكثر من اللي تقدموا بالعمر شوي اكثر. فنحن معكم كقناة نارت، كمجتمع شركسي ضيق، إن كان في الأردن، إن كان في سوريا، وإن كان في أوروبا. اليوم للأسف زي ما في البداية أنا نوهت على خروجنا من التهجير الأساسي، من التهجير أو النزوح من الجولان إلى دمشق. واليوم بعد 2010 للأسف الأحداث اللي صارت في سوريا اضطرت عدد كبير من الشراكسة للهجرة مرة أخرى والالتجاء إلى أوروبا، إلى أمريكا، إلى كندا. وهدول بلشوا يشكلوا بؤر مفيدة تنادي بالتحرير، تنادي في الاتفاق، تنادي في التضامن، تنادي في أي شيء كان. لازم بس نجتمع ونتفق على الحد الأدنى اللي هو حقوقنا في العودة إلى الوطن الأم. تسلم أستاذ نهاد. أخ بشار، بشكل مختصر، إيش بتنصح شباب اللي من أجيالك واللي أصغر منك؟ بشكل سريع أنا بنصح الشباب إنه ابعد عن الأماكن اللي فيها استقطاب.
حتى لو بتشوف العقلاء في بهذا المكان هم واقفين على ارضيه صلبه قبل ما يفوت هذا المعترك. فدير بالك، اهم شيء بالشاب حماسه ونشاطه، دير بالك تنحرق من البدايه. راقب توقعاتك على الورق. احنا مش سلبيين، بس على الورق اللغه ضايعه والتشتت ماشي، والهذا على الورق الامور مش مطمئنه. فراقب توقعاتك عشان ما تنحرق على المدى الطويل. شوف شو صار، تعلم من اسال عن التجارب الاكبر منك. بس سريعا بالنسبه للي باعمار، بالنسبه للاشخاص اللي من مواليد سبعينات ستينات وطالع، في شغله صغيره بدي احكي لهم اياها، لانه عندهم تصور خطا اكتشفت عن اللغه. يعني في كثير منهم، كلهم يعني اي حدا من ولد سبعينات واعلى هو بطبيعه الحال بيحكي احسن منا. اللي بيجينا، اللي بيعرف يحكي بيجينا كلهم بدون استثناء بيحكوا بفصاحه، بهذا احسن. الغريب انه في جزء كبير من الجيل الاكبر مثقف وبقرا بالعربي وبالانجليزي وبقرا بالهذا، ومرات بكتب، ممكن ينفعل ويكتب انفعالاته شعريا او ادبيا او هذا. اللي بدي احكيه للفئه هاي اللي انولدوا بيعرفوا يحكوا شركسي، والله انه اللغه الشركسيه والادب الشركسي كله والابجديه نفسها، كل الاشياء اللي بتبين صعبه وانها بعيده ولا يمكن الوصول لها، هاي كلها زي سراب. اذا ناس من الجيل الاصغر بيقدر يتعلم يقرا روايه او مسرح او شعر، معناته اللي انولد من السبعينات وفوق بيقدر يعمل نفس الشيء. وبلكي يا جماعه الخير اللي فلت مثلا منه ابنه ما قدر يعلمه وندم بناء على تصورات قديمه كانت او هذا، بلكي يقدر ينقذ حفيده مثلا. وبهاي الحاله بتصفي يعني الانقاذ بيجي من فوق، من الاكبر منا، هم اللي يرجعوا يعطونا امل. احنا دائما نحكي الامل بالشباب، بس لسه في دور كبير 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 وثري بيقدروا الكبار اللي يقدموه. الكبار يعني طبعا كبار، بس احكي اكبر مني وكبار بمعنى لما نحكي كبارنا، يعني دوركم ما انتهى. رجاء لا تفكروا انه دوركم انتهى، رجاء لا تفكروا انه بسبب تغير الظروف والتكنولوجيا وهذا انه يعني ما خلص ما هو التكنولوجيا يمكن صارت بتفيد اكثر من ما انها تضر. يعني هالايام هي مساعده على الكلام اللي انت بتحكيه. استاذي، كل اللي بيستعملوا تكنولوجيا عشان يترجموا مثلا نصوص شركسيه وهذا، على الاقل في الجزء الناطق بالعربيه من شعبنا، يعني من كبارنا. مثلا الاستاذ مروان شتاو كل صفحته عباره عن كنوز، يعني وهو هي ملك التكنولوجيا الحمد لله. يعني كبارنا دورهم اساسي جوهري، ما يكون في تصور غير هيك. الشباب تمام. بشار دكتور يعني دكتور بدي احكي جمله واحده بس. انا تفضل. جمله واحده اخذها عن الدكتور امجد جموخه الله يرحمه، يلي قال: نحن نوزن ولا نعد. جميل جدا. يعني انا مبسوط لانه في عندنا شباب زي بشار عندهم اشياء كثير بدهم يحكوها، ولكن مع الاسف الوقت تبعنا ضيق وفي عندنا مجال واسع انه نحكي، ولكن لا شك بانه هذا بيعطينا مجال انه مزيد ومزيد من اللقاء احنا بحاجه لها. كابتن نهاد صوقار جزيل الشكر، اخ بشار لبزو كل الشكر لكم، وان شاء الله بدايه لقاءات جميله من اليوم وطالع. في معانا كمان الاستاذ مؤيد حلاو اللي هو احنا يعني مدير قناه نارت الشركسيه في سوريا. دائما الشخص اللي واقف مع قناه نارت الشركسيه في كل المواقف. بيسعدنا انه نتلقى منه فيديو بيحكي عن هذه المناسبه. في اثناء عرض هذا الفيديو ان شاء الله بنلتقي في المجموعه الثالثه اللي بدها تحكي في مناسبه احياء ذكرى التهجير الشركسي. كل الشكر للكابتن نهاد صوقار، وكل الشكر للاخ
بشار لبزو والأستاذ بسلان جلوقة على مرافقتهم معنا بالجزء الثاني من لقائنا حول ذكرى التهجير. مشكور. شكرا لكم، شرفنا. شو مغفشوا وإتلسقوز نيبا فدا مافم رون غوش مازم يطوش رزرم تي أدغما ياش حقريق وغمرة ياكا كسرقاب غنا غمرة كبسو شاغت شاغمرة إتلسي الصفة ديز زواق ويتغ بيخو وشحغ بيخو قداغ بيخم كاتقواغ سبر فريقو قوما أدقى قبش حيب غتت سبر فريقو أدقى كراتقواغ زبازر زي عشغك راتق وحغك تدرى قرارغي أدقى يسخوة سيريا مي أوروبا مي أمريكا مي يردان مي تد جزب غازة مي أدقى شبغتت أكر فخوقي جغب أسأك جسوة من أقوي وقزارو خحغة جقم وقزارو خحغة قالر ويبلم مش فديزم وزدسغر قو بغنو قيججنر أسأك جسوة من أقوي سنة بزر سكاب شرم جاء مما فوتق زرق شاعرر وين أقوي عارق ودنجا بميق ساوان شدن فوي غاسة شقي شمغاو شق شمغاب سكتي سياغي إزغاج نصفايب مما فريد شكوة تسق سوسون ويبززاقوة دونايم تيت ملتر يبزرقية قاد جنبها مجرى بزوم شو خابزة بصوتم خابزة بصومة مما فريش بشغو بشنب خابزة مقي خمت مخنك شائي قوي غاوتب مخني ويغشتب مما فريش بشغو بشنب خابزة مقي خمت مخنك شائي قوي غاوتب مخني ويغشتب ار يغوجاجكو سا يا نحس دغجي قاس ورب يا نحس غنا فغاجي قاس ورب يا نحس ازجي قاس ورب اتغنى برو وينطق يبغى بشجا ويكوشرت يبغى بشجا مكشا اتم يبغى بشجرة ويأتغاغ يقرب مما فم فتقابز ويبزرا ويخابزرا ويبزرا ويخابزرا بصرب مما فم شخوة تشتو بصد تقين مقاس أورر بمزر يعقي وتسسه أو شتمي وجراسة أرر هرس تدجاءات كوشر يتقوى حوامي قد بجمي قد ببلاغمي نه بجش أشب تحمقواجه ومكشا أتلو قجاء كما تجري بلاغ خوا تمتلاغو تغاري تلاغو تخوخ
أريد أقول تمسات غميت قاشاغ دا تمسات غميزات غاشاغ أرس تحرق شو سغات لقويا مارج نيبا فدا ماف أدقى مقين بوقاتي حاغ شم غبشة منحش شلو غالو قتي حاغما قتلات غاتا منحش كوا بزويا مشرمي فمي بزويا مشرم جرا ياتو أنفاي تمي نمي وناغمي نشمي تشمي شو زبمو مشلو على مي أزواش أي قدزاغو بزاري أزواج بزاري أزواج أما ياش حباجين يش كما قواتا ناس أزوقنا غما نبا يزغجن بوتت نيوش بوتب تاتي لغما يادونا إذا خوش جرا أتقاب زلقواغا شلقو مصر نبا نحج نيوش نحي الآن شو بساو الآن بساو نغاق شويت شو بساو شو تخاجو تحمس فيها تحرازة قصفخ شو قصة شو مغابخ تحمس فيها بساو اي والله وبسو دينا خش مؤيد. بيسعدنا بالجزء الثالث من لقائنا انه نلتقي مع الاستاذ محمد أزوقة، وهو كاتب ومؤلف لكتاب القضية الشركسية، وأيضا هو نائب رئيس المجلس العشائري الشركسي الأردني، والأستاذ حميد أبزاخ وهو النشيط في المجتمع الشركسي والمعروف بنشاطاته المتعددة. أيضا الأستاذ حميد هو الأمين العام بالنادي الأهلي حاليا. وبيسعدنا كمان نلتقي مع السيد سري شواش باللجنة الثقافية بنادي جيل الجديد، وهو من الشباب أيضا المعروفين بنشاطاتهم وباهتماماتهم القومية. كما اعتدنا دائما أنه الأكبر عمرا هو اللي احنا بنسأله في البداية. والأستاذ محمد أزوقة بدنا نبلش معك، ولكن بدنا نبلش على طول بسؤال. بما أنك مهتم بالقضية الشركسية وأنت أحد السياسيين المخضرمين معروفين بالأردن بالمجتمع الشركسي، أحد الأشخاص الحزبيين، وبالتالي لك علاقة بالأنشطة اللي موجودة بالأردن سياسيا. مشان هيك أنا يعني بعتقد عندك إلمام واسع فيما يتعلق بوضعنا كشركس بالأردن من الناحية السياسية، من ناحية القوة والنفوذ السياسي، وبنفس الوقت مسيرتنا كمجتمع شركسي ونضال مجتمعنا الشركسي في الأوساط اللي عاشوا فيها خارج الوطن الأم. كيف كانت مسيرتنا؟ ما هي الأنشطة؟ أو بشكل عام كيف يعني بتحكم على الأنشطة اللي قاموا فيها والفعاليات اللي قاموا فيها الشركس في الشتات؟ أزوقة تفضل. شكرا لهذه الفرصة، لإتاحة هذه الفرصة، ويعطيكم العافية. برنامج شيق جدا. في الواقع من خبرتي في السياسة زي ما تفضلت، الآن الأردن بمر بتطورات سياسية مهمة جدا في الحياة الحزبية الأردنية، وفي موضوع قانون الانتخاب صدر قانون جديد، وبالنسبة لموضوع الأحزاب صار من الضروري على جميع الفئات أنها تشترك في الأحزاب وتنشط في هذا الموضوع، لأنه عن طريق الأحزاب سيتم ترشيح نوابنا في المجلس النيابي القادم، وسوف يتم إلغاء الكوتا الشركسية. المقاعد الثلاثة سيلغى مقعد في الدورة القادمة، ومقعد ثاني في الدورة اللي تليها، والمقعد الثالث سيلغى في الدورة الثالثة. ما يعني
أن الشراكسة سيصبحوا ملزمين للانخراط في الأحزاب السياسية القائمة بأعداد كبيرة حتى يستطيعوا أن يقدموا مرشحيهم من خلال الأحزاب لدخول البرلمان، ومن البرلمان لتعيين الحكومات وإعطائها الثقة وممارسة الحياة الديمقراطية بشكل كامل. هذا من ناحية الوضع السياسي في الأردن. أما بالنسبة لقضيتنا، فإحنا في الحقيقة في موضوع القضية الشركسية صرنا نلاحظ إنه الوعي السياسي لدى شبابنا وشاباتنا عم يتنامى بشكل مرضي جدا جدا. ربما ساهمت في هذا الوعي وسائل التواصل الاجتماعي الحديثة، وطبعا تنامي التعليم والثقافة لدى بناتنا وشبابنا. لكن الذي ينقص في الحقيقة ويجب أن نبدأ العمل عليه هو مأسسة هذا العمل وتنظيمه بشكل أنه نصير نحن نشكل خطاب سياسي نتوجه فيه للفيدرالية الروسية، ونبدأ بالمطالبة بحقوقنا اللي أهمها حق العودة اللي تضمنه كل القوانين في الدنيا والذي لا يسقط بالتقادم على الإطلاق. بعد هذا طبعا حتى نحضر هذا الموضوع أنا حكيت في كتابي القضية الشركسية وقدمته في هذه القناة الغراء نارت على 30 حلقة، إنه يفترض فينا كشراكسة أن نحضر ملف متكامل من الناحية القانونية والاقتصادية والجغرافية والحقوقية وحقوق الإنسان، ونقدمه للفيدرالية الروسية بحيث أنه نبدأ النقاش معهم في موضوع عودة الشراكسة إلى القفقاز واسترداد حقوقهم المسلوبة والتعويض عليهم بطريقة علمية، بطريقة منصفة، بطريقة عادلة، لأنه رغم أنه إحنا سعداء بوجودنا في الأردن، ولكن وحتى في سوريا وفي تركيا وفي كل دول الشتات الشراكسة مكرمون حقيقة، ولكن هذا لا يعني أنه هم ما لهم حقوق في شركيسيا وفي بلاد القفقاز. شكرا أستاذ محمد أزوقة. أستاذ حميد أبزاش، يعني أنا حاب أسألك على موضوع ذكرى 21/5. يعني ماذا تعني لنا هذه الذكرى؟ وشو هي الرسالة اللي احنا بدنا نوصلها من خلال هذا اليوم؟ يعني لا شك بأنه احنا من أكثر من 30 سنة ونحيي هذه الذكرى، لا شك بأنه في إلها رسالة. لمين بدنا نوجه الرسالة تبعتنا؟ إيش الرسالة؟ شو بدنا نحكي فيها؟ شو يفترض إنه المقصود بهاي الرسالة اللي إحنا بنوجهها من خلال هذا اليوم اللي عم نحييه؟ تفضل أستاذ حميد. تمام، الله يمسيكم بالخير. يعني شو بعني لنا 21/5؟ طبعا كلنا بنعرف في عندنا مناسبات وأيام شركسية كثيرة، زي يوم العلم، زي يوم اللغة، يوم الزي الشركسي، يوم العائدين. لكن 21/5 هو يوم كل الأيام. يعني 21/5 هو وجودنا، 21/5 هو مدرسة الأمير حمزة، 21/5 هو النادي الأهلي ونادي الجيل والأكاديمية، 21/5 هو جمعية أنقرة وجمعية نالتشيك وجمعية كفر كما وجمعية الريحانية. 21/5 هو الاحترام والتقدير لتضحيات الشهداء واللي ماتوا عشان احنا نعيش. احنا كنا محظوظين بأن الجزء اللي عاش من الشعب الشركسي اللي تهجر واللي اغتصب واللي تاجر فيه، احنا كنا أحفاد اللي عاشوا. 21/5 هو اللي كل سنة لازم يذكرنا ونذكر أولادنا إنه هو اليوم اللي منكرم فيه هاي التضحيات، منكرم فيه وطننا، منكرم فيه
حالنا، بنكرم فيه أجدادنا بأنه نتذكر هذا اليوم ونبني عليه مستقبلنا، ما نقعد نندب حالنا وندب حظنا. لكنه يمكن بقدر أقول لك دكتور، بالنسبة لي وبحاول أحكي للي حوالي وأعلم أولادي، هو أهم يوم قد يكون بالسنة عشان الأسباب اللي قلت لك إياها. هو يوم كل الأيام. شو الرسالة اللي ممكن نوجهها؟ يمكن أهم شيء نوجه الرسالة إلنا إحنا، أهم شيء نوجه الرسالة لشعبنا الشركسي اللي قد ما عم بقاوم ومنقاوم. الحمد لله بعد 158 لازلنا نذكر وفي صحوة كبيرة عند الشباب بمفهوم الوطن، حتى مش الوطن الأم، اللفظ الرومانسي للوطن، هو الوطن، هو الأم والأب والقبل والبعد، هو الوطن. الرسالة بنوجهها لنا إنه إحنا يا جماعة أصحاب قضية، ما تستحي من قضيتك. الناس بنشوف بدور يتبنى قضية، هذا بدافع عبد الدلفين وهذا بدافع. إحنا عندنا أشرف وأنبل قضية بالعالم، انتمي إلها، علمها للي حواليك، علمها لجارك، علمها لأمك، علمها لأخوك، علمها لأختك، ازرعها بابنك بكرة بزرعها باللي بعده. كيف بدنا نرجع لوطننا، وكيف بدنا نرجع حقوقنا، وكيف بدنا ناخذ حق العودة وإحنا ما بنتذكر كل هالحكي من خلال عدة نشاطات أهمها هو يوم 21/5. 21/5 هو يوم كل الأيام. شكرا باش مهندس حميد. أستاذ سري شواش، يعني أنا قبل ما أحكي معك، يعني أنا بحب أحكي على موضوع نادي الجيل واللجنة الثقافية. يعني أنا بعرف، حتى لو كثير من الناس ما بيعرف، ولكن أول حدث لفعاليات 21/5 انطلق من نادي الجيل بال89، ومن خلال اللجنة الثقافية اللي حضرتك أنت موجود فيها حاليا. هذا أنا بحكيه من باب التاريخ، يعني من 33 سنة بدأ النشاط في الأردن من خلال اللجنة الثقافية في نادي الجيل الجديد، واللي دائما كانت لجنة نشيطة. بدي أسألك أخ سري، طبعا إحنا شعب زينا زي بقية الشعوب العالم، أمة زي بقية أمم العالم، عندنا ثقافتنا، عندنا لغتنا، عندنا كافة الأمور اللي بتخلينا نكون شعب وأمة. كنا موجودين عايشين في وطننا، ولأسباب معينة تم تهجيرنا وإقصائنا عن هذا الوطن. فبرأيك، وأنت ناشط وأنت باحث في هذه الأمور، شو اللي خسره الشعب الشركسي أو الأمة الشركسية جراء هذا التهجير؟ تفضل أخ سري. أول شيء مساء الخير لكم جميعا ويعطيكم ألف عافية، وبرحب بالمستمعين جميعا في قناتنا قناة نارت الشركسية. شو يفتحاش أزج أخمجي سلام قواقع شو سكت. طبعا إحنا زي ما حكى أخونا حميد، يوم 21/5 هو أهم يوم. أنا في رأيي كمان أنا كشركسي هو أهم يوم شركسي بالنسبة لنا. هو اليوم اللي إحنا لازم يعني نتذكر شو صار مع أجدادنا. إحنا يعني قرأنا كتب تاريخ، مصادر، حاولنا نسأل الكبار إذا سمعوا من أبهاتهم وأجدادهم، بس أنا برأيي قد ما سمعنا وقد ما قرأنا ما راح نقدر نتصور الأهوال والمآسي اللي صارت. يعني شعبنا تدمر، خسر وطنه، 90% منه راح. يعني لما تحكي شعب كان شعب 90% منه راح، معناته الشعب اتدمر، راح بطل موجود. تهجرنا وصرنا موجودين في كل دول العالم. هذا أثر على وجودنا إحنا، بطل لنا ثقل ديموغرافي لا في القفقاز وفي المهاجر اللي تهجرنا إلها. بدايات القرى اللي إحنا تجمعنا فيها كان فيها ثقل ديموغرافي، بعدين مع الزمن أصبحنا أقلية حتى في دول المهاجر اللي إحنا فيها. هذا أثر سلبا على لغتنا الشركسية. لغتنا ممكن أنا يعني بقدر أحكي فيها كوني يعني درست، أعطيت دورات لغة شركسية، كوني بتحدث فيها. أنا شوي بموضوع اللغة الشركسية شوي عندي نظرة سلبية، وإن شاء الله أكون غلطان. يعني اللغة راح تضيع في غضون
يعني يمكن 10 سنين 15 سنة، والسبب إنه إحنا بطلنا نستخدمها. الله يطول بعمر كبارنا اللي بيحكوا فيها وهم بين بعض بيمارسوها، لكن للأسف ما انتقلت للجيل اللي أصغر لحتى جيلنا إحنا. فاللي صار إنه الموضوع إنه اللغة الشركسية بلشت تضيع، وأنا برأيي الشخصي إنه من عمان بلشت تضيع اللغة من مواليد 1930. في ناس من مواليد 1930 في عمان ما كانوا يحكوا شركسي، يمكن لأنه عمان صارت يعني تحولت من قرية شركسية صغيرة، بعدين كبرت وصارت مدينة عمان، وبعدين العاصمة، وصار فيها إخواننا من الشوان الفلسطينيين وأهلنا في الأردن. إذا رحنا للمدن الثانية وادي السير وناعور، أنا كنت بتصور إنه يكون مواليد الستينات مواليد السبعينات ممكن إنهم يكونوا بتحدثوا اللغة الشركسية، لكن أنا اكتشفت إنه في نسبة كبيرة من مواليد الستينات في وادي السير وفي ناعور ما بيحكوا لغة شركسية، وبالتالي هذا بيأثر كمان إنه جيل السبعينات النسبة اللي بيحكي فيها أقل، والثمانينات وهكذا. اللغة الشركسية اللي هي مش لغة بس إنه كلمات بنصفها ورا بعض نحكي فيها، هي طريقة تفكير بتعبر عن الشخصية. إحنا مرات بندور على تراجم، نترجم جملة لجملة كذا هيك، واحد بيطلع على الجملة بيصير بوقع في خطأ إنه بيترجمها ترجمة حرفية. الترجمة الحرفية ما بتعطي المعنى الصحيح للغة الشركسية. هذا اللي هو خلينا نحكي له الترجمة الاصطلاحية. إحنا عندنا عم بيضيع عندنا شوي شوي، وهذا يعني كتير مشكلة، يعني أنا شفتها في شغلي في مجال اللغة الشركسية. وإذا بدنا نقيس على اللغة الشركسية في القفقاز كمان، في ضياع للغة الشركسية في القفقاز وخصوصا في المدن الكبيرة، وهذا الضياع بلش فيه عندهم شوية لفظ الأحرف. عندنا مثلا زي ما نحكي أديكا، هاي صاروا يقولوا أديكا، صارت يمكن أقرب للروسية. يمكن هم شوي بالقفقاز بدهم 200 سنة أو 300 سنة ليوصلوا لمرحلة الضياع اللي وصلنا لها إحنا. لكن إذا ما تداركنا الأمور اللغة ضايعة، وبما أنه اللغة راح تروح راح تأثر على الكابزة، راح تأثر على هويتنا، ويعني إن شاء الله ما نوصل لهاي المأساة. ان شاء الله ما بنوصل، ان شاء الله ما بنوصل لسري، وبالعكس يعني بدها تضامن وبدها شغل، لانه المهمه صعبه. يعني يمكن هذا اللي عم بتحاول انك توصل لنا اياه، المهمه صعبه جدا، ولكن لا اعتقد انها مستحيله بهمه الشباب وبهمه الناس اللي عم بيبذلوا مجهود كبير بهذا الموضوع. استاذ أزوقة، يعني انا راح اركز على مواضيع لها علاقه بالفكر السياسي اللي انت حملته واشتغلت فيه طوال هاي الفتره. مشان هيك من خلال كمان كتابك للقضيه الشركسيه، لا شك بانه يمكن صار عندك مقارنه ما بين القضيه الشركسيه وقضايا شعوب ثانيه موجوده في المنطقه، زي القضيه الفلسطينيه او القضيه الكرديه او الارمنيه او الايرلنديه او الباسك. العديد من القضايا، قضايا الشعوب اللي لسبب او لاخر تعرضوا للتهميش، تعرضوا للاضطهاد، تعرضوا لظروف مختلفه. استاذ أزوقة، ما رأيك؟ أين تقع القضية الشركسية؟ هل هي كوبي عن أي قضية ثانية، ولا لها ظروفها الخاصة؟ وما أوجه التشابه والاختلافات في نظرك؟ تفضل. شكرا على السؤال، سؤال مهم جدا حقيقة. القضية الشركسية كمأساة شعب هجر عن أرضه عنوة وقتل من سكانه عدد كبير جدا، سواء في المعارك أو في التهجير القسري على الطريق بنتيجة الجوع والبرد والإصابة بالأمراض والتسفير في سفن قديمة. الحقيقة أنه يعني المأساة الشركسية تمتاز عن المآسي الأخرى بشدة قسوتها، لأنه مثلا دامت الحرب
الشركسية الروسية 101 سنة، وهذا طبعا يعني قرن وزيادة من النضال والقتال والحرب والتدمير بين إمبراطورية ذات إمكانيات غير يعني محدودة وبين قبائل صغيرة شركسية كانت تلتقي لتقرر مقاتلة العدو وبعدين ترجع لمصالحها. الآن إذا أردنا أن نجري مقارنة، فهناك تشابه مثلا بين القضية الشركسية والقضية الفلسطينية. تنيننا مبعدين عن وطننا، تنيننا مش مسموح نرجع لوطننا. هلا عم تطلع أصوات بتقول إنه إذا في شركسي بده يرجع للقفقاز ما في مشكلة، ولكن بده يوفي بشروط كأنما هو كونغولي أو فنزويلي جاي يسكن في روسيا، وهذا طبعا غير منصف للمهجر الشركسي. أيضا في تشابهات مع القضايا الأخرى، مثلا أرمينيا صارت فيها مذبحة واحدة في سنة 1915. الأرقام فيها بتختلف، لكن بعد فترة طويلة من النضال استطاعوا أنهم الآن يحصلوا على جمهورية مستقلة ذات سيادة واستعادوا حياتهم. اللي بدي أقوله أنه خلال هذا كله هناك، وأرجو أن يسامحني الكثير من النشطاء، هناك تقصير في العمل السياسي المنظم تجاه قضيتنا، قضية العودة إلى القفقاز. والسبب في ذلك أنه إحنا شعب خجول مؤدب، عندنا كبرياء، نخشى إذا عملنا بشكل مكشوف على قضيتنا أنه نسيء للدول المضيفة، مع أنه هذا الكلام غير وارد. لأنه مثلا في القضية الفلسطينية، الفلسطينيين في الأردن يشتغلون جهارا نهارا وعلى المكشوف يطالبون بالعودة، وحتى في كثير من الأحيان يطالبون بالقضاء على إسرائيل. ولم يحدث أبدا أنه النظام الأردني والدولة الأردنية وقفت ضدهم في هذا المكان. كذلك بالنسبة لسوريا، سوريا أيضا يخوض الشراكسة فيها الفلسطينيين يخوض الفلسطينيين فيها نضال شديد ضد الاحتلال الإسرائيلي، وما في إطلاقا أي معارضة من الشعب السوري، بالعكس هناك في دعم كبير جدا. نفس الشيء بينطبق على تركيا اللي هي المضيف الأكبر لأكبر عدد من الشراكسة في الدنيا، يعني أكثر من الشراكسة الموجودين في تركيا، أكثر من الشراكسة الموجودين اللي متبقين في الوطن الأم يمكن ب7-8 أضعاف. أيضا الآن عمال نسمع أنه صار في أكثر من 80 فرع للجمعية الخيرية الشركسية في مدن وقرى تركيا، وأنه صار يسمح بتسمية الأسماء الشركسية، وصار يسمح بالتحدث باللغة الشركسية. وهذا طبعا بالإضافة إلى وجود نواب وضباط كبار ومسؤولين في الإدارة التركية. كل هذا يعني أنه هناك في رضا عن المكون الشركسي في كل بلدان الشتات. لذلك إحنا كشراكسة، وهذا أنا بحكي من واقع خبرتي السياسية، عملت في حزب وحدوي أكثر من 20 سنة، ومن واقع خبرتي في هذا العمل السياسي يجب أن نبدأ بالعمل على عمل ملف مطالبة
يكون له قواعد أساسية مدروسة بالكامل من بداية من رسم الخرائط التفصيلية لشركيسيا حتى التعويض على كل من أخرج من دياره زورا وبهتانا بالقوة والقتل. فهذا الملف احنا بعد ما يتكامل لازم نقدمه للجهات المسؤولة في روسيا الفيدرالية ونبلش معهم مفاوضات على العودة إلى القفقاز بشروطنا وبمطالبنا. طبعا العمل السياسي لا يمكن أن يتوقف عند هذا الحد. إذا كان شعرنا بأنه في معارضة من الجانب الروسي بطريقة لا توفر لنا الحد الأدنى من مطالبنا، بإمكاننا نروح للأمم المتحدة، بإمكاننا نروح لمحكمة لاهاي الدولية، بإمكاننا نروح لبرلمانات الدول الديمقراطية المتعاطفة مع قضيتنا. ولكن يجب أن نحذر من الوقوع في فخ اللي بعض الدول اللي بتحاول تستغل قضية الشراكسة للإساءة إلى روسيا الفيدرالية. نحن في زياراتنا لروسيا الفيدرالية قال لنا المسؤولين الشراكسة هناك إنه إذا بتسيئوا للروس بنتقصوا من حقوقنا وبنتقصوا من ميزاتنا وبنتقصوا من كل ما نحصل عليه. فبالتالي احنا ليست لنا مصلحة في استعداء روسيا في هذه المرحلة ولا حتى مستقبلا، لأنه إذا أسأنا لهم زي ما عم بيعملوا بعض الناس مع الأسف لا راح يبطلوا يتعاونوا معنا الروس. فبالتالي الحفاظ على علاقات جيدة مع الفيدرالية الروسية أيضا هو نوع من الولاء للدول المضيفة الثلاثة اللي هي على علاقات جيدة مع روسيا الفيدرالية. فزي ما لاحظتم يعني العمل مش سهل وفي زوايا عديدة يجب الانتباه إليها، ولكن قبل كل شيء لازم نبدأ إحنا الشركة العمل على هذا الملف اللي بدنا نقدمه لروسيا الفيدرالية. شكرا أستاذ محمد أزوقة. حميد، يعني أنت لك باع طويل في العمل مع الشباب داخل المجتمع، وبالتالي على اطلاع على مسيرة الشباب وحركتهم ونشاطهم وفعالياتهم بشكل واسع، ومن المبادرين دائما في النشاطات الخيرية والنشاطات الاجتماعية. فما رأيك بالمسيرة الشركس خارج الوطن الأم اللي عاشوا فيها؟ هل هي مسيرة تدعو للتفاؤل؟ هل هي مسيرة إيجابية؟ هل قاموا بواجبهم أم هناك في بعض الأمور اللي لابد من تداركها؟ تفضل أخ حميد. تمام دكتور، أعتقد أنها مسيرة مشرفة بحكم خلطتي بالشباب وحتى بالشباب من سوريا من تركيا من كفر كما والريحانية. وين ما كنا الحمد لله سمعتنا كشعب ممتازة، لكن السؤال هو ممتازة لمين؟ ممتازة لسمعتنا شو عم نفيد فيها وطننا بالآخر أو قضيتنا؟ يعني أعتقد من المشاكل اللي بنمرق فيها، يمكن حكيت أنا وياك بهذا الموضوع، موضوع صراع الهوية. أنا أردني من أصول شركسية، أنا شركسي عايش بالأردن. أنا الواحد لما يحسم هويته مع حاله بدون ما يفرضها على غيره سواء كان هيك أو هيك، يمكن بريحه في توجهه سواء القومي أو حتى في حياته وفي نظرته للقضية والوطن. من الشغلات اللي ما بشوفها كويسة أنا من الشركس بالبلاد المهجر أو بلاد التهجير أو البلاد اللي استضافتنا زي ما قال عمو محمد أزوقة، الولاء الزائد عن حده لدرجة بتخليك يعني ايش احكي يعني تزهق هذا الولاء. يعني طريقة الولاء ليش بنبالغ بالولاء؟ ليش احنا سباقين دائما في التسقيف وفي الولاء؟
وما عندنا قضيه، وعندنا شغلات كمان نكون يعني إلنا ولاء عندها. ليش احنا دائما ولاءنا اعمى؟ ليش دائما ولاءنا حتى مجاني؟ واقدر اعدل لك في عده دول. بشكل عام مسيره الشركس في بلدان المهجر مسيره كويسه، اذا بتلاحظ شغله كويسه في الشعب الشركسي وين ما كان، في الاردن، في سوريا، في تركيا، بالاخر بغض النظر عن ارائه هو من ملتم على بعضه، وهو يعني قوه الدم وحنين الدم وصله الدم بتضلها غالبه على كثير اراء في كثير مواقف. يمكن رأيي نسبي، أو أكيد رأيي نسبي، بس بنصح كل واحد إذا بيحسن هويته مع حاله بيرتاح. أنت شركسي أولا وآخرا ولا أنت من أصول شركسية؟ بس والله دكتور. تسلم تسلم أخ حميد. أخ سري، احنا في عندنا من ليبيا السيد عادل الأبلاغو، عم بنحاول انه ندخله بس يبدو انه في مشكله. رقم تلفونه مش موجود، فاذا بسمعنا يا ريت يبعث لنا رقم تلفونه. الاخ عادل الأبلاغو عم بطلب انه يفوت، بس لازم يكون رقم تلفونه معنا. سري، ما رايك بعد 33 سنه من ارتباطنا ب فعاليه 21/5، هل استطعنا أن نقوم بما يجب أن نفعله؟ يعني هل إحنا وصلنا رسالتنا لمجتمعنا أو لخارج مجتمعنا، ولا إحنا عم نحكي من حالنا مع بعض قاعدين عم نحكي؟ هل سوقنا فكرة 21/5 بالطريقة السليمة؟ تفضل سليم. أنا أعتقد بداية أنه كانت إحياء هاي الفعالية كانت هي تقتصر على المجتمع الشركسي فقط. يعني أنا بحكي إذا بالنسبة أنا لي شخصيا، مثلا أصدقائي في أيام الجامعة أو حاليا في العمل، يعني أنا ما بحكي في أمور بتخص القضية الشركسية في أي شيء. يمكن أنا أخذت هذا القرار كونه الوسط اللي أنا كنت فيه، سواء في الجامعة أو في العمل، شفتهم هم يعني زملائي ما كانوا لهم الاطلاع الكويس لشعوب القفقاز وهيك، فأنا ما حبيتش أدخل معهم في جدليات، خصوصا إنه زي ما حكى أخونا حميد إنه في عندنا زي صراع هوية، وهم نفسهم بيسألون السؤال أنت أردني ولا أنت شركسي ولا أنت كيف؟ وأنا بضطر أدخل معهم في نقاش إنه أنا شركسي، علي واجب إني أحافظ على لغتي، أعرف تاريخي، أعرف دولي، دولة وطني، أبني جسور العلاقات مع أقربائي الشركس في العالم. وهذا ما بنفي مواطنتي، كوني أنا أردني عايش في الأردن، كوني مواطن أردني علي حقوق، إلي حقوق وعلي واجبات. فأنا مشان ما أدخل في هيك يعني نقاشات أنا كنت أشوفها غير ذات جدوى، يعني ما كنت أفتح مجال لأي حدا يعرف إحنا مثلا إنه عندنا هجرة أو عندنا فعالية حداد وهكذا. مع إنه كان في عدد من الزملاء نكون قاعدين مثلا صباحا مع فنجان القهوة يقولوا إنه أجيكوا على الأردن وكذا. لما أشوف اهتمام زي هيك أنا أنطلق أحكي في التاريخ وأحكي في سبب الهجرة وشو المآسي اللي تعرضنا لها، وشو إحنا إنه عم بنحاول نحافظ على حالنا وعلى لغتنا وعلى تاريخنا. مع تقدم التكنولوجيا وتقدم الزمن، يعني هاي الفعالية يمكن إحنا التكنولوجيا ساعدتنا إنه مناسبة يوم الحداد الشركسي 21/5 نشرها أو ساهم في انتشارها والعالم يعرفها وسائل التواصل الاجتماعي. وأنا بضرب مثال إنه نفس الشيء، مثال على شخصي أنا كمان، إنه زملائي بعثوا لي منشورات ومقالات مكتوبة عن يوم الحداد الشركسي، هم قرأوها على منصة الفيسبوك. طبعا أكيد اللي كتب بده يكون شركسي بالآخر مصدر المعلومة،
ممكن هو بيشتغل في مؤسسة ما، ممكن انها تكون كتبت المقال كذا. يعني احنا بطريقة او باخرى طلعنا من القوقعة اللي احنا بتقدر تقول ممكن احنا فارضينها على حالنا في تعاملاتنا. احنا مجتمع شركسي منغلق، يمكن هذا الانغلاق خوف من احنا ننصهر ونضيع، ومع هيك احنا ماشيين في هذا الاتجاه. لكن هاي القوقعة صار فيها شكوك وعم تتكسر، وعم نتوجه لأنه مجتمعاتنا اللي إحنا موجودين فيها وفي بيننا وبينهم صار علاقات مصاهرة ونسب، صاروا يعرفوا في قضيتنا وشو المآسي اللي تعرضوا لها أجدادنا وآبائنا. ف يعني ممكن يكون إنه هاي الشغلة لها إيجابية. يعني إحنا ما بتضل إنه هاي الشغلة، يعني مثلا القضية الفلسطينية معروفة لكل العالم، القضية الأرمنية الأرمن كلهم اشتغلوا إيد واحدة ووصلوها للعالم. إحنا زي ما حكى أخونا حميد كمان إحنا بنشتغل مع بعض بإيد واحدة، لكن ما عرفنا كيف نسوق هاي القضية ونخلي المجتمع اللي حوالينا يعرفها. شكرا أخ سري. في عندنا برضو رسالة بعث لنا إياها الأستاذ ممدوح غش من قرية الريحانية. إذا في مجال المعدين يبثوا لنا الرسالة. شو بشحشقو قاقوش أرر غش ممدوح ريحانية مشيش نبا ريحانية مي أدقو دنايم تيتمي يشغو ماف يتلس شرا تلسي طرا أدقكر ورسم يزواغك يا خغو قاغونن يبايجا يتلس مينرا شيرا طائشرا إرام زاور وچو أجيك قداغ زاوم أديك أجيك قداغ سرز أو زي نبجو أو زي تصفش أخر زواغك قداغ نبجي زي أو تحماتو أديكوش أخري جافدا قابزو قين ياخو بزلف غكمي قين ياخو يتلس شرا يتلس يطرا والزوانم شحاغ وزق خجتر قينوك تصف مقاقوتر أشأخب شلكر ياغسغك شكن زيام او تشلكر قناغا زاو مخات زخرم اشاكب هجر مغا ويبشن زخرم متلسو تشات زيت كما وابشن زخرم يتلسي مزيط از زاو خرم دناير قتج دنايم ياشكن يام او قون قنك صفكر زي تقحاغو مخو ارتق تقوق يتلس شرا مني طرت يتلسي شرا يتلسي طرت زاوم ايا يموقو زاور زوجم يتلس مين رشيرا طائشرا بحرام أديكو قناغة تقري قراتقو قزراتقو كام إمبيري عثمانية واسمالم قيشاغي هادي قاطب شغك خشوصام قو حكر إراغب بغك أي أجيك قداغ آريموكو قيحاغة تقري قراتقو تقري تركم إمبراطور العثمانية واسمال راو أديكا كما برقان شبم ياغاكو كي ورمال رياو أديكا كما يتسبشكو بشو ورسم يزواغك أتكمي أي أجيك قداغ كقداغر مي أب أتكمي آريموكو ززغكم برلين يا أوزتقسكم ززغكم ورسم يغطتغا يا بددو كيلومتر مينو ونابخم أديغر بشجن فايق يواغ كيلومتر مينو زاقوم تدت قاشاغ قاقوخيز عربستان قاشاغ عربستان تاجا قاقواغ بيروتي مينا قد تصغر عكم يمينا قد تصغر عتليت يا اوجا قد تصغر قاقو خيزي جايت قاقا تصيزي جشتو مستم تري زجا عربستان قاقوا كما تاشيش عربستان قاقوا كما قين قاقوغر زبش انا زخرام وتغو قاقوا كر ريحانيم يتكدر سقتيك بش ان زخرام جايتيت كما تتيش حق ريكواغر عربستان قاقوا بسومي ياش حق ريكواغ ريحاني رياش ان زخوم تيبلما بأميو ياشو وناغو تو إشرا خرق دا تصاغر
وناغطو إشرا خرم شيشة تيبتن زخرم تشتو ياش أغنر قلابشر تيمرمشا ياش أغز قلابشر قبلمشا ياش إز يا بلمخر ششم داغا حجري قاغا غنن خدا تتغاك حار أشتو ياش أغ تقزك حاغخر تاشيش خب يا بزش حف يا زكواجش حف يا كابزش حف تتيبزش حف أديغابزر ياش أراب قين قاقوق ريحانيم قزطس كم يا بددو آيا مسكوبية يا أقتا جخري مجوغويجا قي جخري بير ونر صفكر قتا جخري زعرافو جشتو قين قتوكو تشكتو آي تيقوم شن زخرام تفديز قاقواغر تشألو زخرام شكتلم تزيب كرام شقوكو زراوغش غمشة تشا ونغوطو إرا شرا خرم شيشا ونغويب كتغر إليت وزرز ياريسو شقويا وغش غمشة عارزر تشأرر ونغوطو إرا خررار ريحان رستيشغر ونغوطو إطرت أورام زيقي قوغب دنام يكجغك قين قزراخوكر خبقتاخو نبجم يا زرزكو يا قناغو يا بزل فغر قناغو آرقا خنار ريحانز تيشغر طيب شانرار شنيطور دنام يكجغ زيقاب مفو من الريحانية. يعني يبدو انه احنا بدنا نسأل السؤال الاخير للكل. استاذ أزوقة، يعني بدنا اياك برضه تحكي لنا عن كيف بنقدر ننشر فكرة 21/5 أو القضية الشركسية على مستوى النشطاء السياسيين في الأردن وخارج الأردن. تفضل الأستاذ أزوقة. يبدو أن الأستاذ محمد أزوقة اضطر أنه يغادر أو في عنده خلل. طيب أخ حميد، تفضل احكي لنا شو حابب تحكي للمجتمع الشركسي من خلال هاي المناسبة. تفضل أستاذ حميد. الصوت مش مبين. تفضل. سامعيني هيك دكتور؟ هلا سامعين، تفضل. تمام. بقول بدي عندي شوية هيك نصائح مبنية على تجربتي أنا اللي قد تصيب أو تخطئ. نصائح لأبناء الأمة. أول إشي يا أخوان، اللي حابب ينصهر بعيد عنا بدون ما يعمم تجربته بالانصهار علينا ويلاقي مبررات لانصهاره، وهذا الحكي بيشمل الذكر والأنثى. اللي شايفنا منغلقين على أنفسنا يفتح هو من جهته بدون ما يفرض علينا الانفتاح الزائد. خلينا كل ما انغلقنا وكل ما حاربنا الانصهار كل ما يمكن أخرنا بدي أقول زوالنا إن شاء الله. عمر الأمة الشركسية ما بتزول كل ما قدرنا نصحى على حالنا أكثر. نصيحة للإخوان اللي بيشتغلوا بالشأن القومي، يا إخوان لا تخونوا. يعني الواحد صار عمرات يتردد في إبداء رأيه حتى ما يتهم بالتخوين. اللي مع جورجيا مش شرط يكون أو يعني اللي مؤيد لوجهة نظر، واللي مؤيد لوجهة نظر روسيا مش شرط يكون خاين، واللي ضد التنين مش شرط يكون خاين. يعني لازم نتفق إنه نختلف بوجهات النظر، لازم نتفق إنه نحترم اختلافاتنا بوجهات النظر. صدقا بحكي عن تجربة، التخوين خليه بعيد عنا، لأنه بنقدر نمشي بإيد واحدة وإحنا عندنا عدة آراء زي ما حكى سري. يعني إذا بدنا نبني قضية مش شرط كلنا نكون نفس التوجه أبدا. يا ريت نقدر في يوم من الأيام، يا ريت نقدر نفتح مركز دراسات مدفوع الثمن غير متطوع، وهذا حاولنا فيه كثير للأسف ما نجحنا، حتى يقدر يبني لنا ملف القضية الشركسية، وحتى يقدر يعدل كثير شغلات على النت، ويكيبيديا وغيره اللي هي بحاجة دائما لمتابعة وتعديل. وآخر إشي حكى أخونا سري، اللغة مهمة جدا. أنا شخص إلي 20 سنة بدرس لغة شركسية، والله إلي 20 سنة ومش راح أيأس. يمكن قلة الممارسة بترجعني لورا، برجع بمشي لقدام، لكن إن شاء الله يعني زازي 100 أمثل قياقم. اللي ما عنده لغة بالآخر ما عنده أصل، ما عنده وطن، ما عنده سبق يعني. فإن شاء الله إنه بنضلنا دائما إيد واحدة، وشو ما صار عن جد يعني قد ما نقدر نشوف إيجابياتنا أكثر ما نسلخ حالنا بسلبياتنا. الإيجابيات اللي شايفها من الشباب كبيرة،
والصحوة الشبابية، بحكي الشباب الأصغر سري العشرينات والثلاثينات، كبيرة جدا. مفهوم العودة مش شرط يكون بالعودة يا أخوان، مفهوم العودة بزيارة، زي ما بنروح هون وبنروح هون خلينا نروح زيارة. وهذا الحكي عم بشوفه كثير من الشباب الأصغر، كثير عم بيروحوا رحلات وكثير عم بيروحوا زيارات. شخصيا أنا متفائل بمستقبل القضية الشركسية والحمد لله رب العالمين، وشكرا للجميع والله يعطيكم العافية أخواني. اي والله وبسوء حميد. سري، شو برضو بدك تحكي في نهاية هذا اللقاء معك اليوم؟ يعني بأكد على النقاط اللي حكاها أخوي حميد، إنه إحنا مجتمع شركسي، يعني زي ما بيقولوا أصابع إيدك مش واحدة. عندنا طرق واتجاهات مختلفة بالتفكير، لكن لازم نبعد عن التخوين، لازم نبعد عن إنه نفكر ببعض بأسلوب سلبي. إذا كلياتنا بنشتغل في مصلحتنا إحنا، مصلحة القضية الشركسية، معناته إحنا بالآخر رح نلتقي، زي ما بقولوا بنلتقي بطريق بهدف واحد. فما في ما يمنع باختلاف الآراء إذا كلها بتصب بالنهاية في مصلحة القضية الشركسية. ومزبوط كلام أخوي حميد، يعني مزبوط. أنا لاحظت كمان إنه في عدد كبير من الشباب، خصوصا مواليد يعني اللي أعمارهم بالعشرينات في بداية الثلاثينات، كل ما يصح لهم بيعملوا زيارات، بيطلعوا على القفقاز، وهذا نوع من العودة. يعني بيحاولوا يمكن هم نفسهم يتعرفوا على الوطن، يعرفوا القفقاز وهيك. فإحنا لازم يعني نتضامن ونتكاتف مع بعض أكثر، ولازم يعني إن شاء الله إذا قدرنا نعمل مركز الدراسات مدفوع، بلكي إحنا طلعنا يعني خلينا نقول زي دوكيومنت أو وثيقة عن القضية الشركسية بوجهة نظر شركسية. إحنا نحاول نغطي وجهات الآراء الروسية، الإنجليزية، الفرنسية، نحاول إحنا نستخلص وجهة نظر شركسية بالموروث المحكي اللي حكى عنه بشار في الجلسة الأولانية. إذا حاولنا إحنا ربطنا كل هاي الخيوط مع بعض، بنقدر نطلع بوجهة نظر شركسية، وأتوقع هاي شغلة كتير مهمة. يعني ممكن إنه إحنا إذا في شغلات موجودة في التاريخ مثلا بتخلي الواحد يزعل أو يصير يتساءل أسئلة، مثلا إنه معقول والله إحنا مثلا بنسمع كتب تاريخ ونسمع الشباب بصيروا يقولوا معقول إنه مثلا صار في بيع لأولاد وبنات في الهجرة وهيك. فالواحد لما يطلع على الشخصية الشركسية، خلينا نحكي في وطننا أو في وضعنا الحالي، أنا شخصيا أنا بستغرب، بقول مستحيل. يعني إحنا كلياتنا أبهاتنا باختلاف الظروف المالية اللي كانوا هم فيها، ما حدا فيهم قصر معنا، ربونا وعلمونا ودرسونا، وما خلوا شيء يعني يقصر علينا. ممكن هم نفسهم زي ما بيقولوا يشيلوا اللقمة من تمهم هم ويعطونا إياها. إذا إحنا أهلينا هيك، طب كيف أجدادنا مع أولادهم هيك؟ فزي هاي الشغلة مثلا، إذا إحنا لما نعمل وثيقة بوجهة النظر الشركسية، ممكن إحنا نطلع في مرجع شركسي قوي، بيكون إحنا كشباب شركس نرجع له، بنحس بالفخر باللي صار معه، باللي صار في. مش إنه الفخر مش المقصود إنه في المأساة اللي صارت، بالعكس إحنا بنفتخر في شعبنا. أنا شخصيا بفتخر بالشركس، أحسن ناس، ما بقبل أي حدا يحكي على الشركس. لكن الشباب المندفع لما يقرأ شغلات في التاريخ ممكن أنها تكون مغلوطة، بحس في صدمة. ممكن إحنا لما نعمل هاي الوثيقة اللي هي وجهة النظر الشركسية في القضية الشركسية، ممكن بالعكس يصير عنده دافع يطلع على التاريخ أكثر، يصير يعرف الكابزة. ممكن إحنا نشتغل كلنا مع بعض نحافظ على اللغة الشركسية. إذا بلشنا نمارسها، ممكن على الأقل نسوي زي جلسات في الجمعية، كلمات بسيطة جدا، بس شوي شوي حجر على حجر زي ما بيقولوا بنرجع إن شاء الله. فإحنا بنتأمل يعني إنه هاي الذكرى تكون هي تعبير عن حدث مأساوي مزبوط، لكن هي إحنا بنستمد منها، بنضلنا عارفين، قلوبنا بتتوجع لما نتذكر هذا اليوم،
لكن هي رسالة احنا لازم نستخدمها لنبني لقدام. لا يعني احنا بنحسن اوضاعنا في بلاد المهجر اللي احنا فيه، وبنفس الوقت كمان طرق العودة المختلفة اللي حكى عنها أخونا حميد، اللي بيقدر يرجع يستقر هناك كثير ممتاز. اللي ما بيقدر ما بنحكي خائن أو نقلل منه لأنه ما قدر يرجع، ظروف هاي ما حدا بيقدر يحكم بظروف الناس، لكن اللي ما بيقدر يرجع بيقدر يتواصل مع الأهل هناك، بيقدر مثلا كل فترة وفترة يصح له إذا زارهم. يعني في طرق كثير يعني، وإن شاء الله يعني إن شاء الله يعني وضعنا يصير أحسن، وإن شاء الله بكون كلنا متوحدين، وإحنا بالأردن نكون كلنا إيد واحدة نشتغل مع بعض، والله يجيب كل فيه الخير إن شاء الله. اي والله ان شاء الله. يعني بنهايه الجزء الثالث بحب اشكر الاستاذ محمد ازوقه والاستاذ حميد ابزاخ والاستاذ سري شواش على هذا اللقاء، وان شاء الله تكون دائما اللقاءات مستمره. شكرا لكم على وجودكم معنا، وان شاء الله ايامنا تكون دائما ولقاءاتنا بالايام السعيده. شكرا. شكرا لكم جميعا، وحشو غبسو، الله يعطيكم العافيه، وسررنا يعني انه شاركنا معكم على منصه قناه نارت، وان شاء الله يكون في تعاون كمان في برامج للامام تخص القضيه الشركسيه في مختلف توجهاتها ان شاء الله. حشو غبسو وبسو سوري. اي والله. يعني احنا حاليا الجزء الرابع والاخير، اذا في حدا موجود بغرفه الانتظار. دكتور ابراهيم فروقه، اهلا وسهلا فيك في هذا اللقاء. ويعني اخرناك شوي احنا اليوم، انت اليوم كنت تعبان طول النهار بلشانين في موضوع الفعاليه اللي عملتوها. بالضبط، ولا يهمك. اهلا وسهلا دكتور، واهلا فيك وجميع المشاهدين. بالعكس يعني واجبنا هذا اليوم احياء يوم الاباده الشركسيه، ويوم مهم وضروري نكون قائمين على جميع الفعاليات اللي في الجمعيه، وجميع المؤسسات اللي شاركت مشكوره، ومنها قناه نارت اللي عملت تغطيه اعلاميه مشكوره ايضا. يعني كان ضروري وجودنا. بالعكس مش متأخر، وأنا سعيد جدا دائما معاكم دكتور باسل. تسلم. طبعا بنرحب كمان بالأخ سينار. الوقت بالعكس بكير على عند سينار، يعني لسه الدنيا ظهر عندك. سينار، أهلا وسهلا فيكم بهذا اللقاء. بدنا نبلش مع الدكتور إبراهيم. دكتور إبراهيم، كيف كانت الفعالية اليوم عندكم بالجمعية؟ شو أكثر الفقرات اللي كانت ملفتة للانتباه؟ تفضل دكتور. يعطيك العافية وشكرا لك. الفعالية كانت ناجحة ما شاء الله جدا. طبعا دائما الفعالية بتعرف بالجمعية يعني أكثرها كلمات واستذكارات وترحم على الشهداء اللي دافعوا عن الوطن والعرض والدين، واللي ماتوا في التهجير القسري. يعني كانت كلمات مؤثرة بصراحة. بس هي هاي الكلمات خلينا نحكيها تذكير إلنا وتذكير لأبنائنا وتعليم لأبنائنا إنه في قضية معينة إحنا نحييها ومنذكرها وما نسيناها ومنعلمها لأبنائنا من جيل لجيل. يعني حتى لو اقتصرت على كلمات، بس الكلمات يعني باختلافها ومشاركة المؤسسات واختلاف الكلمات واختلاف طريقة الطرح للقضية الشركسية والتذكير بالإبادة اللي صارت إلها يعني عدة محاور ممكن إنه الواحد يفكر فيها، لأنه كل ما يطرح من مؤسسة شركسية عم نسمع محور جديد ممكن ما طرح سابقا. فأيضا يعني زي هي بتصير شبه عصف ذهني في المحاور اللي طرحت. ومشكورين جميع المؤسسات شاركوا بفعالية، والحضور كان جيد جدا. يعني ما شاء الله ما في مؤسسة ما شاركت، الحمد لله. طبعا احنا بثينا بعض اللقطات بث مباشر من قاعة الجمعية الشركسية، وفعليا القاعة كانت ملانة معبية من الناس، وهذا دليل على حرص الناس
على وقوفهم مع بعض داخل المؤسسة الأم في الأردن، المؤسسة المركزية في الأردن، الجمعية الخيرية الشركسية، واللي لا شك هي بتجمع كافة أفراد المجتمع وكافة المؤسسات، بينظروا إليها كالأخ الأكبر للمؤسسات الشركسية اللي موجودة. فإن شاء الله يكون دائما التضامن والوحدة والتنسيق والعمل المشترك بين كافة أفراد المجتمع الشركسي في الأردن وخارج الأردن. أخ سينار، وأنت نشيط في المجتمع الشركسي ودائما لديك وجهات نظر ومهتم ودارس للشأن الشركسي. أنا حابب يعني أسألك من عمق الدراسات اللي اشتغلت فيها واللي مارستها. تم تهجيرنا وإحنا موجودين في دول مشتتة مختلفة، وخسرنا طبعا، خسرنا شغلات كثيرة كان لازم نكون زينا زي بقية الأمم. عندنا بلدنا، عندنا دولتنا، عندنا كياننا، عندنا ثقافة تم الحفاظ عليها، لكن مع الأسف تم تشتيت كيان الأمة الشركسية، وفقدنا حلمنا بأنه يكون عندنا دولتنا الخاصة كمجتمع شركسي كان له وزنه لما تم تهجيرنا. ولو صارت الأمور بالطريقة المناسبة على الأرجح كان بيكون عندنا دولتنا الخاصة فينا. خسر المجتمع الشركسي جراء التهجير، ولكن أيضا كان في مسيرة نضالية للشركس خارج أوطانهم. شاركوا في حرب الاستقلال بتركيا، شاركوا بتأسيس الأردن، شاركوا بسوريا، في كل الأوطان اللي شاركوا فيها كانت إيجابية، كانت مشاركتها إيجابية. أخ سينار، من خلال دراساتك ماذا خسرنا وماذا كسبنا من وراء هذا التشتت؟ تفضل أخ سينار. سينار الصوت مش طالع. اوكي تمام. سوري الكبسة كنت بداية تحياتي لك دكتور باسل يعني على جهودك الطيبة، وتحياتي للدكتور ابراهيم من زمان، يعني اخر لقاء انه كان قبل 30 سنة. الله يعطيك يعني مبسوط جدا اني التقيت فيه وشفته. بس ما بين عليكم الكبار اثنين، ما بين عليكم الكبار. كبرنا، هرمنا طبعا. بالمناسبة بذكرى يعني الإبادة والتهجير وواسي الشعب الشركسي، وإن شاء الله تكون هذه الذكرى الأليمة يعني ذكرى الأمل في مستقبل أفضل والنهوض بالأمة الشركسية. يعني دائما في تعريف الأمة كما قال إرنست رينان، يعني الأمة هي تضامن سامي مبني على الإحساس بالتضحيات التي بذلها الفرد وتلك التي يستعد أن يبذلها مرة أخرى. فتضحياتنا هاي يكون في مستقبل أفضل إن شاء الله. هلا بالنسبة لسؤالك ما الذي خسره الشركس، نبلش بالخسارة طبعا. الشيء الأهم يعني في اعتقادي اللي خسره الشركس هو الوطن. يعني والوطن ليس مجرد ماء وهواء وتراب، الوطن هو منظومة ثقافية اجتماعية سياسية اقتصادية متشابكة ومتكاملة، تعكس إرثك الحضاري وحاضرك ورؤيتك وطموحاتك للمستقبل. بالطبع انسلاخ الشراكس عن هذه المنظومة بالضرورة يعني الفقدان التدريجي لعناصر الهوية القومية. قد يبقى الماضي حاضرا في الوعي القومي، لكن الحاضر والمستقبل سوف يتشكل في ضمن نحكي منظومة أخرى خارج الوطن. بالطبع يعني الشركس أدركوا هذه الحقيقة، يعني مش خافي عنهم، محاولة تدارك هذا الإشكال من خلال العيش في تجمعات شركسية وابتكار طرق للمحافظة على الهوية القومية. ولكن ما لم تكتمل العناصر المشكلة للقومية فلا مجال لاستمرارية الهوية القومية. مصيرها يعني التآكل نحكي تدريجي الزوال الانصهار في المجتمع الأكثري أو المجتمع المحيط. يعني الحفاظ على ما تبقى نحكي من هويتنا القومية، استرداد ما فقد، لابد من إعادة الاتصال بجذور هويتنا القومية أو العناصر الأساسية التي شكلت هذه القومية، وطبعا هون نحكي الوطن الأم. هلا نحن لسنا شعبا طارئا على القفقاز، لقد يعني ارتبط اسمنا بهذه المنطقة من بداية التاريخ المكتوب وحتى في الأساطير المنقولة. يعني بصراحة نحن لسنا يهودا سلبوا شعبا وطنه بأسطورة عمرها آلاف السنين، ولسنا قوم رعاة رحل ساقهم الماء والكلأ ودفع بعضهم ببعض إلى أراضي استوطنوها، ولسنا أستراليين ولا نيوزيلنديين ولا أمريكان استوطن. لسنا بحاجة
أن نبحث عن أسطورة، ولسنا بحاجة للترحال بحثا عن وطن. يعني في الوقت الذي كان الروس فيه خارج التاريخ كان لنا عملتنا الصك من ذهب في عاصمة تشركيسيا سندكا في 450 ما قبل الميلاد. يعني عندما كان اليونان يؤمنوا بالخرافات وأتت سفن جيسن في رحلته المشهورة تبحث عن الخروف الذهبي على شواطئ شابسوغيا وأبخازيا، يعني كنا نستخدم الصوف في جمع الذهب من الأنهار الجاري من الجبال. سفننا كانت تملأ حبوبا وعسلا وأواني وأقمشة وتصدر إلى المدن الإغريقية. الأساطير، حتى الأساطير التي تكتب في اليونان، يعني لابد أن تتطرق ولو بشكل بسيط إلى أصل الأسطورة ومصدر النقل في هذه الأسطورة. وكافة أساطيرهم تنتهي بالقفقاس، فجيسون يأتي من حيث انتهى ثبش ويعود من حيث عاد ثبش. بروميثيوس صلب في جبال القفقاس كما صلب نرسان. كعب أخيلي هي كعب سسروقة وليد الصخر والنار. يعني حتى روايات الأموات، يعني ما أريد قوله أننا لسنا أمة بحاجة لاستحداث أو بناء وطن، لدينا وطن متجذر في التاريخ بحاجة لإعادة بناء، هذا ما نحتاجه. هلا بالنسبة لمسيرة ونضال الشركس في الأوطان اللي عاشوا فيها وأثرها على هويتهم مثلا وتماسكهم ونفوذهم، هلا للأسف معظم الدارسين في قضايا مجموعات الشتات المهاجرة يقيسون نبض الشتات بالتوازي مع عوامل القوة في البلد المضيف، أي أن سياسات الشتات واستراتيجياتهم هي ردود أفعال على سياسات الإقصاء التي تمارس عليهم من قبل مجتمع الأكثرية المسيطرة، فتصبح ذكرياتهم أساطيرهم مخيلتهم للوطن واقترانه بهذا الإقصاء يمارس عليهم من قبل الدولة المضيفة هي الدافع وراء حلمهم في العودة إلى وطن الأم. أذكر أحد الكاتبين شراكس أيهان كاي من تركيا تبنى هذه النظرية في مختص بالشتات الشركسي في تركيا. هلا قد يكون في ذلك شيء من الحقيقة، ولكنه ليس الحقيقة كاملة، يعني على ما أعتقد ليس الحقيقة كاملة. فالشراكسة في الإمبراطورية العثمانية مثلا كان لديهم نفوذ وقوة على كافة المستويات، وكانت فكرة العودة لاستقرار الوطن الأم قائمة، حتى أن فكرة العودة في تركيا بدأت تظهر من جديد في أواخر السبعينات من القرن الماضي، ولا زالت تتطور إلى وقتنا الحالي، أي في ظل بداية إعادة الحقوق الثقافية للشراكسة في تركيا. الشراكسة في الشرق الأوسط تمتعوا ولا زالوا يتمتعون بحرية كاملة في ممارسة عاداتهم، تقاليدهم، لغتهم، خصوصيتهم، والتي كانت ولا زالت محط تقدير من مجتمع الأكثرية، وكان لهم دور فاعل في بناء الأوطان التي تواجد فيها، ويتمتعون باحترام كامل سواء على المستوى الرسمي أو المستوى الشعبي. حتى أن فكرة العودة كتطبيق يعني كان أصدرها الأردن في أواخر الستينات، وتم تصديره إلى تركيا التي تبنتها كفكر في نهاية السبعينات. في اعتقادي أن قضية التهجير في الوعي القومي الشركسي لم تكن النهاية، بمعنى لقد اعتقد الشركسة في عين هجرهم اعتقد يعني نظر إليها كمرحلة من مراحل الصراع مع القيصرية الروسية، أي أن فكرة العودة واسترداد الوطن من المحتل كانت حاضرة دائما في وعيهم القومي، وكان هناك ما يعززها على المستوى السياسي ضمن إطار الصراع الروسي العثماني في ذلك الوقت يعني، والذي لعب شركس فيه دورا كبيرا، وكان لهم ثقل سياسي كبير داخل دوائر صنع القرار في الإمبراطورية العثمانية. وأعتقد أنا أن هذا المفهوم بمعناه السياسي استمر إلى حين سقوط وانهيار الإمبراطورية العثمانية، تفككها ويعني وتواصل مع الدولة الحديثة التركية. تنصلت الدولة الحديثة التركية عن مسؤوليتها تجاه القضية الشركسية، وهذا أعتقد أن فكرة العودة واسترداد الوطن تحطمت في هذه اللحظة على المستوى السياسي، وأصبحت حاضرة فقط في الحس القومي كمأساة، سواء في تركيا مركز الثقل الشركسي أو في الأطراف للدولة العثمانية كجالية الشركسية في الشرق الأوسط، الأردن، سوريا وغيرها ولبنان، وانشغل الشراكس بأمور معيشتهم وتكيف مع الوضع القائم الجديد. هلا السؤال هنا إذا كان هذا الوعي قائم وكانت فكرة العودة وكانت فكرة الاتصال بالوطن القائم، طب ما الذي يدفع الشراكسة وبعد ما يقارب 160 سنة أن يستمر حلمهم في العودة إلى الوطن الأم؟ في اعتقادي يعني أن القوة الدافعة وراء هذا الإحساس ليس الإقصاء من قبل الدولة المضيفة، يعني نتمتع بحرياتنا في الأردن، في تركيا حاليا نفس الشيء، ليس سياسة الإقصاء. أعتقد أنه إيماننا نحن بحقنا التاريخي في التواجد كأمة ذات سيادة، والتي دمرت إثر الاحتلال الروسي لتشركيسيا،
هذا الاحتلال والتهجير لم يدمر فقط السيادة الشركسية، بل هدد أيضا وجودهم كأمة تفتخر بإرثها الحضاري، ذكرياتها القومية، تاريخها، عاداتها، تقاليدها، لغتها، منظومة معتقداتها، وحقها في الحفاظ على هذا الإرث، وحقها في أن تحدد مصيرها الذاتي. شكرا سينار. يعني لخصت مجمل القضية الشركسية يمكن بهالمداخلة تبعتك. دكتور إبراهيم، وأنت ترأس الجمعية الخيرية الشركسية، لابد وأن تنظر بنظرة الأب للأجيال القادمة، الأجيال اللي والشباب اللي موجودين في الجمعية الخيرية الشركسية. إحنا بدنا منك النصائح اللي بدك تقدمها للأجيال القادمة مشان يضلوا محافظين على رسالة المجتمع الشركسي، رسالة الجمعية الخيرية الشركسية اللي تأسست عليها. فماذا تقول للشباب ولأفراد المجتمع الشركسي بهذه المناسبة؟ تفضل دكتور. شكرا لك دكتور باسل ويعطيك العافية. بصراحة قبل لا أتوجه للشباب، إحنا الكبار بدك تطلع علينا، يعني اللي كبرنا يعني، وفي اللي أكبر منا الحمادات ما شاء الله عليهم. علينا دور هسا كمشروع، أنا بطلع عليه هذا كمشروع. المشروع بده إنبوت وتولز وتكنيكس حتى تعطي الأوتبوت أو تعطي المدخلات للشباب. إحنا موجود عندنا للأسف كل الوسائل موجودة، بس التقنية اللي بدنا نتعامل معها فاقدين. إحنا عندنا شباب والصبايا اللي عندهم الروح الإيجابية وعندهم الانتماء وعندهم الدافع وعندهم القوة إنهم يشتغلوا موجود، لكن إحنا الأدوات موجودة، الجمعية موجودة بمرافقها بنسخرها لهم، لكن ينقصنا شوية اللي هي بالتقنية بالتعامل معهم حتى نعطي الشباب دورهم ونعطيهم المساحة. يعني بيحكوا مثل شركسي بيقول لك نخجم بشاكوش نخجم غوغيات، احترم الكبير واعطي الطريق للصغير. لازم نعطيهم المجال، نعطيهم صلاحيات، نعطيهم هم اللي يفكروا أيضا معانا بطريقة ثانية. لازم نستمع للشباب. يعني مرت أيام بجوز الشباب كان عازفين عن دخول الجمعية أو مش حابين يفوتوا، بقول لك ما حدا بيسمع لنا، مين بده يعبرنا؟ بالعكس إحنا لازم نفعلهم عن طريق اللجان، عن طريق المشاركة، عن طريق النشاطات اللي بيقوموا فيها. نسمع للشباب، الشباب هم القوة تبعتنا بصراحة، وهم اللي راح يجوا بعدين يكملوا المسيرة، لأنه إذا انخرطوا بالسلك التطوعي بالجمعيات ومن صغره أو من شبابه راح يكون عارف كل إشي كيف النظام اللي راح يمشي. ممكن هو يبتكر إشي تاني. الجيل الجديد عم بفكر بطريقة ما بنفكر فيها إحنا، جيل تكنولوجي، جيل بيواكب العصر. إحنا بجوز حتى نواكب العصر عم نتأخر شوي، واللي أقدم شوي كمان تأخروا. بس الجيل بيفكر بطريقة ثانية. لازم نعرف الطريقة اللي بتفكر فيها الشباب كيف، نهيئ لهم الوسائل هاي اللي بيفكروا فيها، يعني ندرسها معاهم، نشوف المحاور معاهم، نعطيهم الباور، نعطيهم صلاحيات. هذا الاشي بيعزز انه ايمان الشباب بالجمعية، ايمانهم. احنا بدنا الان ثقة الشباب بالجمعية الخيرية الشركسية، قائمة من 32. لو هاي الثقة مش موجودة بين من جيل لجيل، ما ضلينا من 32 ليومنا هذا نتوارثها أبا عن جد، ووصلت للي وصلته، لأنه كلهم مؤمنين برسالة وهدف معين. الثقة لازم ترجع للجمعية، إنهم هم أبناء الجمعية، هم اللي راح يستلموها وهم اللي راح يطوروها. بالنهاية إحنا راح نكون عامل مساعد إلهم، إحنا سبورت لكل إشي إلهم، بنهيئ لهم الوسائل، نهيئ لهم الحاجيات. أيضا الجيل الجديد والشباب اللي الآن المنفتح على العالم وعارف يعني خبايا الأمور التكنولوجية أفضل منا، إحنا لازم نفهم شو الانترست تبعهم، شو اهتماماتهم، بإيش بيهتموا. أكثر إشي بتهيئ لهم هاي، ما نضلنا على النمط التقليدي، حمادة حكى، حمادة قام، حمادة خلاص حكى. لا، هسه حمادة على عيني وراسي، لكن في عصف ذهني، آفاق جديدة عم تنفتح، نسمع لها، نهيئ لها، ندرسها معاهم أيضا، ونعطيهم أيضا صلاحيات زي ما حكيت. لأنه معظم اللجان اللي كانت إذا بدها تخطو كانوا يحدوا من صلاحياتها،
بعض الهيئات الإدارية مع احترامي يعني لهم جميعا بذلوا جهد وما قصروا، بس بالفعل الركيزة عندنا الشباب، والشباب بيتبعوا أيضا إنه تهيئ له الوسائل كلياتها. تفهم أنت طريقة تفكير الشباب. احنا ما عمرنا جربنا يمكن نقعد مع شباب نسألهم كيف بتفكروا أو شو عندكم أفكار أو بإيش ممكن نطور، شو المجالات اللي ممكن نفتحها آفاق جديدة للجمعية. فهذا أنا بفكر فيه يعني، وفي مع اللجنة الاجتماعية ونادي متطوعين يعني على توافق. وصرنا نسمع أفكار يعني بالفعل ما خطرت على بالنا ولا خطرت أول على بال حدا. طريقة تفكير، طريقة استقطاب للعضوية، الإيمان بالجمعية، الإيمان إنها هاي جمعية خيرية شركسية، كيان صح هي خيرية لكن في كيانها تعتبر تمثل كل شركسي في الأردن ومهمة. وما في واحد شركسي ما بزعل إنه ما إذا صار لا سمح الله أي شيء بالجمعية بزعل عليها، وبحب إنه يشوف جمعيته مزدهرة. دائما لازم نفكر مع الشباب مع بعض ونقعد جلسات حوارية معاهم أكثر شيء. شكرا دكتور. أستاذ سينار، أنت كنت مدرب لفرقة نادي الجيل الجديد وبأمريكا، بعد ما رحت لهناك كمان تابعت في الجمعيات وعندك تواصل يعني قوي مع الشباب، وتعتبر من الناس اللي رواد أو قياديين في نشاطات الشباب وقريب عليهم يعني متابع همومهم. شو كمان بتحب تحكي للشباب؟ شو الرسالة اللي أنت بدك توجهها للشباب مشان يكونوا فعالين في القضايا الشركسية ويكونوا على تواصل مع الناس اللي أكبر منهم؟ فماذا تنصح الشباب اللي أنت اختلطت معهم وشفتهم وحكيت معهم، ويعني خلينا نحكي بتفهم لغتهم لأنك متواجد معهم؟ تفضل أخ سينار. طبعا الشباب هو العمود الفقري لأي أمة، طبعا ما بننسى دور الكبار كمان ووجودهم كصمام أمان كمان. خلينا نحكي الاندفاع يعني للشباب هذا لا يعني تهور، يجب أن تكون صريح في طرح قضاياك، يجب أن تكون قوي في طرح قضاياك. بس ربما النصيحة يعني الوحيدة في رأيي الشخصي التي أستطيع يعني أن أقدمها للشباب وهي موضوعية والواقعية في بحث القضايا الشركسية. يعني سبق وأن قلت في أحد يعني التعليقات، عندما تسعى لشحن يعني الحس القومي لا يجب أن يكون هناك توازن بين سرد الانتكاسات والسلبيات وما بين سرد البطولات والإيجابيات. مثلا خلينا نحكي يعني فإن ركزت على الشق الأول خلينا نحكي السلبيات والانتكاسات فإنك تخلق الإحباط، فما بدنا إياه نخلق الإحباط بين الشباب. وإن ركزت على الشق الثاني يعني أي البطولات والإيجابيات بشكل أكبر ركزت عليه قد تخلق نوع من التشدد أو التطرف. القضايا الشركسية يجب أن تدرس بسلبياتها وإيجابياتها، والهدف من هذه الدراسة هو الوصول إلى الحقيقة أو ما يقرب إليها. ليست هناك حقيقة كاملة أو ما يقرب إليها، نظريات وفهمها، لأنه هي الوحيدة القادرة على تفسير الواقع وإيجاد النظرة الأبعد للمستقبل. بما أن في موضوع الحرب الروسية الشركسية ومأساة الإبادة والتهجير، خليني يعني نحكي بهذا الموضوع. يعني بداية من الثوابت أن يعني التي لا يمكن إنكارها أن الحرب الروسية الشركسية هي العامل الأساسي في مأساة التهجير. من الثوابت أيضا أن الموقع الجيوستراتيجي هذا الجيوستراتيجي للوطن الشركسي كان عاملا مهما في قرار القيصري وتهجير الشركس وسياسات التفريغ. كمان من الثوابت أن التنافس الجيوسياسي العثماني لعب دور أيضا في مأساة التهجير لخدمة مصالح الفريقين على حساب المصلحة الشركسية. ومن الثوابت أيضا أن السياسات الروسية والإدارات الاستعمارية ما بعد انتهاء الحرب لعبت دورا في استمرارية هجرة الشركس ما بعد 1864. يعني هناك كانت هجرات كثيرة ولو بكمية أقل حتى استمرت حتى مع القرن العشرين، يعني بداية القرن العشرين حتى في الحرب العالمية الثانية. فالسياسات الإدارية هذه الاستعمارية أدت إلى استمرارية هذه الهجرة والاستنزاف. ولكن لو ناقشنا كل هذه الأمور هذا جيد، تبقى الحلقة ناقصة يعني ما لم نتطرق للبعد الداخلي. ودورنا يعني نحن كشراكسة في هذه المأساة
بالطبع نحن الضحية، هذا، فنحن لم نعتدي على أحد، بل دفعنا عن وطننا وكرامتنا، يعني دفعنا عن وطننا وكرامتنا، نحن الضحية. هلا والإجابة على هذا السؤال، البعد الداخلي ليس الهدف منه إخلاء مسؤولية الجاني من مسؤوليته، يعني تبرير عمله، وإنما الهدف منها عدم تكرار الأمور التي مكنت الجاني من تحقيق أهدافه، أو الإجابة ما كان بوسعنا أن نفعل لتفادي هذه المأساة. هلا قد تكون الإجابة نفسها، يعني ممكن نبحث في هذا الموضوع وقد تكون الإجابة نفسها، ولكن يجب أن تكون لدينا الجراءة في طرح هذا السؤال، يجب أن تكون لدينا الجراءة في طرح ذلك. يعني كما قال تشرشل: كلما نظرت أبعد للوراء كلما كان بمقدورك النظر أبعد للأمام. يعني هذه نقطة يجب أن نركز عليها في خطاب، ليس في خطابنا، في دراستنا لواقعنا. نحن أخطأنا في مراحل معينة، هذه الأخطاء يجب أن نبحثها، يجب أن نتداولها بجراءة. هذا لا يعني كما قلت يعني إخلاء مسؤولية من ارتكب هذا يعني التهجير والإبادة في حقا، هل لا يخلو مسؤولية قانونية أو الأخلاقية. فهذا ممكن أكبر نصيحة بنصحها نحن لشبابنا يعني. شكرا. في معنا فيديو إذا سمحتوا لنا من السيد ممدوح باشا نباص رئيس الحاكمية، يعني إذا المعد بحط لنا الفيديو هذا كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سيد ممدوح باشا نباص رئيس الحاكمية في العالم من كل عام، يوم الحداد الشركسي، والذي يصادف يوم 21/5 من كل عام. هذا اليوم الذي أعلنت فيه روسيا انتهاء الحروب التي شنتها على القوقاز، والذي قتل فيها ما يزيد عن 1,000,000 شركسي، وشردت الملايين خارج وطنهم الأم. ورغم كل هذه الآلام والمعاناة لم ينسوا الشعب الشركسي وطنهم ومطالبتهم بحقوقهم المشروعة. إن الاحتفال في هذا اليوم، يوم الحداد الشركسي، وإبراز دور الحق لما عانته الشعوب الشركسية في جميع شتات العالم. إننا في هذا اليوم أرفع الشعب الشركسي في الأردن تحية إكبار وإجلال لما ساهمت به في بناء الدولة الأردنية العريقة في جميع نواحي الحياة، وتوفير سبل العيش الكريم بقيادة سيد بلاد جلالة الملك عبد الله الثاني حفظه الله ورعاه، وولي عهده الأمير الحسين. حمى الله الأردن وطنا وقائدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس منتدى الحاكمية والحقوق، اللواء الركن المتقاعد ممدوح نباص. شكرا لممدوح باشا على المداخلة اللي قدم لنا إياها. دكتور إبراهيم، طبعا الجمعية الخيرية الشركسية منذ سنوات طويلة وهي تتولى إحياء هذه الذكرى، فالسؤال اللي بدنا نسأله بصراحة، وين نجحنا ووين أخفقنا في أن نسوق الفكرة بحيث أن تصل الرسالة لمجتمعنا الشركسي والمجتمعات من حوالينا؟ هل نحن وصلنا إلى ما نريد أم هناك طموحات بدنا ننصحها للمستقبل مشان نقوم فيها بطريقة اللي تكون رسالة 21/5 مسموعة بوضوح وبقوة
بقوة وباتساع. تفضل دكتور إبراهيم. شكرا. اليوم أنا حكيت يمكن إنه لحد الآن عم نجتمع إحنا بنحيي هذا اليوم، بنحكي هالكلمات وبنروح وخلاص انتهى الموضوع. ثاني يوم كل واحد بنسى شو صار، إنه كان شغل معه يومين بالكثير. قبل بيوم بننزل كلياتنا على الفيسبوك، كل واحد على بروفايله بكتب ال 21/5 جينيسايد، كل شيء بنكتبه، بنيجي على الجمعية بنسمع الكلمات بنروح. إحنا ما عندنا هدف، ما عندنا خطة معينة نشتغل عليها. يعني هذا اليوم المفروض يكون عندنا احنا خطة معينة، مراجعة، نشتغل على القضية الشركسية بأفرعها بشكل كامل. إذا حكيت لغة قضية شركسية، إذا حكيت أيضا الكابزة لغة شركسية، الوطن أيضا قضية شركسية، مجموع قضايا، عدة محاور المفروض تكون في خطة معينة، مراجعة هاي الخطة بجدول زمني معين. هل حققنا إشي؟ إحنا ما فكرنا إن نسوي أصلا خطة للموضوع هذا، ولا إجى عبالنا إن نحط هدف أو نقعد مع جميع المؤسسات الشركسية نعمل عصف ذهني شو ممكن نسوي إحنا من هون لسنة، شو المايلستون اللي ممكن نحطه إحنا حتى نوصل لهدف معين، أو نحكي جزء من الأهداف اللي نوصل لها. ما عندناش تفكير لقدام شو بدنا نسوي، ما في هذا الشيء. يعني من سنة 89 بنحيي هاليوم، نجتمع نحكي كلمات، بيشاركوا مثلا مدرسة الأمير حمزة بنشيد، بيشاركوا روضة الأمير علي، بيشارك المؤسسات بكلمات، بمعارض، بصور تذكيرية صحيح ومحاور صحيح، لكن ما طرحناها كقضية على الطاولة إنه نشتغل عليها، لم تطرح. ما صار اجتماع تنسيقي بالمؤسسات، إنه بين المؤسسات الشركسية إنه تعالوا خلونا نحكي شو ممكن نسوي، بغض النظر مين المؤسسة شو ممكن نقدم. في عنا محللين، في عنا أكاديميين، في عنا باحثين، في عنا ناس بيحطوا خطة استراتيجية، خطة تنفيذية. هذا الأمور ما قدرنا نوصلها، نعمل بس على القضية الشركسية، مجرد حتى أرشفة عنا للتاريخ. يعني خليني أحكيها هي مقطعة بيت أند بيسز زي ما بيحكوا، ما فيش إشي توثيق كامل للسجل كتاريخ، إشي نحطه قدام الأجيال القادمة. إحنا ما عندنا تاريخ كامل، عندنا جزء من هون جزء من هون، صح الأساس بيعرفوه، لكن تسلسل الأحداث أيضا وتوثيقها بكل اللغات مهم جدا. فإحنا ينقصنا يا سيدي العزيز إنه نقعد مع بعض كمؤسسات شركسية وتطرح القضية على الطاولة، وتطرح كنموذج إنه عمل ورقة عمل نشتغل عليها. ممكن ينبثق منها لجان، ممكن ينبثق منها عدة محاور للبحث فيها. فللأسف يعني أنا لليوم بحكي 158 سنة مرت، هل راح نقعد كمان 158 سنة بس نحيي جيل عن جيل نحيي هاليوم نحكي فيه الخطابات الرنانة ونحكي ونستذكر ونحكي نشيد ونحكي غبزة؟ ما بيوقف عند هذا الشيء، في شيء أكبر، في هدف سامي. لما إحنا ببيتنا الداخلي ممكن ننطلق أيضا للمؤسسات الشركسية الثانية، لما نحط إحنا برنامج معين نقنع المؤسسات الشركسية اللي خارج الأردن أيضا للانضمام لهذا الهدف. أيضا لما تحط أنت سامبل بالبداية، خلينا نرتب بيتنا الداخلي إحنا وإحنا نفكر فيه، حتى لما نطلع لبرا نطلع بشيء، بورقة أو بمقترح معين مقنع، لا إن كان بالكاك إن كان بجميع شراكسة والجمعيات الخيرية الشركسية في دول الشتات. أيضا في عندنا كمان فيديو بعث لنا إياه أو أرسلنا إياه السيد أحمد فؤاد أبدة، رئيس ديوان شراكسة عمان. المعدين إذا ورجونا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله. 21/5/1864 كان تاريخا فاصلا في عمر أمتنا الشركسية بين الوطن والحرية وفقدان السيادة على الوطن والحرية. الأمة الشركسية هي فسيفساء عظيم تم بعثرته على يد القياسرة الروس، أساسه وما تبقى منه ما زال موجودا في الوطن الأم، والشراكسة في بلاد المهجر ما هم إلا أجزاء من تلك الفسيفساء. يجب علينا ترتيب صفوفنا وصيانة أمورنا لإعادة بناء تلك الأمة.
158 عاما من عمر شتاتنا في بقاع الأرض هي جزء أصيل من تاريخنا كأمة شركسية، تماما كتاريخ دولة سلاطين الشراكسة في مصر وغيرهم. فيجب أن نحفظ هذا الجزء من التاريخ ونحافظ على علاقاتنا الطيبة مع إخواننا من مختلف الأصول الذين تقاسمنا معهم حلو الحياة ومرها في هذه البلاد. نحن في بيتكم ديوان شراكسة عمان نشارك أمتنا الشركسية أينما وجدت مشاعر الحزن والغضب على ما حل بنا وبوطننا، وندعو الله تعالى في علاه أن يتقبل شهداءنا الذين سقطوا في معارك الشرف والرجولة دفاعا عن الأرض والعرض، وأن يدخلهم الجنة ويحشرهم مع الصديقين والشهداء والأبرار، وأن يرحم موتانا الذين قضوا غرقا أو جوعا أو بردا أو غيلة على طريق الهجرة الذي مشوا فيه مجبرين، وأن يجمع شملنا نحن أحفاد المهجرين بأهلنا وعائلاتنا فوق تراب أرض وطننا الغالي من جديد. قال تعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. وفي الختام نقول: نحن الشراكسة أمة لا تموت، نحن من تحت الرماد يا قيصر نعود. أحمد فؤاد أبدة، ديوان شراكسة عمان. شكرا للسيد أحمد فؤاد أبدة رئيس ديوان شراكسة عمان. أخ سينار، كلمتك الأخيرة بدي تحكيها بشكل حر. ماذا تريد أن تقول للمجتمع الشركسي في العالم؟ تفضل أخ سينار. يعني أنا أحب أن أتابع مثلا الحديث اللي أنهى فيه الدكتور إبراهيم، هي موضوع وضع خطة يعني. طبعا وهذا يجيب على أحد الأسئلة كمان اللي هي الخطابات المتشددة والخطابات الغزل وتضارب مواقفنا تجاه روسيا. طبعا تجاه روسيا يعني لا يمكن أن نضع طبعا ميزان الصح والغلط، بمعنى أن الخطاب سواء كان متشدد أو سواء كان مثلا غزل، اعتقاد من يحدد صحة الخطاب هو ما تجانسه وانسجامه مع استراتيجية تكتيكات العمل القومي ومتطلبات المرحلة. طبعا هذا الأمر يقودنا إلى الموضوع الذي طرحه الدكتور إبراهيم في موضوع القيادة، والتي من صميم عملها أن تدرس الواقع وتحدد الأهداف مراحلها، تحدد الأولويات، ثم تضع الاستراتيجيات وخطة العمل والتكتيكات والوصول إلى الأهداف. تنقصنا القيادة. طبعا رؤية الحل القيادي ليست قيادة سلطوية أو فاشية، لكن الديمقراطية تعبر عن الطموح العامة، أو أقلها تعكس توجه الخط العام للنخبة المثقفة أو السياسية الشركسية. قد يكون هناك تضارب في توجهات النخبة المثقفة أو السياسية، لكن هذا شيء طبيعي يحل دائما في ظل المؤسسة القائمة على الديمقراطية. أين نقف نحن الشراكسة يعني من هذا الخط القومي؟ هو الواجب طرحه في رأيي في المرحلة الحالية. لا أعتقد أنه يوجد قيادات موحدة لدينا، وحتى على مستوى جمهورياتنا الشركسية. طبعا وأقصد هنا جمهوريات الشركسية ما بين الجمهوريات الشركسية وليس الجمهوريات نفسها. بالرغم من توجهات أخيرة لدى الجمهوريات الشركسية لتوحيد الرؤية على مستوى قيادة الجمهوريات، ولكن خجول ويعنى بالتنسيق في الأمور الطارئة. أما على المستوى الأقل أي مؤسسات مدنية والنخب المثقفة فالعمل في اعتقادي قائم ومن فترة طويلة، يعني زي الجمعية العالمية، زي الجمعيات والاجتماعات الدولية، ولكنها للأسف لا تملك هذه المؤسسات قرار سياسي بفرض واقع موحد. أقصى ما يمكن عمله هو توحيد الرؤية العامة. هلا قد يؤثر هذه الطريقة أو غير مباشرة على المدى المتوسط والبعيد، بحيث أنها تقرب من رؤية أو تخلق رؤية متجانسة لدى الجمهوريات الشركسية، مما قد يسهل خلق قيادة موحدة مستقبلية، أو ما نطمح له إليه نحن الشراكسة في رؤيتنا المستقبلية للتشركسية الموحدة بالمفهوم السياسي. طبعا إذا أسقطنا هذا الواقع، أي توحيد الرؤية ما بين مراكز القيادة في الجمهوريات الشركسية والشتات، تزداد الفجوة تزداد، والسبب واضح، لأنه للأسف لا توجد في الشتات مرجعيات أو قيادات للعمل القومي. لدينا مؤسسات لكنها لا تمارس العمل القومي بقدر ما تمارس العمل الاجتماعي والثقافي، وإن حاولت أن ترفع من سقف عملها على المستوى القومي فليس لديها شرعية القيادة للأسف أو المرجعية للعموم الشركسي، ناهيك عن اختلاف الرؤية بين النخب المثقفة المشكل لهذه المؤسسات.
يعني سواء في داخل المؤسسة نفسها أو ما بين المؤسسات، والذي يعني في غالب الأحيان يؤدي إلى انقسامات متتالية إن لم تكن هناك قيادة موحدة أو أقلها رؤية موحدة، خلينا نحكي لدى الشتات، فيجب أقلها أن يكون لدينا الوعي الكافي إنه الانقسام يضعف من مواقفنا وقوتنا، وعليه أقلها يجب أن يكون هناك درجة من الاتفاق على الثوابت القومية. يعني إذا لم تكن لنا رؤية أو قيادة، أقلها يوجد اتفاق على الثوابت القومية، وما لم نصل يعني إلى اتفاق على الثوابت القومية بمؤسساتنا ونخبتنا والثقافة، فلن تكون هناك سيطرة على ماهية أي الخطابات أو حتى تصنيفها. يعني فبالأخير نحن بحاجة إلى مشروع قائم في استراتيجيات موحدة يوحدنا. ليس كما قلت، ليس من الداعي أن نتفق على كل هذه الأمور، ولكن في ظل مؤسسة الديمقراطية تعكس التوجه العام يمكن ضبط هذه الأمور والخروج برؤية موحدة وأهداف موحدة ومرحلية. هون إذا قدرنا ننظم حالنا في شكل مؤسسي من هذا القبيل، وقتها باستطاعتنا أن نوجه الخطاب ونتحكم في نوعية الخطاب، وقتها ممكن أن نطرح قضايانا سواء على المستوى المحلي أو على المستوى الإقليمي، أو حتى أننا يمكن أن نتكلم مع روسيا مباشرة في قضايانا ونكون صريحين فيها، لدينا قوة أن نتكلم فيها وقتها، أو أقلها يكون فينا تواصل ونوع من الخطاب المشترك بيننا وبين جمهورية الشركسية. شكرا سينار. دكتور إبراهيم، أنا راح أترك الكلمة الأخيرة لك اللي تنهي فعاليات هذا اليوم 21/5/2022، ولكن إذا سمحت لنا في فيديو أخير من السيد عزيز رستم عضو المجلس المحلي في الريحانية، أرجو من المعدين أنهم يبثوا لنا إياه. سلام يا سوا ما أدي دنيا تذكر سلام يا سوا شبخوخا نفا جون غاچا بيتور الزرم تيب قچ أدي جما قاقش آغار نما فرت غنافا شيس قسي فتغافو بيامي أقي شغب تيسب يغبدنو أما تتقحاغو قنار دنيا شيغ قاقش غما دافر أما تدتشي أمين تيساب سكر بتو شدغتين فاي شاب قمتي نأتي دغتو شاب زر بتوت او تيتبقي تيني بزر يا دغاشو تيا تجي تيا نجي كتب شكمات حم وما قد فرازكو يا قد أتو تشتن مزاوق هوجا حاغكر الله حمد لله أهليش إنك تيش حقتغو تيجي إنه تحمل أما يدغقن تحفي غبسو. كل الشكر للسيد عزيز رستم على مشاركته في هذه الكلمة، وهو عضو في المجلس المحلي لقرية الريحانية. قبل ما ننهي هذا الكلام بحب أعتذر من السيد عاهد صوبر لوجود خلل في الفيديو اللي موجود عندنا. نعتذر لعدم قدرتنا على بثه، ونعتذر للسيد عادل أبلاغوة من ليبيا اللي حاولنا انه ندخله، ولكن حالت الظروف انه ما نقدر ندخله معنا في البث. دكتور إبراهيم باروقة، وأنت رئيس الجمعية الخيرية الشركسية، لك الكلمة في ختام فعاليات 21/5 للعام 2022. تفضل دكتور إبراهيم. شكرا. بتوجه بكلمتي الأخيرة لكل أسرة شركسية، لكل أسرة شركسية إنه تحاول تغرس وتعلم شو هي الأديقاغة في كل طفل من بدايته. شو الأديقاغة، شو معناتها، شو القيم اللي بتمسكها الأديقاغة، شو الكابزة، اللغة. إذا قدروا يوصلوا له إنه يعلموا له اللغة اللي هي بتمسك عدة ثوابت معينة وبتغرسها في الطفل، ما راح يحيد عنها. هاي توجهي لكل أسرة شركسية. وتوجهي الثاني توجهي للشباب. الشباب انتوا القوة، مهما اختلفت آرائكم لازم عندنا هدف واحد، مؤمنين بهدف. انت بتفكر بطريقة، أنا بفكر بطريقة. بدل ما أحكي عنك وتحكي عني، بدل ما أكتب عنك وتكتب عني، نقعد مع بعض، نفكر مع بعض، نطلع أفق. احنا صحيح بجوز أفكارنا لا تنطبق،
بجوز توجهاتنا لا تنطبق، لكن احنا الهدف كلياته واحد، مع انك انت بتفكر بطريقه ثانيه لكن هدفك نفس هدفي. انت بدك توصل له بطريقه وانا بدي اوصل له بطريقه، خلينا نقعد مع بعض، خلينا نتعاون بين بعض. بالنهايه احنا أدقة، بالنهايه كلياتنا سواسيه، عانينا، ابائنا واجدادنا عانوا، ما في حدا احسن من حدا، كلياتنا زي بعض. نقعد مع بعض، نتناقش، بنعمل حوارات. الشباب بالعكس هم القوة. أي توجه، مش أشتغل فيك وتشتغل فيي، ولا أشخصن الأمور ولا تشخصن لي إياها. هاي مسألة خلينا نترفع عنها ونقعد نخدم أمة. إحنا الهدف بالجمعية خدمة الشعب الشركسي الموجود في الأردن والتواصل مع الوطن، وشو ممكن نجيب المصلحة للقضية الشركسية لأبناء الشراكسة. هذا الهدف الأساسي، شو ممكن نساعد. أما أقعد أحكي على فلان وعلان، هذا لا يليق فينا، وإحنا لازم يعني مش من عاداتنا ولا الكابزة تبعتنا هذا أصلا. ممكن نرجع نوقف نقطة مراجعة للنفس عليها ونرجع نشتغل مع بعض. أبواب الجمعية مفتوحة لكل واحد، أي اقتراح، أي رأي، أي شغلة ممكن نبحثها، وممكن نستضيفهم بالهيئة الإدارية، وممكن أيضا نسمع منهم. شبابنا الله يعطيكم العافية، انتم دائما بذرة الأمل فيكم. احنا يعني دائما الأمل بالشباب، وهذا البذرة بدنا ننميها أكثر إشي، إنها تكون باتجاه الخير وباتجاه مصلحة شعبنا، لأنه هم الجيل اللي راح يستلم بعدينا. والله يعطيكم العافية. شكرا لكم، شكرا لقناة نارت. تسلم دكتور. في نهاية هذا اللقاء أعزائي المشاهدين، كل الشكر والتقدير للدكتور إبراهيم فاروق رئيس الجمعية الخيرية الشركسية والباحث والمتابع والمهتم في شؤون القضايا الشركسية الأستاذ سينار دشك. كل الشكر لكافة ضيوفنا اللي شاركونا اليوم في هذه الأمسية اللي أحيينا فيها ذكرى 21/5، يوم التهجير، يوم الحداد، يوم الإبادة، اليوم اللي إحنا نأمل أن تكون نظرتنا له إلى المستقبل، وإلى كيف بدنا نبني أمتنا الشركسية، وإلى خير وإلى مصلحة هذه الأمة اللي ما راح تتم إلا إذا تضامنا ووقفنا مع بعض وفهمنا آراء بعض واستمعنا لبعض. فلا يوجد أي حل يمكننا أن نقوم به إلا إذا كانت كلمتنا مع بعض. وزي ما حكوا معظم الضيوف، قد نختلف الآراء ولكن الهدف واحد. شكرا جزيلا ضيوفنا الكرام، وشكرا جزيلا أعزائنا المشاهدين على حضوركم وعلى متابعتكم معنا، وعلى أمل أن نلتقي معكم في الأيام السعيدة والخيرة، وإن شاء الله دائما أيام أمتنا الشركسية بخير وسعادة. شكرا جزيلا وإلى اللقاء. اي والله. سوري.